مش معقول أنت تكون ناس قاعدة بتدخل هاي المساعدة إلى غزة وتيجي أنت تطلع مثلا في تعليقات الناس والله ما شفنا حاجة. أنا دائما بقول حتى تعرف أهمية العمل الخيري في تثبيت الناس في غزة، اطلع على ما قبل 2 مارس 2025 وما بعد 2 مارس 2025. قال لي إيش الرأي عندك أدهم؟ قلت له أنا بقول لك دخلها، ابعت. اللي هو بقول لي طب وإذا انسرقت؟ قلت له يا عمي خليها تدخل غزة. المتابعة أنك تتأكد أنه هذا الشخص لا يتحول بطريقة ما إلى ظاهرة أمنية، بمعنى أنه يصير نقطة استلام أموال وتوزيعها مثلا على عملاء للاحتلال. لا، بتكلم عن قسم ثالث كان موجود حتى قبل 7 أكتوبر، كان تسول إلكتروني. تسول إلكتروني. هذول الناس كانوا بدخلوا بطلب مساعدات إله بشكل واضح. أول مرة بسمع هذا المصطلح. لا كان موجود. هو أحمد إحنا نبنى في صورتنا الذهنية أنه لازم يشتغل في عمل خير يكون فقير. حقيقة ممنوع إذا بنى بيت. فاهم بس صعب. اسمع يعني. إذا بنى بيت متهم، زي ما أنت قلت إذا غير سيارته متهم. وإذا أنت بدك تقول والله أنا باخدش نسبة، طب تعال جاوبني على السؤال الثاني. أنت كيف فاتح جمعية؟ ما حد تكلم عن المنصة، ما حد تكلم عن الجهد الإيجابي اللي أنت بتبذله للتطوير خلال مسار كسر الحصار وخلال مسار تمكين المجتمع. تعززت فجوة أكتر ما بين الناس العاملين عليها، ما بين الناس اللي في الحكومة وما بين المجتمع ككل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أدهم أبو سلمية، أعمل في المجال الإغاثي والإنساني. اليوم أنا موجود في تقارب هذا الحوار الشيق مع أخي أحمد البيقاوي. تناولنا في هذا البودكاست حقيقة منظومة العمل الخيري الفلسطيني كيف تعمل. حاولنا أن نتحدث عن كثير من الأسئلة ربما التي تدور في ذهن من سيشاهدون هذه الحلقة. كيف يتم العمل الإنساني في غزة؟ ما حقيقة المساعدات الأمريكية التي تقدم اليوم في قطاع غزة ومصائد الموت التي تفتك بأرواح الغزيين؟ وكذلك كيف يهندس الاحتلال الجوع في قطاع غزة. كذلك تحدثنا عن كثير من التفاصيل الداخلية في العمل الإنساني والإغاثي، وكشفنا عن كثير من أسرار هذا العمل، وحاولنا حقيقة أن نجيب بكل شفافية وأمانة عن كثير من الأسئلة التي تجول في خاطر الناس أو التي أثيرت خلال الفترة الماضية وتثار الآن عن العمل الإنساني في قطاع غزة. أتمنى أن تكون متابعتكم لهذه الحلقة فيها من الفائدة الكثير، وأنا متشوق لسماع آرائكم. مرحبا وأهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من بودكاست تقارب. معكم أنا أحمد البيقاوي وضيفي لليوم العزيز أدهم أبو سلمية. برز كثيرا الحديث عن العمل الإنساني في غزة والعمل الخيري في غزة وسياق المساعدات، خاصة مع المشروع الإسرائيلي الأمريكي لإدارة المساعدات داخل غزة. وبعتقد فعليا وفي حوارنا هذا رح نشوف أنه هذا المشروع فعليا جاء بعد القضاء على نظام حقيقي موجود داخل غزة كان يهدف إلى إدارة العمل الخيري والعمل الإنساني والمستفيدين منه بشكل كبير، وكان واحد من قوام المجتمع، كان بيشتغل وبيسر وبيسهل وبيعزز فكرة التكافل الاجتماعي داخل قطاع غزة. وبذات الوقت فعليا منشوف قديش هذا القطاع قطاع كبير جوا غزة، جواته كان كتير نقاشات وجواته وعليه كان كثير نقد أو عليه كمان كثير ملاحظات، بس من كثر أو من كبر الحمل والثقل اللي موجود عليه. جانب من النقاشات اللي بنسمعها اليوم حول هذا السياق، حول التكيات، المجموعات، الحراكات، المؤسسات أو الجمعيات وغيرها اللي بتشتغل في مجال العمل الإنساني بشكل أساسي. هذه مش نقاشات جديدة، هذه نقاشات سابقة، ولكنها فعليا طلعت على السطح وتعاظمت مع تعاظم الحالة الإنسانية اللي موجودة في قطاع غزة. في حوارنا اليوم رح نفوت في نقاش هذه التفاصيل كلياتها ونجرب نتعرف فعليا على طبيعة هذا العمل وطبيعة العاملين
على هذا الجانب من العمل والنشاط الإنساني والنشاط الخيري داخل قطاع غزة. قبل ما نبلش بدي أشكركم مقدما على اشتراككم في قناة اليوتيوب وتفاعلكم مع هذا المحتوى واشتراككم في قنوات الاستماع. شكرا على اشتراككم، مشاركتكم معي أفكاركم، مقترحاتكم وأسئلتكم ومقترحاتكم للمواضيع والأسئلة. وشكرا لاشتراككم في النشرة البريدية. رح تلاقوا كواليس خاصة عن هذه الحلقة، ورح تلاقوا كواليس قادمة ومعلومات خاصة عن الحلقة القادمة توصلكم كل جمعة، وبتلاقوا الرابط موجود في الوصف. والشكر دائم لكل من يساهم في استمرار تقارب ودعم محتوى بشكل مباشر، أيضا من خلال رابط الدعم الموجود في الوصف. وبهيك بنبدأ. أهلا وسهلا فيك. حياك الله. يعطيك ألف عافية. إحنا في الحلقات هذه ما بكونش فيها مونتاج، فمن هسه إلى ما لا نهاية فعليا. خذ راحتك. الله يعطيك ألف عافية وأهلا وسهلا. أنا أول إشي بدي أسألك فعليا، نبلش حوارنا من الإشي الآن اللي موجود يوميا في سياق توزيع المساعدات بمحاولة الاحتلال فرض هذا النموذج الجديد الأمريكي الإسرائيلي. بيستشهدوا ناس. بنفع تعطينا بس تفهمنا كيف بيستشهدوا الناس؟ يعني نتيجة تدافع ولا نتيجة انه الاحتلال بحاول يفرض فعليا يفرض التنظيم؟ لانه معني جدا واضح بالنموذج اللي عم بقدمه، ولا في تفاصيل تانية احنا ما بنعرفها؟ حياك الله أخ أحمد. يعني يمكن هذا هو الملف المستجد في تاريخ الإبادة، إذا جاز التوصيف، الإبادة الجماعية في غزة. واللي حقيقة هو واحد من أشكال هندسة التجويع وهندسة القتل عند الإسرائيلي. خلينا أقرب للمشاهد يمكن بنقطة تكون أكثر وضوحا. احتلال الإسرائيلي بده يتعامل مع أهل غزة بنظام، أسف هالكلمة، القطيع. وأي حدا من هذا القطيع بده يخرج عن السيستم اللي هو راسمه إله الإسرائيلي، بده يتم التعامل معه بالقتل، لأنه هو ما بيشوف أنه هو بيتعامل مع بشر. حتى في أدبيات العقيدة اليمينية المتطرفة في إسرائيل، هو لا يرى في هذا الفلسطيني أو حتى في العربي، إذا جاز التوصيف، إنه بشر. قبل يومين كان في تغريدة لحدا من اليمينيين المتطرفين في الولايات المتحدة الأمريكية، كان بيقول إنه اظفر يهودي بمليون عربي. بهذا الفهم بالضبط هو ينظر الآن إلى سكان قطاع غزة. المطلوب الآن تحويل واقع الناس إلى عبارة عن كائنات حية تمشي على الأرض، تلهث على مدار الساعة خلف الطعام وخلف الشراب. السيستم اليوم انت تعال تطلع مثلا، هو بيفتح مراكز توزيع المساعدات الساعة 6 الصبح، لكن عمليا الناس الساعة 3 العصر قبل بيوم بتكون بلشت تقترب من مناطق اللي هي مناطق توزيع المساعدات، سواء في محور مراج جنوب غزة أو في محور نسريم في وسط قطاع غزة، واللي قال عنها أنها الآلية الأمريكية، لكن حقيقة الأمر هي مش آلية أمريكية، هي الآلية الصهيونية اللي هندسها واللي وضعها هو جيش الاحتلال الإسرائيلي بالتعاون مع الشباك لتحقيق جملة من الأهداف ممكن نتكلم عنها بعد شوي. لكن لو جينا طلعنا بلغة الأرقام الآن، أنت بتتكلم من 27 مايو، من أول ما بلشت هذه الآلية الجديدة بالنسبة للاحتلال الإسرائيلي في إدخال المساعدات، طبعا بعد تاريخ طويل من شيطنة الأونروا منع إدخال المساعدات. أنت بتتكلم من 2 مارس 2025 إلى الآن لم يسمح بإدخال الشاحنات بالشكل المعتاد اللي كان عليه قبل هذا الموضوع. استشهد حتى هذه اللحظة تقريبا، حتى موعد تسجيل هذه الحلقة، أكثر من 530 فلسطيني استشهدوا، بالإضافة لعشرات الإصابات أو مئات الإصابات. هذا ممكن تطلع عليه كرقم، لكن لو بدنا نطلع على انعكاساته، كم عائلة فقدت المعيل الأساسي، لأنه هذا الشخص اللي راح يجري على كيس الطحين لأنه يتعرض لعملية تجويع ممنهجة، هو عمليا رب أسرة. فاللي قتل مش 530، اللي قتل عمليا انت بتتكلم عن أكثر من 4000 فلسطيني، لأنه هذا قتل جسدا، هذول قتلوا جوعا. مين اللي اليوم بده يعيل هذه الأسر بهذه الألوف المؤلفة من عوائل الشهداء؟ إحنا لأول مرة حتى كعاملين في المجال الإنساني لأول مرة بنواجه واقع بهذه الكارثية، بهذه الصعوبة، سواء على صعيد أعداد الأيتام، سواء على صعيد أعداد الأرامل، البيوت المدمرة. لكن الأهم أنا بالنسبة لي هم المعيلين للأسر، لأنه هدول وراهم جيش آخر الناس لا ينتبهون لهم. الأمر الثاني أنه هذا بترافق كمان أحمد مع انهيار كامل في المنظومة الصحية.
فأنت في عندك حالة تكدس يومي لعشرات الإصابات. أنت اللي بتابع عمل وزارة الصحة الفلسطينية، إحنا كل يوم كأنه أصبح في جدول. هذا الجدول من الساعة 7 مساء إلى الساعة 11 صباحا كل يوم. فقط أنت بتتلقى أرقام من مستشفى الشفا الجهة الشمالية من محور نتسريم، أو مستشفى العودة في النصرات من الجهة الجنوبية من محور نتسريم، أو مستشفى ناصر اللي عمليا الآن تم تفريغه وإخلاؤه من العاملين فيه بسبب العملية العسكرية الإسرائيلية في منطقة جنوب قطاع غزة. طيب شو اللي قاعد بيصير؟ هو إعادة هندسة المجتمع الفلسطيني. المجتمع الفلسطيني كانت ركيزته الأساسية خاصة في قطاع غزة كانت قائمة بشكل أساسي على فكرة التكاثف الاجتماعي، التماسك المجتمعي. اليوم أنت أنا دائما أول ما طلعت من غزة أول شيء تعلمت عليه جوجل مابس. جوجل مابس هذا احنا ما كنا بنعرفه في غزة. كنت تقول أحمد من وين، يقول لك مثلا من غزة، شارع كذا بجوار مسجد كذا، خلص اتصل له، تعرف أبوه تعرف أمه. فإحنا مجتمع صغير جغرافيا، صغير من ناحية عدد السكان 2 مليون تقريبا، كله بيعرف بعضه. كنا دائما أحمد بنفتخر، وأنا قعدت شوط طويل ناطق باسم هيئة كسر الحصار في غزة، بنفتخر إنه غزة المنطقة الوحيدة المحاصرة في العالم من ضمن المناطق اللي تعرضت للحصار عبر التاريخ اللي ما بموت فيها إنسان بسبب الجوع. السبب الحقيقي مش والله إنه بتدخل مساعدات، لا، السبب الحقيقي إنه هذا مجتمع متماسك ما بيسمح الجار إنه يشوف جاره جعان وما يساعده. لكن هذا الواقع الأخير هو اللي وصلنا له. الحقيقة الناس تتساقط في الشوارع من الجوع. أنا بعرف أقرباء يعني درجة أولى، سواء عائلتي والدي والدتي، برنامجهم اليومي فقط كيف يدوروا أكل، كيف يدوروا حطب عشان يولعوا نار، كيف يدوروا على الأقل لو وجبة واحدة يقضوا فيها اليوم. امبارح أنا كنت مع الوالدة في اتصال، شرت الوالدة حبة بتنجان واحدة ب30 شيكل. 30 شيكل اليوم يعني أنت بتتكلم عن حوالي $9. $9 حقها. بس هي حقيقة أحمد، وهذا يمكن جانب آخر ممكن نحكي فيه في ثنايا هذه الحلقة، هي مش $9، هي $18. ليش؟ لأنه أنا لما ببعت لعائلتي فلوس لغزة ما أنا بدفع 50% قيمة الحوالة، فهي عمليا صارت تكلفتها $19 أو $20. إذا بدي أمسك بس الأعداد اللي بتستشهد خلال الوقوف أو الانتظار لاستلام طرد المساعدات، بدي رح نحكي أكتر بتفاصيل هذا النموذج اللي الاحتلال بيحاول يفرضه، لأنه فيه له تبعات أمنية سياسية اجتماعية وغيره. بس بشكل أساسي لما بنحكى 40 شهيد استشهدوا خلال انتظارهم استلام طرد المساعدات، كيف بصير الاشي هون؟ لأنه بتعرف هون ما في إعلام عم بحكي على الموضوع نهائيا، وصراحة في تضارب معلومات ما بين إنه الاحتلال يدعي أو يدعي ويفتري ويقول أنه في مسلحين موجودين أطلقوا نار أو تم إطلاق النار عليهم أو كذا، بس في المقابل واضح لي أنه الاحتلال عم يبدو لي اليوم الأول اللي أسقطوا فيه أهل غزة هذا النموذج أفشلوه، لن يسمح فيه مرة أخرى مهما كانت الكلفة. أنا اللي بفكر فيه صحيح؟ يعني شوف، في جانب منه صحيح، هو برجع لنفس اللي تكلمنا فيه. أنا أول امبارح استشهد أولاد عمتي الاثنين، سعيد وأحمد على الدقرة، خلال الانتظار المساعدات. واحد منهم تمكنوا أنه يرجعوا جثته اللي هو أحمد، وسعيد للآن في عداد المفقودين، لكن اللي شافوه قالوا أنه استشهد. وطبعا ليش أنا ذكرت قصة عمتي تحديدا؟ لأنه عمتي كمان قدمت ابنها وبنتها وجوز بنتها وعدد من أبنائها برضو خلال هذه الحرب. وقبل 18 سنة قدمت كمان واحد من أولادها، ضايل عندها ولد من أصل 5 أولاد، كل واحد منهم وراء عائلة. فموضوع إنه هدول مسلحين، ما أعتقد بحجم السيطرة الإسرائيلية في هاي المناطق. هاي مناطق أقرب لمناطق بفر زول الآن، مناطق أمنية واسعة، طائرات الاستطلاع موجودة. في عصر السوشيال ميديا أحمد ما في شيء مخبى، الفيديوهات والمشاهد والصور، أي واحد فينا بيعمل سيرش بسيط على مواقع التواصل الاجتماعي بيشوف مئات الفيديوهات للناس وبتم عملية إطلاق النار. اللي بيتم الآن كالتالي، إنه الناس ما بعد تقريبا عصر كل يوم بتجمعوا في مناطق قريبة من منطقة توزيع المساعدات اللي بيحطها الإسرائيلي. هاي المناطق قريب جدا منها، هي يعني أقرب لفكرة التماس مع الجيش الإسرائيلي، إنه هي مناطق الفكرة أو الآلية اللي عملها الاحتلال الإسرائيلي مع المؤسسة الأمريكية هاي، إنه يخلي مناطق توزيع المساعدات
هي تحت عين الجيش الإسرائيلي بشكل مباشر، بشكل فيزيائي، بعكس مثلا ما كان عليه في آليات سابقة، أنه كان يراقب من بعيد مثلا الأونروا أو يحط كاميرات في بعض مراكز التوزيع. لا، الآن هو صار بده يراقب من ناحية فيزيائية لتحقيق جملة من الأغراض، من بين هذا اللي احنا بنتكلم فيه الآن. فالناس بشكل طبيعي بدها تقترب من وجود الجيش الإسرائيلي. هلا هذا الجندي اللي موجود عنده تعليمات اقتل بدون أي سبب، وهذه فيه شهادات حتى عند الجنود في هذا السياق. إن الموعد فتح مناطق توزيع المساعدات هي الساعة 6 صباحا، يعني بتتكلم الناس بتتجمع قبل حوالي 15 ساعة. طبعا الآن بدك تيجي تقول لي طب ليش الناس بتتجمع قبل 15 ساعة؟ ليش مش قبل بساعة أو ساعتين؟ لأنه هذا السلوك الإنسان الطبيعي. الإنسان بيجري وراء فطرته الطبيعية، فطرته أنه هو بده يبحث عن طعام، فطرته أنه هو مش قادر يقعد في بيت بيسمع صراخ ابنه جعان. هي السلوك الطبيعي. سلوك الغزاوي اليوم هو السلوك البشري، أنه هو إنسان يبحث عن البقاء، وبالتالي بيبحث عن أنه يأكل، أنه يشرب، يوفر الحاجيات. بيتم توجيهه هندسيا الآن أنه هاي المنطقة اللي أنت ممكن تحصل منها على أكل أولادك أو طعام أولادك. وإذا أنت بتتذكر في البدايات في الأيام الأولى كان يحاول الجيش الإسرائيلي في إطار إظهار بين مزدوجين إنسانيته، وإنه يقول للعالم أنا ما بحاصر الغزاوي، كان يعمل فوكس على كراتين المساعدات اللي بدخلها. هاي طحين، مكرونة، حتى شوكولاتة، يعني حتى شغلات يعني أقرب للرفاهية في هذا الظروف اللي إحنا بنعيش فيها. تلقائيا أنت كإنسان جائع بدك تقول أنا ما عندي إلا هذا المكان وهذا المصدر، هي الموجود. طيب بعض العائلات في غزة ربنا أكرمها إلها أبناء في الخارج يحاولوا يساعدوها، بس أنت بتتكلم عن مئات آلاف الأسر ما إلها حدا. إحنا بطبيعتنا الغزازوة ما كنا بنطلع برا غزة، ما كنا بنسافر، سواء بسبب إغلاق المعابر لفترات زمنية طويلة وعدد الناس اللي كانوا بيطلعوا على المعبر أو يسمح لهم بالسفر أعدادهم قليلة 300 كذا، أو بسبب أنه ثقافتنا الاجتماعية كانت بهذا السياق. هدول الناس بدهم يتحركوا باتجاه مناطق توزيع المساعدات، فبقعدوا 15 ساعة تقريبا وهم بينتظروا. سبب هذا الانتظار هو فكرة أنه مين بده يكون أول، لأنه دائما في اعتقاد إذا أنا كنت أول فأنا بحصل القدر الأكبر من. حتى أنه في واحد من الشباب بقول الناس مقسمين، الدفعة الأولى هي اللي بتحصل على الكرتون الكاملة، الدفعة الثانية هي اللي بتحصل على شو بقع من الكرتونة اللي حصلها الأول، الدفعة الثالثة هي اللي بتلم الكراتين الفاضية اللي الناس بتتركها وراها عشان يروح يولع نار، عشان يطبخ أو عشان يعمل له كاسة شاي أو عشان يعمل غداء. فتخيل أنت الأهداف اللي رايحة عشانها الناس، حتى ولو كانت كرتونة أنا بقدر أروح فيها، أشعل نار بدي أروح فيها، لأنه هاي الكرتونة كمان عزيزة. اليوم أنت عشان تشتري في غزة كيلو حطب ما بيعمل حتى طبخة، على قولة الوالدة حق كيلو الحطب اليوم، أنا بدي أتكلم بلغة الدولار لأنه أقرب لفهم الناس، حوالي $5. إذا بدي أرجع أقول بنفس الآلية هو $10 بفكرة الحوالات اللي بتصل للناس. ففي شيء أقرب للجنون في واقع الناس، إنه أنت حولت كل المجتمع إلى مجتمع باحث عن طعام. هو أخي أحمد باختصار شديد، الإسرائيلي يريد أن يرى العالم مشهد الغزاوي الجائع، لا مشهد الغزاوي المقاوم. هذا هو العنوان العريض اللي بده يوصله. بده يقول لكل العالم، وبده يصنع في الوعي العام في المنطقة العربية إنه أي حدا بفكر في يوم من الأيام إنه بده يبحث عن الكرامة أو بده يبحث عن الحرية أو بفكر إنه بده يحرر أرضه ووطنه، هي نهايته إنه بده يبحث عن طرد غذائي أو سلة غذائية أو كيس طحين في منطقة بسيطر عليها الجيش الإسرائيلي. وبالتالي هو عقاب لمجموع المجتمع الفلسطيني، لأنه هو من اللحظة الأولى ما بعد 7 أكتوبر، لأنه هاي مهم الناس ما تنساها. وزير الحرب الصهيوني يوفال جالانت السابق قال كلمة، قال حنقطع عنهم المية، حنقطع عنهم الكهرباء، حنقطع عنهم الوقود، ونحن لا نتعامل مع بشر. وكررها الرئيس الإسرائيلي بنفس العبارة، قال هؤلاء ليسوا بشر. وأضف إلى ذلك تصريحات اللي دعت لإلقاء نووي على غزة وتهجير الناس وإلى غيره. طيب هدول الناس اللي ما بيبحثوا مطلوب اليوم أن نعاقبهم حتى يصبح الفلسطيني ناقم على الشخص اللي اتخذ قرار في لحظة من اللحظات انه يدافع عن وطنه ويدافع عن ارضه ويدافع عن مقدساته، عشان بعد هيك ل100 سنة زي ما قال نتنياهو في احد خطاباته، ل100 سنة ما يفكر حدا بإذاء ما يسمى بين مزدوجين بدولة إسرائيل. عفوا. أدهم، من مكان تاني في سياق الجوع والمجاعة دائما يتم التحذير منه،
ودائما واقع موجود في غزة، بس اختلفت عند الناس المستويات تبع الجوع. نفس النقاش تبع انه مثل الحروب السابقة بدأ الماكينة الإعلامية تعاطت مع هذه الحرب على انه حرب قصيرة، فكانت فعليا تشتغل مثل ما بتشتغل سابقا، انه هنالك نقص في السولر، نعم. المستشفى رح تطفي الكهرباء عليه بعد 48 ساعة وبعد 24 ساعة وكذا. إذا بدي أخذ فعليا محطات، اليوم احنا قاعدين يعني بساعدني افهم الاشي بشكل موضوعي، محطات اللي بنقدر نحكي فيها عن مراحل الجوع يعني ذرواتها، مش نقص الاكل. حلو. بتقدر تمسك لي اياهم باشهر او بمحطات من بداية بارزة. الحرب ولا ما قبل؟ من بداية الحرب، لأنه ما قبل كان في نقاش تاني، بس نعم. واضح في سياسة. يعني جزء من حوارنا رح نتعرف كيف اتطبقت فعليا لو وصلنا لهذا المشهد اللي موجود فيه اليوم. بس امسك لي هيك المحطات الكبيرة اللي المشاهد بقول في هاي المرحلة فعلا كان في جوع كبير، والناس اللي بغزة بكونوا سامعينك وسامعين انه نعم. هذا المستوى. شوف، أول يوم بلشت فيه الحرب على غزة يعني 8 أكتوبر إذا جاز التوصيف، الإسرائيلي بلش التضييق على حياة الغزاوي من خلال قطع المية. طبعا ما نأخذه في غزة من الاحتلال الإسرائيلي حاجة بنسميها احنا مية المكروت. مية المكروت اللي هي المية الحلوة اللي كانت بتغذي بعض المناطق في أو بعض بلديات قطاع غزة. مثلا في المحافظة الوسطى كان عندنا مخيم المغازي، نصرات، البريج، بتلقى هاي مية المكروت اللي هو خط إسرائيلي. نفس الشيء كان في منطقة الشجاعية وفي منطقة خان يونس، وهو جزء بسيط مش جزء كبير من موضوع المياه. لكن وين المشكلة اللي واجهت البلديات، وممكن نتكلم عنها بشكل تفصيلي أكثر لاحقا، إنه إحنا الخزان المائي اللي موجود عندنا في غزة اللي هو المياه الجوفية، واللي بدي أرجعك شوي لورا ل 2010. الأمم المتحدة قالت إنه في 2020 لن تكون في غزة مياه جوفية، وبلشت بعض المشاريع اللي لها علاقة بحفر آبار جديدة، محطات تحلية المياه. كان في مشروع عندنا غرب دير البلح في مدينتي تحلية مياه البحر، وكان عماله بلش يشتغل بدعم من UNDP. الخزان الجوفي هو في المنطقة الشرقية اللي مباشرة سيطر عليها الجانب الإسرائيلي ناريا، وبالتالي هنا بلشت أزمة المية من أول يوم في هذه الحرب. قطع الكهرباء، إحنا كنا بناخذ من الجانب الإسرائيلي حوالي 155 ميجا وات، وكان عندنا محطة توليد الكهرباء في غزة بتنتج ما يقرب 70 ميجا وات تقريبا، وكان بيجينا من خط اللي هو خط المصري أو خط جامعة الدول العربية حوالي 30 ميجا وات. هذا كان بشكل 50% من احتياجات قطاع غزة ما قبل الحرب. هلا الخط اللي جاي من جهة مصر والخط اللي جاي من جهة الاحتلال الإسرائيلي تم قطعه من أول يوم، وتم قصف المحطة ومنع إدخال الوقود إلها، وبالتالي غزة اليوم ما فيها تيار كهربائي على الإطلاق من 7 أكتوبر إلى اليوم، اللهم إلا بعض محطات الطاقة الشمسية اللي ظلت موجودة، لأنه الاحتلال في مراحل الحرب حاول أنه يستهدفها بالعموم في إطار التضييق على الغزاوي. المرحلة الثانية، هاي المرحلة الأولى. المرحلة الثانية اشتغل الجانب الإسرائيلي على هدفين استراتيجيين: كسر المقاومة الفلسطينية أو ما سماه اجتثاث المقاومة في غزة، هذا خط. الخط الثاني اللي صار بالتوازي معها استهداف البنية التحتية المجتمعية أو الحكومية أو المؤسساتية. فصار في عندنا قصف لمعظم الجمعيات الخيرية في قطاع غزة، المراكز الخيرية، وصولا إلى تقريبا شهر ديسمبر 2023 لما بلشت عملية فصل الشمال عن الجنوب. هنا بلش المخطط الأول اللي حاول من خلاله الاحتلال الإسرائيلي إحداث نوع من التهجير للفلسطينيين في قطاع غزة. بلش تقريبا من ديسمبر أو نهاية نوفمبر 2023، وبلش يدعو الناس إنه روحوا إلى جنوب قطاع غزة، هناك المراكز الإنسانية. في هذه المحطة أخي أحمد كان بيسمح بإدخال شاحنات الإغاثة بحوالي 50 شاحنة، 40 شاحنة، 30 شاحنة، لكن احنا حطينا متوسط عام هو 35 شاحنة يوميا، شاحنة مساعدات من جهة مصر. طبعا متى بلش يسمح بإدخالها؟ في 25/11، يعني أول عملية سماح بإدخال مساعدات إلى قطاع غزة بلشت من 25/11/2023، مش قبل. لكن وين حط تركيزها؟ في المنطقة الجنوبية. في هاي الفترة كان بدعو سكان الشمال إنه وين يروحوا باتجاه المناطق الشمالية، وبلش هو بده يعمل عملية الفصل ما بين جنوب القطاع وشمال قطاع غزة. هنا أنا في تقديري أصيب الاحتلال بأول صدمة، إنه فشلت أول محطة من محطات التهجير، لأنه ضل قرابة 655 ألف مواطن. هذا الرقم اللي وثقته الأمم المتحدة والأونروا ومؤسساتها وأيضا منظمات العمل الإغاثي في شمال قطاع غزة. 400 ألف منهم ضلوا موجودين في غزة المدينة،
وحوالي 200 ألف ضلوا موجودين أو أكثر من ذلك بقليل موجودين في شمال قطاع غزة اللي هي بيت حنون، بيت لاهيا، وجباليا، سواء بلد أو معسكر. في هاي الفترة من بدايات 2024 حاول الاحتلال الإسرائيلي أنه يعمل مجموعة من الإجراءات لتحقيق أهداف كانت موجودة عنده في الدرج. مثلا تكلم مع العشائر الفلسطينية أنه يوجد قوة بديلة في قطاع غزة أو حكومة بديلة في قطاع غزة، وأنه إحنا جاهزين نقدم من خلالكم مساعدات للناس. طبعا رفضت الناس تتعاطى معه. تقريبا إلى مارس أو إبريل 2024 فشل هذا المخطط، فشل مخطط تهجير الناس من الشمال، فشل مخطط إقناع العائلات الفلسطينية بأنها تصير حالات أمنية في مواجهة الحكومة الفلسطينية في غزة، أو إنها تصير حالة بديلة أشبه بروابط القرى اللي كان بفكر فيها في الضفة الغربية. طيب أمام هذا الواقع شو رح سوى؟ سكر تماما على شمال غزة. طيب أنتوا اخترتوا أنكم تضلكم موجودين، طب جوعوا. فبلش مرحلة تجويع الفلسطينيين في قطاع غزة، وكانت هذه المحطة الأبرز في ذلك الوقت اللي شفنا فيها مشاهد إنه الناس بتاكل الله يكرمك ورق الشجر، بتاكل الطحين المسوس، بتعيد إنتاج الخبز المعفن. هذه في هذه المرحلة اللي هي النص الأول من 2024 تقريبا اللي بدأت معاه هذه الحالة بشكل مركز، وحالة من التجويع. في هاي المحطة لما صار موضوع التجويع بلشت تطلع عنا اللي هو عمليات الإنزال الجوي للمساعدات اللي تحديدا قادتها الأردن بشكل أساسي بالتعاون مرة مع فرنسا، مرة مع جمعيات خيرية، مرة مع الولايات المتحدة الأمريكية. في نفس الوقت أيضا بلش إجراء أمريكي. طبعا كل هاي الإجراءات أنا في تقديري هي محاولة لتجميل التجويع. أنا ما بقلل من أهمية الإنزالات الجوية، بالعكس أنا أدعي لها اليوم أنه تتم سواء من الأردن أو من غيرها، ولكن الاحتلال لماذا كان يسمح فيها في ذلك الوقت ولا يسمح فيها الآن؟ كان بيحاول أنه يجمل التجويع اللي هو بيعمله على الناس في شمال قطاع غزة، حتى العالم ما يضج عليه في البداية، وأنه أنا ما بستهدف المدنيين في بداية الأمر. فكان بيسمح ببعض هذه الحالات اللي هي عمليات الإنزال الجوي. بلشت الجانب الأمريكي يعمل اللي هو سماه الرصيف العائم أو الرصيف المائي، اللي ما اشتغل على الإطلاق أحمد. يعني ركب الرصيف المائي كلف حوالي $300 مليون ولم يعمل على الإطلاق، وبعدين تم تفكيكه لأنه فشلت القضية. لحد شهر 5 2024 لحد شهر 5 لحد تقريبا 24/5 2024 كان الاحتلال فاتح معبر رفح، يعني لم يدخل إلى منطقة رفح ولا إلى محور فيلادلفيا حتى ذلك التاريخ، أو 4/5 إذا أنا فاكر صح. وكان بيتم إخراج الجرحى، صحيح الأعداد قليلة ولكن كانت بتخرج. كان بعض الناس اللي بدهم يطلعوا بيعملوا عملية التنسيق وبيطلعوا بسافروا من غزة، وهدول تقريبا في المجمل اللي خرجوا من غزة حوالي 125 ألف مواطن، سواء جرحى أو أصحاب حالات خاصة أو عائلات خرجت مع لأهلها أو عمليات الإجلاء للجوازات الأجنبية. وكانت رفح عبارة عن المكان اللي فيه العدد الأكبر من النازحين، حوالي 1,100,000 1,200,000 هاي التقديرات المختلفة. وعندنا الشريط الساحلي اللي بيمتد من رفح من محور فيلادلفيا وبتضلك لحد منطقة غرب النصيرات اللي هي المنطقة المعروفة باسم الحساينة، مرورا طبعا بمواصي خان يونس، مرورا بغرب دير البلح. هاي المنطقة اللي تجمع فيها تقريبا الكتلة السكانية الأكبر من قطاع غزة. تقريبا كل قطاع غزة باستثناء 650 ألف اللي ضلوا في شمال قطاع غزة. يعني أنا إذا بدي أتكلم بلغة الأرقام بتكلم عن حوالي 1,500,000 مواطن ضلوا محشورين في منطقة جغرافية تقل عن 35 ألف كيلومتر مربع موجودين فيها. لكن كانت عمليات إدخال المساعدات مستمرة، بتدخل يعني ولو بالحد الأدنى، إلا أنه كانت بتدخل بتزيد شوي أحيانا، تنقص أحيانا، تصل أحيانا 120، وصلت في بعض المحطات 150. والجوع كان برافق أهلنا في شمال قطاع غزة، واستمر هذا الواقع إلى تقريبا شهر 7 أو 8 2024 لما صار في ضغط دولي أكبر، لما أدرك الاحتلال أنه مش قادر يحقق شيء، لما بلشت عمليته في شهر مايو 2024 على رفح،
وبالتالي صارت في حركة، نوع من الحركة العكسية، وبالتالي الضغط الدولي فاضطر انه يفتح معبر جديد او منفذ جديد في شمال غرب مدينة غزة او في منطقة بيت لاهي تحديدا، اللي هو سماه معبر زكيم، وسمح للمساعدات الأردنية انها تدخل من خلال الشاحنات بواقع تقريبا اذا لم تخن الذاكرة 50 شاحنة في الاسبوع. ثم بعد ذلك صار 50 شاحنة كل مرتين في الاسبوع، هاي المحطة. بعدين شوي خفف في هذا الموضوع ففتح معبر إيرز وصار يسمح بإدخال بعض الشاحنات من الضفة الغربية. واستمرينا على هذه الحالة، هذه الفترة من اللا استقرار ولا جوع مطلق. يعني عاشت غزة 2024 لا هي واصلة لمرحلة الجوع القاتل ولا لمرحلة الشبع الكامل تقريبا كل عام 2025، لكن نصف هذه الفترة كان في 650 ألف مواطن في شمال قطاع غزة من بداية شهر 4 أو نهاية 2023 إلى منتصف 2024 كانوا الناس بتعرضوا لعملية تجويع مركز جدا في محاولة لدفعهم باتجاه الجنوب لإنجاح مخطط التهجير، أو على الأقل الضغط على المقاومة الفلسطينية للاستسلام والرفع الرايات البيضاء في هذه المنطقة. لا هذا نجح ولا هذا نجح، وبالتالي اضطر تحت الضغط الدولي أنه شوية يعمل نوع من التخفيف على الناس بهذا الموضوع. استمر لحد تقريبا ما وصلنا إلى التهدئة في 2025 في توقيع التهدئة في أتوقع في 17 يناير 2025 بلش يسمح بإدخال حوالي 600 شاحنة يوميا من المساعدات. لكن شوف أحمد، يمكن اللي الناس مش منتبهه له إنه حتى في موضوع إدخال 600 شاحنة كان يعني يقوم بحركات في قمة الخبث الإسرائيلي. يعني أعطيك أنا بعض النماذج. الآن الكونتينر اللي بيكون راكب على الشاحنة ارتفاعه 240 سنتي، هو كان يجبر المؤسسات الخيرية تدخل الشاحنات بارتفاع 160 سنتي. اللي بدخل 165 سنتي كان برجع الشاحنة سواء على مصر أو على الأردن، برجعها. طبعا شوف قديش بتدفع تكاليف. طيب تضطر أنت تنزلها في محطة في العريش كانوا عاملينها المصريين، بتعيد ترتيب الشاحنة وبتدخلها مرة ثانية لغزة. طيب كم كرتون بتحمل الشاحنة؟ كم كرتونة مساعدات؟ عشان أقول لك خطورة اللي قاعد بصير. بتحمل 20 بلت، اللي هو 20 مشطاح إحنا بنسميه طبلية، 20 طبلية. كل طبلية من 20 بيكون فيها 50 تقريبا كرتونة. تمام. كل سطر اللي هو ارتفاعه 40 سنتي، كل سطر في تقريبا كل سطر إذا بدنا نتكلم عن كل 40 سنتي، يعني هو أغلق 40 و40، فشال كرتونة. قديش هو عمليا شال من كل شاحنة؟ 200 كرتونة غذائية. تعال انت تتكلم عن 200. لو أنا بس بدي أتكلم عن 100 شاحنة بتدخل مواد غذائية يعني كراتين، قديش أنا بتكلم؟ إذا أنا بدي أتكلم عن 100 بتكلم عن حوالي 20,000 سلة غذائية يوميا. هذا أنا بعطيك الحد الأدنى. يعني لو افترضت أنه 100 شاحنة فقط دخلت مواد غذائية، الباقي طحين وغيره، أنت حرمت 20,000 سلة غذائية تدخل إلى غزة يوميا فقط بهذا الإجراء. طيب أعطيك أكثر من ذلك. الهايجين كيت اللي كنا بندخله إلى غزة، إذا اكتشف إنه في الهايجين كيت في شفر حلاقة كان برجعها. شفر حلاقة بقول لك فيها حديد، رجعها. أقول لك أكثر من ذلك. إحنا في أثناء العمل، وأنا كنت في هذيك الفترة موجود في مصر لأنه بقدم خدمات لعدد من المؤسسات. هسا إحنا بنحكي على أنهي فترة؟ اللي التهدئة. أنا بحكي ما قبل طبعا كان أصعب. أنا بحكيك عن فترة الرخاء اللي الناس مسميها يعني فترة الرخاء. كنا طب اقترحنا إنه عشان ما يصيرش سرقات، لأنه بتعرف كان في أحيان بيصير عمليات سطو على الشاحنات، خلينا نعمل الإغلاق مش بالبلاستيك اللي هو الربط تبع البلت أو الطبلية، نعمله بالحديد، مرابط الحديد كان ممنوع، يمنعك حتى من هذا الإجراء. فهو الإسرائيلي هو أكثر حدا عنده قدرة على إنه يمارس عليه كل أشكال القهر ويشعر العالم إنه هو أكثر واحد إنساني. بدي أعطيك بس نموذج صغير أخي أحمد. ما قبل الحرب في فترة عملي في لجنة كسر الحصار، كان الاحتلال الإسرائيلي يمنع إدخال حوالي 5200 صنف إلى قطاع غزة تحت بند قانوني مسميه ازدواجية الاستخدام. مرة بدخل الحديد
بمنع سياخ للحام، بدخل سياخ للحام، بمنع الحديد. طب أنا كحداد عندي حديد، طب ما عنديش سياخ الحام، شو أعمل؟ فبنفس الآلية هو بهندس عملية تجويع الناس. اليوم أنت لاحظ مثلا خلال الأيام الأخيرة سمح بإدخال بعض الشاحنات لبعض التجار في غزة، وأنا بقول إنه هذا كمان ممكن نتكلم في تفاصيله، بس هذا أيضا ضمن الهندسة لتجويع الناس. شو سمح لهم يدخلوا؟ شوكولاتات، أندومي، شيبس. الناس مش لاقي خبز، وهو بيسمح بإدخال شاحنة أو تنتين بهذا الشكل، ثم يقوم هو عبر أدواته أو عبر بعض الإعلاميين الفلسطينيين والنشطاء والسوشيال ميديا اللي بقصد أو بدون قصد، وغالبا هو بدون قصد، بوثقوا هاي المشاهد، فيقوم هو بنقلها للعالم إنه اللي بقولكم في جوع في غزة كذاب، بدليل إنه هاي في عندهم يا عمي عندهم سنيكرز، أنتوا عندكم سنيكرز، العالم قاعد بقاطع سنيكرز عشان بتدعم إسرائيل، هاي في سنيكرز عند الغزازة. شوف هذا المستوى من الخبث لا يمارسه إلا الإسرائيلي، ولا يستطيع أن يقف عليه إلا حدا بتابع هذا الموضوع. طيب متى عدنا إلى ذروة الجوع في المرحلة الأخيرة؟ بلشت من 3 مارس 2025 لما بلش يمنع إدخال المساعدات إلى قطاع غزة. من ذلك الوقت إلى 27 مايو لم تكن هناك حتى آلية أمريكية، كان كل شيء ممنوع، وكان المخزون داخل غزة اللي ما حصل عليه أو ما بقي من فترة التهدئة بلش يتناقص إلى أن وصلنا تقريبا إلى 15/5 كانت غزة عمليا خلاص ما ضل شيء بالمعنى، ما ضل شيء لعموم الناس. هلا هاي كمان تلتبس على الناس إنه يا عمي طب في شغلات بنشوفها في السوق، بس لو جيت أنا وإنت مسكنا هاي الشغلات ووزعناها على كل المواطنين ما بتكفيهم. ولذلك بتلاحظ الناس تاكل وجبة كل يومين أو كل 3 أيام. هذا أمر حقيقي الآن موجود في غزة. لا هو كمان مربوطة بإمكانية الشراء بالأسعار اللي موجودة بالحوالات، يعني طبعا هاي يعني دورة كاملة من عشان هيك سألتك، لأنه أصلا النقاش هو مش فكرة بس إنه توفير طرد غذائي أو مش توفيره، أو إنك تشتري أو مش تشتري. حتى لو توفر كنت بشوف الناس بقولوا إنه معناش مصاري، أو البعض بقول معنا مصاري، أو البعض بقول معنا مصاري بس شو عارفين نسحبها. فبتحس في نظام كامل انبنى اليوم تحديدا على للتجويع. وسابقا لما كان بنحكي على التجويع كان بنحكي أكتر على إنه أنت زي بالأشهر الأولى تم محاربة فعليا سرقة مخازن الطحين على سبيل المثال، واللي هي فعليا أدت بشكل أسرع لحالة نقص الطحين ونقص الخبز بشكل أسرع. بس اليوم لا، اليوم مش بس أنت ضربت مخزن، أنت اليوم أسست لنظام تجويع هندسي فعليا. ومن هذا الباب باجي بشوفه. بس أنا عم بلفتني وأنت قاعد بتحكي إنه العمل الإغاثي بغزة هو صار عمل حكومي، وبعض الأرقام فعليا اللي أنا بشوفها على حجم العمل الإغاثي ككل أو العمل الخيري والخدمات اللي بيقدموها اليوم وسابقا هي ترقى إلى فعليا مستوى العمل الحكومي. نعم مزبوط. نعم. يعني شوف العمل الإغاثي أحمد اللي أنا شخصيا بعتبره ظلم كثيرا في ضمن سياسة الاحتلال لاستهداف العمل الخيري. الاحتلال الإسرائيلي استهدف العمل الخيري من يوم 7 أكتوبر، وأشكال الاستهداف جزء منها يراها الناس وجزء آخر لا يرى الناس. الناس بيشوفوا استهدافات المؤسسات الخيرية، استهداف التكيات، استهداف العاملين. احنا عندنا أكثر من 400 شهيد، 700 شهيد تقريبا من العاملين في القطاع الخيري، سواء عاملين مباشرين في المؤسسات أو متطوعين مع هاي المؤسسات. تشويه العمل الخيري، محاولة الادعاء بأنه العمل الخيري في حالات سرقة مثلا من المؤسسات الخيرية، أو اتهام عاملين أو مبادرين مثلا في مجالات العمل الخيري بأنه والله هدول اغتنوا خلال فترة الحرب. خلط قضايا كثيرة، لكن العنوان الأساسي استهداف العمل الخيري. هذا داخل غزة. خارج غزة ملاحقة المؤسسات، هذا كثير من الناس ما بتشوفه. التضييق في عمليات التبرعات. أنا ما راح أذكر هنا دول لحساسية الأمر، لكن أنت في عندك دول وازنة كانت معروفة بأنه هاي الدول عمود من أعمدة العمل الخيري. من أول يوم في 7 أكتوبر منعت من قبل حكوماتها، المواطنين منعوا من قبل حكوماتهم بأنهم يقدموا تبرعات للمؤسسات الخيرية، بل وأغلق حسابات المؤسسات الخيرية، منصاتها على مواقع التواصل الاجتماعي حجبت عن هذه الدول.
في عدد كبير من الدول، حتى دول عربية، وتم توجيه الناس باتجاه منصة واحدة تشرف عليها هذه الدول. لو جيت طلعت قديش حجم جهد هذه المؤسسة التابعة لهذه الدولة داخل غزة، سترى أنه يعني ضعيف جدا ولا يرقى إلى حجم الإبادة الجماعية. إضافة إلى ذلك أنه أنت بتتكلم عن مجتمع كامل من 7 أكتوبر ما عنده رواتب، ما عنده عمل، القطاع الخاص واقف. فما يعني ذلك أنه في 2 مليون إنسان بده يأكل، بده يشرب، بده يتعالج، بده وقود، بده مية من العمل الإغاثي بشكل عام، سواء كانت بتقوم عليه دول، بتقوم عليه مؤسسات دولية، أو بتقوم عليه مؤسسات محلية. هل المؤسسات الدولية اليوم مثلا، تعال ناخذ نموذج المؤسسات الدولية، أنت من 2 مارس إلى اليوم بسبب بروتوكولاتها الدولية اللي معمول فيها وعدم رغبتها في العمل تحت سياسة الاحتلال والتضييق اللي صار على الأونروا، عملها تقلص، اقترب تقريبا من الصفر. إذا بدي استثني اللي هو منظمة الغذاء العالمي، اللي تقريبا الكميات اللي بدخلها إلى غزة ما زالت محدودة جدا من 2 مارس إلى اليوم. على مين صار الجهد الأكبر؟ على المؤسسات المحلية والمبادرات اللي موجودة داخل قطاع غزة. طيب لو جيت أنا سألت سؤال، هل المؤسسات الخيرية مجتمعة تستطيع أخي أحمد أن توفر للناس احتياجاتهم اليومية فقط من الطعام؟ الجواب الكبير لا. لأنه إذا أنا بدي أفترض اليوم أنه المواطن الغزاوي أو الفلسطيني اللي بده يأكل فقط في اليوم بحكم الأسعار اللي موجودة في السوق $10 كل يوم، مع 2 مليون مواطن، أنا بتكلم عن $20 مليون يوميا أحتاج فيها إدخال مساعدات إلى قطاع غزة، سواء بدي أشتريها من السوق المحلي أو أدخلها من برا. مؤسسات العمل الخيري لا تستطيع. هذا رقم مرعب. إذا أنا اطلعت على طول الفترة اللي بتشتغل فيها المؤسسات، بتتكلم عن أكثر من 700 يوم الآن من عمر الإبادة الجماعية الموجودة في غزة. لو أنا بدي أطلع على 700 يوم $20 مليون يوميا، يستحيل لو اجتمعت كل المؤسسات الخيرية في العالم ووضعت هذه القضية منفردة، قضية غزة، في دائرة الاستهداف، لن تستطيع أن توفرها. من هنا بيجي دائما الاتهام إنه والله إحنا شفنا مساعدات، إحنا ما شفناش مساعدات، إحنا وصلتنا مساعدات، إحنا ما وصلتناش مساعدات. لأنه صاحب الحاجة، إحنا دائما عندنا مثل بيقول صاحب الحاجة أرعن، وصاحب الحاجة دائما على حق. صاحب الحاجة هو المواطن الإنسان الجائع اللي حقه أنه تصل له هذه المساعدة. لكن هل تستطيع المؤسسات الخيرية اليوم أن توفر للناس كل احتياجاتهم؟ إحنا إذا بنتكلم عن منظومة الأكل يوميا بدي بالحد الأدنى $20 مليون. طب كيف باقي الخدمات؟ طب اليوم أخي أحمد، يمكن أنا فاجأك بشغلة. هل تعلم أنه معظم البلديات في غزة تعتمد وعندها اتكالية على المؤسسات الخيرية الموجودة داخل غزة في توفير الوقود، في موضوع مشاريع النظافة، في مشاريع اللي لها علاقة بمكافحة الحشرات بالحد أنا بتكلم عن الحد الأدنى. موضوع الإيواء، كل الإيواء اللي دخل إلى غزة ما كان في جهد حكومي. اللهم يمكن شوي كان من الإمارات كدولة، ومن قطر كدولة، ومين كمان من الدول اللي أنا فكره. الباقي تقريبا كله مؤسسات عمل خيري اللي دخلت أكثر من 100,000 خيمة إلى قطاع غزة. طبعا معظمها الآن أصبح باليا بسبب أصلا تغير اللي هو الفصول عليها. طيب الأكل والشرب، ما في عندك جهد دول بالمعنى الحقيقي اللي بيجي بقول أنا بدي أدخل اليوم مثلا 1000 شاحنة أو 2000 شاحنة لقطاع غزة. كل الاعتماد تقريبا 100% إما على المؤسسات الدولية أو المؤسسات الإقليمية اللي هي العربية والإسلامية، أو الجهود المحلية الداخلية للمؤسسات الداخلية. طب لو جينا طلعنا على المؤسسات داخل غزة، سنرى أنه في جملة من التحديات اللي غير منظورة عند الناس. من هذه التحديات أنه معظم مؤسساتنا داخل غزة، وهذا طبعا قبل الحرب كان موجود وتعمق خلال الحرب، سلطة النقد مسكر حساباتها البنكية. هذا كلام من 2009. هذا التحدي موجود عند المؤسسات اللي في غزة واللي كثير من الناس مش منتبهين إلها. من 2009 ما عندها حسابات بنكية، وتعمق هذا الأمر وزاد خلال فترة الحرب. أغلقت الحسابات من قبل سلطة النقد الفلسطينية. أضف إلى ذلك أنه اليوم في كثير من المؤسسات لما بيجيها تمويل من جمعيات خارجية، أغلقت البنوك بعد 7 أكتوبر في غزة. ما في سيولة بنكية تروح على البنك تأخذ فلوس وتقدم فيها مساعدات. طيب شو اللي صار إنه كثير من المؤسسات الخيرية في الخارج اللي كانت بتشتغل مع مؤسسات في داخل غزة إلها حسابات بنكية، كانت تعتمد في السابق على فكرة الملأ المالية الموجودة عند هاي المؤسسات، إنه أنت بتنفذ المشروع
بما عندك من أرصدة بتروح بتنفذ فيها المشروع، بعد ذلك بيجيك التحويل اللي بيجي من الخارج، كان بياخذ بضعة أيام، فكانوا الناس ما يحسوا فيه، فيتحول يصير مالية، تنفذ مشروع آخر ثم يتسدد هذا المشروع. طيب الآن بلشت الحرب، المؤسسات في الخارج بدها تبعت للمؤسسات الموجودة في غزة، فيش بنوك. في البداية كانت تعتمد طب شو عندكم فلوس، شو بتقدروا تدبروا فلوس، شو بتقدروا تأخذوا من التجار. فبلشت هاي المؤسسات تشتغل. بعد فترة صار عندها عجز، ما عندها قدرة تلبي، لأنه في لها فلوس في البنك لكن مش قادر تصرفها. في محطة ثالثة قالت طيب إحنا فتح التطبيق البنكي بعد فترة من الحرب، صار في موضوع التداول بالتطبيق وصار بشكل أوسع تطبيق من خلال بنك فلسطين. صدمنا بقضية أخرى، إنه أنت لما بتيجي بتتكلم مع التجار مثلا بدك تشتري من عنده على سبيل المثال نقل مية من شركة مياه في غزة، بيجي بقول لك أنت بدك تحول تطبيق ولا بدك تحول ولا تسلمني كاش؟ بتقول له لا والله أنا مؤسسة عندي حساب البنكي فيه فلوس بدي أحول لك على حساب شركتك. بقول لك تمام، هي الحسبة مثلا اللتر لنقل نفترض مثلا $1، بس إذا بدك تحول لي من خلال البنك بصير $2. 100%. نعم. بعض الأحيان أقل بعض الأحيان أكثر. هذا التعامل مع الجمعيات والمؤسسات. نعم، هذا بصير مع الجمعيات مع المؤسسات، هذا بشكل يومي في غزة. ليش؟ لأنه هو بيجي بيبرر هذا الأمر بأنه أنا عندي الاحتياج الأكبر لمين؟ للنقد، للكاش. فأنا لما بدي أروح كشركة عشان أنا مثلا بدي ألبي احتياجاتي، بدي أعمل صيانة، بدي أعمل كذا، فبضطر إني بدي أكيش عشان أعطي الناس الفلوس إنه يجي مثلا يعملوا له صيانة أو أشتري فلاتر أو أشتري وقود أو غيره. أنا محتاج إيش؟ محتاج الكاش. هل لما تبعت لي أنت على التطبيق بدي أروح أنا أكيشه في السوق السوداء، تكييش بتصل النسب اليوم 50 ل 50%. فهو بيتعامل انه في 50% فلوس تشغيليه هدول وفي 50% بالضبط. بالضبط. واو. وقبل كان طبعا أقل لما كانت 20% لكن أحسن فترات إحنا عشناها في الحرب كان 17-18% وما دون ذلك. ففي تفاصيل معقدة في عمل المؤسسات الخيرية. أضف إلى ذلك أنه في بعض الإشكاليات الحقيقية اللي واجهت منظومة العمل الخيري بشكل عام في غزة، المتعلقة بظهور بعض المبادرين، صفحات الجو فاوند مي اللي بتجمع لحالها، واللي احنا يمكن من اول يوم انا من اول اشخاص اللي كتب في هذا الموضوع انه يا جماعة اي حدا بده يعطي للناس في غزة يعطي للجمعيات الخيرية الموثوقة. المبادرين على فضل كثير منهم، وانا حقيقة هاي شهادة يعني سنلقى بها الله عز وجل، لا هناك كثير من المبادرين هم جيدين، عدد كبير منهم استشهد، وناس فعلا حركهم دافع الرغبة في العمل والعطاء. لكن الإشكال عند فكرة المبادرين إنه المبادر يبقى شخص دائرة حركته محدودة، قدرته على العمل في الميدان محدود، الصعوبات اللي بتواجهه كثيرة اللي لها علاقة بتكييش الأموال مثلا اللي بتصل له، صاروا يتعرضوا لابتزاز من تجار العملة بمعنى أثناء عملية التحويل لتسهيل عمليات التحويل. قدرته على أنه يعطي لدائرة واسعة قدرة قليلة جدا بعكس المؤسسات الخيرية. فصار في كثير من الإشكاليات اللي واجهت المبادرين ودفعت حتى كثير من الناس في إطار استهداف منظومة العمل الخيري للتشكيك بذمم بعض الناس اللي أنا أحسب أنه كثير منهم على خير، ولا أقول بأنه الجميع 100%، لكن أقول عدد كبير منهم هو فعلا نحسبه على خير ومن الناس الأفاضل، واللي حركهم حقيقة الحاجة اللي هم عايشينها اليومية سواء في بيوتهم أو في دوائرهم القريبة. ولكن الإشكال اللي واجهوه إنهم مش أهل اختصاص، وبالتالي وقعوا في كثير من المحطات والمشاكل سواء بحسن نية أو بسوء نية، ولكن كان استهدافهم ضمن استهداف منظومة العمل الخيري. لأنه أنت لاحظ نقطة أخي أحمد، ما أنا دائما بقول حتى تعرف أهمية العمل الخيري في تثبيت الناس في غزة، اطلع على ما قبل 2 مارس 2025 وما بعد 2 مارس 2025. لما كان العمل الخيري بيشتغل بالحد الأدنى ويسمح بإدخال الشاحنات إلى غزة ولو بالحد الأدنى، لم نصل إلى مرحلة الجوع اللي احنا واصلين لها اليوم. لما منع العمل الخيري واستهدفت سواء المؤسسات الدولية أو المؤسسات المحلية أو الإقليمية من 2 مارس إلى اليوم وصلنا إلى مرحلة التجويع. ما الذي يعني ذلك؟ يعني فعالية مؤسسات العمل الخيري ومنظومة العمل الإغاثي والعمل الخيري في قطاع غزة من بداية الحرب إلى الآن، وهذا تحدث عنه الاحتلال الإسرائيلي ولذلك جرى استهداف. طب أدهم بدي أسألك يعني ليش على مدار السنتين طوال الوقت كان بنحط ملف الجوع
وبتم التجويع والجوع، وزي كأنه بنفس الوتيرة بتم الإشارة لإله. في ملفات كتير تغير التعاطي معها. يعني مرة أخرى كان التعاطي الإعلامي إنه إحنا بدنا نضغط باتجاه دخول السولر عشان المستشفيات. نعم. بس مسار الجوع ضل ماشي بنفس الإشي لمحل إنه مثلا كتير من التفاصيل اللي أنت بتحكيها أنا بعتبر حالي متابع ومحضر لهذا الموضوع، يعني قبل ما أقابلك وأحكي معك حتى، وما بعرفها. نعم. فيبدو لي انه يعني في صور ما تم تقديمها والشغل عليها على مدار هذه الفترات كلها دون ذكر حتى المرحلة اللي دخل فيها اكل او دخل فيها لحم او دخل فيها شيء على الشمال، حتى لو كميات صغيرة. صحيح. وهون في نقاش يعني اعلامي بعتقد طويل، يعني بتعلق بشكل بكيف احنا طوال الوقت بدنا نضل نستبق الاحداث، او كمان بنفس الوقت بدنا نشعر دائما انه في نقص موجود، او اشي تاني انه نستجدي، يعني نستجدي التضامن وغيره. بس على مستوى العمل الإغاثي والخيري هون في إشي منظم أكتر بكيف أنت بتحكي عنه. ليه طوال الوقت كان بصدر كمان صورة إنه الجوع دائما كان موجود ونقص الأغذية دائما كان موجود، وصولا إنك أنت اليوم أنا متأكد أنت والناس اللي زيك بتعانوا تشرحوا للناس المستوى اللي واصل فيه الأوضاع في غزة اليوم. 100%. شوف، أولا لأنه الجوع كان موجود على مدار الوقت، ولكن الإشكال وين؟ في مستويات الجوع. ليبرمان كان عنده نظرية أنه يجب أن نبقي الفلسطيني يتنفس فوق الماء، لا نغرقه في إطار الحصار. هذا كان بيتكلم لما كان وزير حرب. لا نغرقه بالكامل ولا نخليه يطلع راسه بالكامل، خليه بتنفس فوق المي. هذا تقريبا الرتم اللي ضل الجيش الإسرائيلي يشتغل عليه. في شغلة مهمة أخي أحمد ما بدنا نتغافل عنها، إنه إحنا بنتكلم عن عدو مختلف عن كل الجيوش في العالم. عدو البروباغندا تبعته قائمة على فكرة إنه الجيش الأكثر أخلاقية في العالم، وبالتالي دائما الإسرائيلي عنده حساسية إلى حد ما من فكرة صورته أمام العالم إنه هو بستهدف المدنيين. دائما بيحاول يبين إنه أنا ما بستهدف المدنيين. لذلك مثلا لما أنت تكلمت قبل شوي على موضوع مثلا مناطق توزيع المساعدات، هو إيش بيجي بيقول؟ كان في مسلحين. يعني دائما بيحاول إنه يحط سبب لارتكاب الجريمة، واحنا صرنا نتوقع كيف. وللأسف احنا احيانا صرنا نرددها. الآن انت بتيجي بتسأل سؤال في تقديره جدا مهم، في مسألة انه احنا طوال الوقت عاملين نفس الرتم، نتكلم عن الجوع بنفس الرتم، نتكلم عن الظروف اللي بتعيشها حتى منظمات العمل الإنساني بنفس الرتم، وبالتالي فعالية الناس معنا ما عادتش بنفس الحافزية اللي كانت مثلا في الفترة الأولى. يعني لاحظ تجويع الشمال في المرحلة الأولى رغم أنه أنا في تقديري أقل من الواقع الآن في غزة، ومع ذلك كان التفاعل الدولي معه وحتى الشعبي أكثر بكثير من الآن. السبب أنا في تقديري أنه إحنا عندنا إشكالية في الإعلام الإنساني كفلسطينيين، في تصدير قضيتنا، في تصدير الجوانب الإنسانية. أنا مش عارف إذا هي صح أو غلط صراحة، إنه إحنا على مدار الوقت بنحاول نظهر بطولتنا كفلسطينيين، بنحاولش نظهر وجعنا، وحتى إذا أظهرنا وجعنا بنحاول نظهره بنسق واحد، إنه والله في تجويع للفلسطيني. لكن تفاصيل هذه الجوع الصغيرة، يعني أنا أضرب لك مثال حتى أقرب المسألة للمشاهد. أنا أخوي محمد طبيب نساء وولادة في غزة، بداوم في 3 أماكن بسبب نقص الكوادر الطبية. فبصير في نقاش أحيانا، فبقول له والله يا محمد ما شاء الله، يعني على الأرقام اللي بتيجي إنه في نسبة حوامل عندنا في غزة 50,000 في ظل الحرب. فهو رد علي بغضب إنه لا، مش أنت أدهم اللي تحكي هيك، أنت يفترض أنت بتنقل صورة للعالم. الناس بتصدر هذا الرقم وبتاخده في إطار المزاح أحيانا، في إطار إظهار الفلسطيني البطل أو الفلسطيني اللي قاعد بتحدى الموت وينجب للحياة. هذه زاوية من المشهد. بس بقول لي يا أخو أنتم مش شايفين زوايا كثير في المشهد كثير مؤلمة وصعبة؟ فصرنا نحكي شو هي الزوايا. قال لي أنت مش شايف كم حالة بتجيني كل يوم ل نساء إجهاض، في حالات إجهاض؟ أنت بتشوفش كم امرأة ابتلد ما فيش قدرة إنه تطلع حليب طبيعي لرضيحة اللي عماله قاعد بيطلع من رحمها؟ أنت بتشوفش قديش اليوم أخواتنا في غزة وهن على
رأسنا والله، وأنا بوجه لهم التحية من هذا المكان، لأنه هن أمي وأختي وبنتي وكل هذول الناس. أنت بتشوفش احتياجاتهم الخاصة الشهرية اللي اليوم مفقودة من غزة، ما حد بيتكلم عن هذا. وإيش بنعكس هذا؟ أمراض سرطانات، خاصة سرطانات الرحم أو التهابات مزمنة قد تفقد المرأة القدرة على الإنجاب بعد ذلك. هذه كلها صور إحنا ما بنشوفها. هي صور من الألم اللي موجود اليوم في غزة. وبالتالي أخي أحمد الجوع بنفس الكيفية. الناس اليوم شايفة إنه الغزاوي بجوع، لكن هي أو والله إنه الغزاوي بموت من الجوع أو بموتش من الجوع. صار هذا هو الحد اللي بنتكلم عنه. أنا قبل فترة كنت في لقاء، فبسألني المذيع بقول لي أنا بس بدي أركز معك، أعطيني بالضبط كم واحد مات من الجوع. فبقول له إنه هاي المعضلة، إنه واحد لازم يعظم، وبعد ما يعظم خلص يدوب، وبعد ما يدوب خلص يموت. هاي اللي أنت مركز عليها. أنا والدي مريض ضغط، قبل فترة سقط في الشارع بسبب الجوع أو مترتبات الجوع. لأنه لما بتقول عن راجل عمره 65 سنة اليوم قدرته على أنه يهضم طعام بنوعيات مختلفة، هي مفروض هي خبز، عدس، فاصوليا، يعني هاي الشغلات اللي بتدخل لفترة زمنية بدون ما الجسم ياخد شغلات تانية هو محتاجها كمريض، طبيعي أنه يقع ويسقط. والله يا أخي أحمد اللي شاف والدي قبل 7 أكتوبر بشوفه الآن ما بيصدق أنه هو نفس الرجل. وهذول كل أبهاتنا في غزة زي هيك، كل أمهاتنا، كل إخواننا وأخواتنا زي هيك. وبالتالي الناس ترى زاوية واحدة، قديش ماتوا من الجوع؟ لا، قديش ماتوا أو قديش هم في طريق أنه قد يصلوا إلى مرحلة الموت لأسباب تتعلق بالجوع. الجلطات، قديش الأعداد اليوم الموجودة، المشاكل الكلى، أمراض الكلى بسبب تلوث المياه، قديش هي موجودة. قديش أنت بتتكلم عن سرطانات اليوم تنتشر في غزة. إحنا في عنا تقديرات بتقول إنه إذا في 56,000 شهيد هدول استشهدوا بسبب القتل المباشر، فتقريبا في نفس العدد توفوا بسبب الموت غير المباشر بسبب الاحتلال الإسرائيلي للأمراض المختلفة. أمراض الكلى أخي أحمد في غزة اليوم بسبب استهداف المنظومة الصحية، نصف عدد مرضى الكلى في غزة توفوا. وأنا بتوقع أنه في أعداد أكبر صارت على الطريق بسبب أزمة المياه وتلوث المياه. وبالتالي صور الجوع في غزة صور متعددة، لا تتعلق فقط بأنه الإنسان تناول وجبة أو ما تناولها. بس أنا ما بختزل بهذا النقاش، وأنا يعني أنا فاهم أنك أنت فاهم علي كمان، مش عم ترد علي، بس بحاول أنوه إنه هذا السؤال بيطلع من يعني طالع من مكانين، مش مكان أبرره. بس الفكرة تبعتي بالأساس إنه عشان توصل للناس طوال الوقت هو أصلا قاعد بتابع معك، وهو بالبدايات خاصة اجتهد الناس، يعني سواء في الخارج، خارج غزة الناس اجتهدت وانت شفت. صحيح. بتابعوا التفاصيل وصاروا بيعرفوا الشارع الفلاني والمنطقة الفلانية. بس في المرحلة اللي هو صار في الشك بأنه لازم إحنا ما نحكي أنه دخل اليوم شحنة مساعدات. وأنا صراحة حتى في نقاشات ما بينه وبين الصحفيين أنه جماعة ليه خايفين تحكوا أنه دخل ترك لحم اليوم؟ ترك لحم دخل على الشمال، مش هالقصة الكبيرة يعني. وبتعرف الخرق اللي صار عند الإعلاميين بالأساس لما الشباب اللي بتصور على تيك توك صاروا يعملوا حفلة فعليا، يعني حتى الحفلة على دخول اللحمة هي مشهد من مشاهد الجوع. صحيح. فرحتهم بدخول اللحمة هي مشهد من مشاهد الجوع. بس أنا نقاشي يعني من مكان مش بس الناس اللي برا، كمان في شيء انعكس على الناس اللي جوا اللي هي بتستفيد أو بتستقبل هذه الخدمات، بأنه صارت تعتقد أنه في حقائق مش مزبوطة أو في تفاصيل عمل غير دقيقة، وانفتح فعليا باب الشك أكتر، بالإضافة للعوامل اللي تفضلت فيها بداية هذا الحوار. فصار فعليا في شعور أكثر عند الناس كمان إنه هذا القطاع كله فاسد، وهذا القطاع كله بيشتغل لحاله. بتعرف في الزمانات كان النقاش على 10% ولا 20% للفلوس التشغيلية يعني. بس اليوم فعليا الناس فاقدة الثقة بالكامل. أنا بعتقد، بعرفش إذا يعني بتشاركني التفكير، بس جزء منه إنه صار في فجوة ما بين هذه المؤسسات خاصة المحلية أو العناوين المحلية بكيف بتقدم الواقع كما هو، أحيانا تبالغ، فصار في فجوة بين الناس وبين الحدث نفسه. وبنفس الوقت في فقدان للثقة بهاي الكيانات كلها، لأنه في فقدان ثقة بكل ما هو فلسطيني اليوم. أصلا فيش أي مؤسسة فلسطينية. والنقطة الثالثة كيف تفضلت، مهما قدمت أنت رح يضل دائما ناقص، فهو شاعر فعليا أنك أنت سرقته. نعم.
شوف خلينا نجزئها عشان توصل للناس. أنا حعالجها نقطة نسينا من الناس هلا أنا وياك عم نحكي. حعالجها نقطة حتى تصل حتى للمتابع بشكل بسيط. أولا أنا متفق معك في مسألة إنه إحنا ما عندنا منظومة إعلام إنساني بتابع كل التفاصيل بشكل دقيق. يعني أنا أقول لك، أضرب مثال، في فترة التهدئة كنا نقول يا جماعة إحنا في موضوع إدخال 600 شاحنة، الإسرائيلي يحرص يوميا على أنه يدخل 600 شاحنة، لكن هل 600 شاحنة كانت احتياج حقيقي لغزة في كليتها؟ ما كانتش هيك. مثلا كان في اتفاق ضمن البروتوكول الإنساني على أنه إحنا بدنا ندخل 200 ألف خيمة، ندخل 60 ألف كرفان. الإسرائيلي صار يدخل لنا الأكل والشرب ويمنع إدخال الخيم ويمنع إدخال الكرفانات. فصرنا إحنا، أتكلم هنا عن الإعلام الفلسطيني، أركز أنه بدخل 600 شاحنة وأنسى في التفاصيل احتياجاتي وأولوياتي اللي هي مطلوب أنه هو يدخل لي إياها. فإحنا عندنا مشكلة حقيقة في الإعلام الإنساني، عندنا غياب لمركز عمليات إعلامي إنساني حقيقي بيقدر يعطي للناس هاي المعلومات اللي أنا قلت لك إياها. شوف، كل ما يثار اليوم على السوشيال ميديا، كل ما يثار على الإعلام له إجابات، كله، وإجابات مقنعة جدا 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 لأهل الاختصاص ولمن يسمعها إذا كان منصف في الرأي. لكن المشكلة تقديمها للناس إحنا عندنا في فشل، عشان إحنا نكون منصفين. المسألة الثانية في ما يتعلق بأنه والله دخل أو ما دخلش، في بعض الناس عندها ثقافة أنه بتحب تاخد وبتحب تخبي. أنا مثلا صار معي موقف شخصي في الزمانات مع أحد اللي هم الناس اللي مكفولين عنا. كنت أنا في لجنة زكاة دير البلح ومكفولين عنا كأيتام، فالكفيل طلب أنه بدي يتواصل مع الناس مباشرة، وهاي الجمعيات ما بتفضلها التواصل المباشر حتى ما يصير في نوع من الإزعاج. فأعطينا الرقم وقلنا له تواصل، فتواصل مع العائلة المكفولة اللي بتسلم كل شهر كفالة اليتيم. أنا فلان الفلاني، أنا كفلكم من خلال كذا، إن شاء الله بتصلكم كفالة. قال لا والله ما بتصلنا. والله هاي قصة حصلت معي أنا شخصيا. فالراجل اتصل بقول لي يعني أخذها ما تصلش الكفالة للناس. فأقول له يا راجل، يعني أنا معطيك رقمهم وأنا بوصلهم مش الكفالة، أو أنا كنت أصلا أوريدي مسافر، فالشباب اللي في المكتب اللجنة هم اللي بيسلموا. فبقول له يعني مستحيل، هاي بالعقل مستحيل، خليني أشوف أفحص وين المسألة. فبعت شاب قلت لهم روحوا زوروا الناس وافهموا وش القصة. فدخلوا على الأخت قالوا له يا عمي أنت اتصل عليك فلان الفلاني، يعني أنت بتقولي له بتستلمش الكفالة، طب أنت لسه أول امبارح مستلمة من عنا وهي توقيعك. فبتقول له هو منكم؟ أنا فكرت بقصدكوش، يعني بقصد حدا ثاني. فطبعا عالجنا الأمر، اتصلنا بالراجل فيديو، شاف الأخوت وشاف اليتيم وعالجت هي المسألة واعتذرت وكذا. في للأسف جزء من الناس بحب ياخذ، بحبش يقول إنه أخذ، وهذا حقيقة للأسف موجودة. في ناس تعتقد إنه منظومة العمل الخيري في غزة تعني إسناد الحكومة في غزة. لا نقولها هيك بصراحة، اللي هي تعني إسناد المقاومة في غزة أو إسناد حركة حماس في غزة. هذا موجود في ثقافة جزء كبير من الناس. خصوم هذا التنظيم السياسي يرى بأنه هدم هذه المنظومة مصلحة له، وبالتالي بيتم استهدافه. وإلا ما مبرر أنه سلطة النقد تغلق التابعة للسلطة إغلاق حسابات الجمعيات الخيرية وعدم تسهيل عملها من بداية الحرب إلى اليوم. الحملات المنظمة اللي بتستهدف مؤسسات العمل الخيري. طب أنا بدي أضرب مثال حي آخر أخي أحمد. إحنا من 7 أكتوبر إلى اليوم لا في حكومة في غزة، بمعنى ما في حكومة بتشتغل، ما في رواتب، ما في قطاع خاص. الناس كيف عايشة؟ هذا سؤال كبير. مش كل الناس عندها ناس برا بتبعت لها فلوس. الناس كيف عايشة؟ عايشة من خلال العمل الخيري. آلاف الفيديوهات الموجودة، آلاف الفيديوهات عمليا على مواقع التواصل الاجتماعي للتكيات الخيرية للمساعدات. طب بدك تيجي بعض الناس بقول لك والله هدول بوزعوا على جماعتهم. هاي كلمة موجودة عند كثير من الناس للأسف الشديد. طب أنت اليوم أخي أحمد بدك تروح تشتغل في مخيم، توزع في مخيم سلال غذائية، أنت بتقدر تدخل على مخيم فيه 200 عائلة. طبعا المخيمات تشكلت بشكل عشوائي، الناس نزحت وقعدت جنب بعض. أنت بتقدر بالعقل والمنطق اليوم إنه أنت تروح توزع 5 كراتين وتترك باقي المخيم؟ والله بكسروك الناس. عرفت علي؟ وبالتالي في عدم إنصاف للمؤسسات العمل الخيري، في عدم إنصاف. برضو أنا بدي أقول شغلة تانية عشان أكون أنا دقيق في الإجابات. ما في عمل في الوضع الطبيعي هو 100%.
يعني في وقت السلم والراحة والرقابة الحكومية والمؤسساتية ما في عمل 100%. فما بالك لما يكون في عمل في فترة الحروب؟ ما بالك وعمل في هذا المستوى العالي من التحديات اللي انت بتواجهها. طيب انت اليوم لما تيجي تطلع على شكل ادخال المساعدات من الخارج الى غزة، والله تفاصيلها لو يطلع عليها الناس، انا فقط لحساسية الدول اللي انت مضطر انك تضلك برضو تشتغل من خلالها، لو تطلع على كثير من التفاصيل راح تصاب بصدمة. لكن انت مضطر ان تعمل ببعض الاجراءات اللي فيها عدم مهنية، خلينا نقولها بهذا الشكل، حتى تستطيع أن تسهل دخول هذه المساعدات للناس إلى غزة. لكن السؤال الكبير اللي أنا بقول لك إياه، حتى نكون منصفين لمنظومة العمل الخيري، يجب أن ننظر إلى مشهدين. مشهد ما قبل 2 مارس لما كانت المؤسسات بتشتغل بشكل خلينا نقول شبه طبيعي في فترة التهدئة على وجه التحديد، وفترة ما بعد 2 مارس لما منع إدخال المساعدات. هاي الفترة كيف وهاي الفترة كيف. مستحيل الناس تضل بوضع طبيعي دون أن يكون هناك منظومة عمل خيري تعمل. اليوم هل هذه المنظومة في إلها مركزية بتنسق معها وبتشتغل معها بشكل لا غير موجود؟ أنت بتتكلم عن فترة حرب، عفوا في الكلمة. أنا اشتغلت في أكثر من 10 دول في العالم في مجال الإغاثة في فترات الطوارئ، في السودان، في كينيا، في الصومال، في المغرب، في زلزال تركيا وسوريا، في لبنان، في فترة انفجار المرفأ. الطبيعي انه في حالات الطوارئ بصير عندك كثير من الارباك في طبيعة عملك، لانه ما ببطل العمل الطبيعي اللي انت بتشتغل عليه، وبتتغير عندك الاولويات. اليوم احنا شو اولويتنا في غزة كمؤسسات عمل خيري؟ اولويتنا انقاذ الحياة، هذا هو العنوان الكبير. كثير من الشغلات ما بتقدر المؤسسات تنفذها او ما بتركز انها تنفذها، مثلا زي قطاع التعليم، التركيز مثلا عن قطاع بدرجة أقل قطاع الصحة مثلا. لكن أغلب المؤسسات اليوم تلاقيها بتركز على التكيات، تلاقيها بتركز على المساعدات الغذائية بتاعت. طيب جزء كبير من الناس للأسف لأنه ما بيصلوا، لأنه أصلا المنظمات ما عندها قدرة تصل لكل الناس 100%. أنت اليوم منظمة الأونروا كانت بتحتاج إلى شهر تقريبا من الإدخال المنتظم لشاحنات الطحين عشان تقدر توزع على الناس كل واحد كيس طحين، على كل عائلة كيس طحين. وهاي الأونروا اللي بتدعمها دول. فكيف لما تيجي أنت تتكلم على منظمات خيرية صغيرة، مش صغيرة بمعنى أنه والله قدراتها صغيرة، لا، هي حقيقة قدراتها على أنها توفر لكل الناس في غزة مستحيل. وهنا أنا إذا في دعوة كمان حتى لأهلنا في غزة، لابد أن نكون منصفين عشان نقدر برضو كمان إحنا كعاملين في القطاع الخيري ما يصير في أي إساءة لمنظومة العمل الخيري. لابد أن يكون هناك نوع من الإنصاف. اليوم أنت منفعش تيجي تدخل على صفحات. طيب قبل فترة توزع بشكل منتظم من الهيئة الخيرية الهاشمية، توزعت مجموعة من الطرود الغذائية، تمام؟ وطلع مجموعة من صناع المحتوى اللي استلموا هذا الطرود وعرضوه على التيك توك إنه والله استلمنا وكانت ممتازة وهي محتوياتها بشكل ممتاز. على صفحة الهيئة نزلوا تقرير إنه إحنا دخلنا إلى غزة أعتقد 2 أو 3 وتم توزيعها. أنا رصدت هذا الحال، أنا جبته فقط كنموذج. 90% من التعليقات بيقولوا ما شفناش إشي. 90% من التعليقات بيقولوا إنه هاي بتصلش. تمام؟ طب هي وين توزعت أحمد؟ عفوا، هي دخلت إلى غزة وهي توزعت في غزة، ما توزعت في المريخ. إذا أنت ما استلمت معنى الكلام إنها ما توزعت، كمان إحنا لازم كفلسطينيين ننصف الناس اللي بتشتغل. الناس إلها بتشتغل من 7 أكتوبر إلى اليوم، العاملين في القطاع الخيري. والله أنا ليس دفاعا، ولكن هذه حقيقة لإنصاف الناس. الناس بتشتغل 24 ساعة. تأمين الموارد المالية مش سهل، إدخال المساعدات مش سهل، التعقيدات الأمنية، لأنه اليوم الإسرائيلي شغال على استهداف منظومة العمل الخيري، وبيعتبر أنه منظومة العمل الخيري وتعزيز صمود الناس في غزة، وهذا شيء طبعا غريب في العالم، ولكن هي العالم الظالم بيعتبره جزء من منظومة دعم الإرهاب في غزة، وبيلاحق المؤسسات الخيرية. ويمكن أنا أزعم أنه 90% من المنظمات الخيرية اللي اشتغلت في غزة تعرضت لرقابة وأسئلة وتفتيش خلال الفترة الماضية. هذا الناس ما بتشوفه، ومع ذلك الناس بتشتغل والناس بتعطي والناس بتنفق. مش معقول أنت تكون ناس قاعدة بتدخل هاي المساعدة إلى غزة وتيجي أنت تطلع مثلا في تعليقات الناس والله ما شفنا حاجة.
والله ما وصلنا ولا شيء. يعني إذا ما وصلك وصل لغيرك، بس يقينا اللي دخل غزة ما توزع في المريخ. بيجي بقول لك بعض الناس انباع في السوق، وطبعا هاي واحدة من أكبر الافتراءات اللي أنا بعتبرها على منظمات العمل الخيري. هي واحدة من الادعاءات اللي موجودة. أنا بدي أجاوبك عليها. أنا لما نتصل عند أهلي كرتونة مساعدات، أنا أحكي لك من واقع، أنا بن غزة وعايش وأهلي موجودين وبشوف كل شيء. أنا لما بصل لأمي 5 أكياس مثلا مكرونة، هذا سلوك إحنا بنمارسه في بيتنا، يعني بديش أتكلم عن الناس، وهذا سلوك يمارس عند كل الناس. ولما أمي بتستلم أو أبويا، يعني عائلة والدي وإخواني بيستلموا كل واحد كيس أو كيسين طحين في فترة ما كانت الأونروا بتوزع. طيب في المقابل إحنا بدهم الأهل بدهم علاج، الأهل بدهم يعبوا جرة غاز. طيب هذا سلوك عند كل الناس بالعمل في غزة. شو اللي بصير أحمد؟ تاخذ الوالدة كم كيس طحين، إحنا طلع إلنا والأخواني قول 4 أكياس طحين، تمام؟ تاخذ الوالدة أو الوالد أو أخويا بياخذ منهن كيس أو 2 وبنزلهم على السوق، بروح ببيعهم. فبيجوا الناس بيشترون، شو عليها شعار إيش؟ الأونروا. مش الأونروا اللي باعت، أخوي اللي باع. بياخذ هاي الفلوس بروح بيشتري فيهم علاج للوالد، أو بيشتري فيهم جرة غاز، أو بيشتري شيء ما بتقدمه مؤسسات العمل الخيري. عرفت علي؟ وبالتالي اليوم الناس في السوق، اللي موجود في السوق هو أقرب لفكرة المقايضة. أنا ببيعك علبة لحمة عندي وبروح بشتري فيها كيلو ملح. أما إنه المؤسسات الخيرية بتدخل المساعدات وبتروح بتنزلها على السوق، أنا أزعم إنه هذا الكلام ليس دقيقا بنسبة تتجاوز 90%. أنا متفق معك، بس بفكر فيه له شق تاني فعليا. نعم. اللي موجود اللي هو في البداية هون تضارب الروايات. بتعرف في المرحلة الأولى كان في سرقة مساعدات 100%، وإحنا أنكرنا في نعم. الإعلام، ما حدا كان بده يحكي على سرقة المساعدات. صحيح. وكان بيتم تغليفها حتى بقصص رومانسية وجميلة، بأنه واحد دخل على حدا وانظروا إلى الناس الجوعانة اللي بتسرق التركات. تبين أنه كل الصور هي ذاتها أبو شباب وجر، يعني نعم. نموذجا على مستوى النماذج. أنا في البدايات كنت بسأل إنه كيف عن الخيمة هاي $250 وهاي خيمة $300 وهاي الخيمة كذا. قيل لي، يعني أنا لما وصلني هذا الادعاء دورت عليه وفحصته، قيل لي في حينها إنه لأنه في حرامية سرقوا أصلا المساعدات وهي داخلة، بعدين صارت تنباع. فأنا بفكر مثلك باللي أنت بتقول إنه في جانب من القصة، بس أنا ما بعتقد إنه الرواية الكبيرة اللي نضجت هي نتيجة إنه أم فلان أو أبو فلان يخلي لك إياهم هم فعليا باعوا أو قايدوا، بقدر ما إنه كان في مشهد في الأساس تم التغاضي عنه بسرقة المساعدات المنظمة فعليا بشكل أساسي، واللي خلت فعليا هذا المظهر يكون أنت بتروح تشتري علبة وبتشتري خيمة مكتوب عليها بدعم من دولة الإمارات ودولة قطر وكذا بهذا الشكل الواضح. يعني كويس انك تكلمت في هذا الموضوع عشان انا عندي اجابه واضحه عليه. اول حاجه موضوع السرقات اللي او عمليه السطو اللي كانت بتتم في بدايه الحرب ما كانتش على نطاق واسع، عشان بس احنا نكون دقيقين في النقل. يعني مثلا كان بدخل 10 شاحنات او 20 شاحنه بتنسرق شاحنه، تمام؟ يعني هذا حقيقه. ثم حديثا تم تنظيم اللي هو فكره العصابات، اللي هي عصابه ابو شباب على وجه التحديد، اللي هم شغالين قطاع طرق. قبل ذلك أنا في تقديري لم يكن ناضج عند الإسرائيلي فكرة هاي العصابات. لما بلشت تصير هاي المجموعات، الإسرائيلي التقطها وبلش يشتغل عليها وبلش يدخل عملاء لتنظيمها إلى حد ما. أكثر من ذلك في بداية الحرب كانوا اللي بيسرقوا البيوت بعد القصف أو بيسرقوا المناطق المخلاة، كان الإسرائيلي يكتب لهم إنه ابعتوا على صفحة المنسق الوقت اللي بدك تروح تسرق فيه البيت وإحنا ما بنستهدفك. هذا كان موجود، لكن ما كانت السرقة أخي أحمد على نطاق واسع. إحنا من بعد التهدئة تقريبا وفي الفترة الأخيرة صار عملية السطو على كل المساعدات اللي بتدخل. يعني مثلا منظمة الصحة الغذاء العالمي بدها تدخل مثلا 10 شاحنات، يتم السطو على 10 شاحنات. مو هسه ما في رادع أدهم، بس في البداية كان في شرطة إلى حد ما، كان في حضور أمني، وبالتالي كانت السرقات أقل. إذا بدي أقول إنه في عملية سرقات، وبرضه بديش أغفل إنه في جزء فعلا هو جائع، يعني ما بدي أغفل هذا الجانب. لكن عملية البيع، أنا بدي أتكلم على مسألة الخيام. وين الإشكال؟ وجميل هذا السؤال. إحنا في عنا إشكالية من بداية الحرب إلى اليوم، إنه أنا لا عندي ولا عندي قدرة، لا عندي، مش موجود، وما عندي قدرة أعمله. ما عندي غرفة عمليات تدير الحالة الإنسانية في غزة. فشو اللي كان بيصير عند الناس؟
اليوم بستلم خيمة، تمام، بستلمها من مين؟ مثلا نقول الخيمة القطرية من جمعية سين. نفس الشخص ممكن بكرة يروح على الجمعية صاد وياخد خيمة تحت بند انه نازح. ما في حدا بيسجل مخيمات، ما عندي مخيمات نظامية، ما عندي المؤسسات اللي بتيجي بتوزع ما بتوزع بناء على كشوفات، ما عندي معرفة مين اللي نزح وين نزح. طب هو اليوم نازح غرب رفح، بكرة بنزح على المواصف خان يونس، بعد بكرة بيجي على دير البلح، تمام، هو نفس الشخص بتلقى. طب بعض الأشخاص اللي استلموا خيم أنا أعرفهم بشكل شخصي، يعني أنا بدي أتكلم لك عن تجارب شخصية لأن أنا منخرط في هذا الأعمال. أخذ خيمة ولا متأكد أنه أخذ خيمة، تاني يوم بتكلم أنا وياه بالفيديو، فعامل أو بعدها بكم من يوم يعني بالله هو عامل جايب خشب وجايب نايلون. في المرحلة الأولى كان موجود في غزة النايلون الشفاف الأبيض. فبقول له أبو خالد إيش وين الخيمة اللي استلمتها؟ اللي هو بقول لي والله بيني وبينك ما هاي الخيمة بتجيب $500 وهدول الخشبات مع النايلون كلفني 1000 شيكل، فوالله بعتها وشريت النايلون، عملت هاي الخيمة والباقي تصرفنا فيه ما الوضع صعب. أنا اليوم كادم شو بدي أقول له؟ قلت الله يعينك، الناس بتشتغل على تدبير حالها. فبرجع بقول لك هل بتقتنع؟ أنا فاهم، خليني أقول لك بس في عناوين أنت كنت فعليا في، أنا فاهم اللي أنت بتقوله، ممكن تشتري من شخص عفوا بمرحلة ما كان في عناوين أنت بتشتري منها خيم، اللي هو فعليا في شاحنة خيم دخلت انسرقت، أو في شاحنة نعم مساعدات دخلت أنا أحمد وانسرق وتحول في عنوان لإلها. لا أنا ما بنكر إنه هاي الحالات، بس أنا ما بتكلم إنه هاي على نطاق واسع يعني. لا مش بالضرورة على في الآخر حال أحمد صحيح. عشان بس عشان كمان الناس لما تسمع شاحنة بتنصدم. عشان أعطيك معلومة برضو كمان، هاي كمان نقولها للجمهور. صدمني أكتر. شاحنة الخيم كم خيمة بتحمل؟ 155 خيمة في الشتاء، 155 خيمة في الصيف تقريبا بتوصل 180 خيمة، لها علاقة اللي هو درجات الحرارة. هاي حقيقة. فهو لما يعني حتى لو أجا سطى وسرق شاحنة فهو ما راح يسرق 10,000 ولا 20,000. لا، الناس برضو كمان قاعدة في خيام وقاعدة في مخيمات، وإحنا هذا كمان برضو إحنا بنشوفه وبنتابعه. يعني في بعض المخيمات اللي هي بلشت تقريبا في آخر فترة رفح، يعني يمكن شهر إبريل 2024 وما بعدها، صار في محاولات لتنظيم المخيمات، وصارت في فترة التهدئة إذا بتتذكر الناس استلمت الخيم ووقعت. يعني في عندي المؤسسات الخيرية هاي أنا مطلع عليه، يعني عرفت علي، الناس موقعة أنه هي فعلا استلمت خيام، في توثيق للناس وهي بتستلم خيامها، وفي توثيق عند المؤسسات. شوف أخي أحمد، يمكن هاي أنا بعتبرها من إيجابيات وسلبيات التوثيق. بعض الناس بيجي بيقول لك يا عمي ليش المؤسسات الخيرية بدها تذل الناس، وليش قاعدة بتوثق، وليش بتنشر، وليش بتعمل. طيب إذا ما وثقت بصير ما في إشي بصل، إذا وثقت ليش وثقتوا أنتم بتهينوا كرامة الناس. بس للأمانة أنا بحب أحمد أكون واقعي وأكون منصف. اليوم أنا باجي بطلع على مشهد عام، أنا بطلع على مشهد عام. أقول لك أنا الصبح كنت في إحدى المؤسسات، بيحكي معي مدير المؤسسة، قال لي بدي أناقشك في هذا الموضوع. قال الآن جديد بيصير حكي مع بعض المنظمات إنه إحنا نرسل المساعدات من خلال هاي المنظمات إلى غزة، اللي بلشت تدخل مؤخرا آخر أسبوع صار في إدخال لبعض الشاحنات اللي بيتم عليهن عملية السطو هاي اللي بتتم. والمؤسسات بيحكوا معنا ندخل، ولكن إحنا ما بنضمن لكم عملية التوزيع، يعني ممكن يتم السطو عليها. فأنت إيش رأيك؟ الراجل متصل علي لأننا من غزة، بياخد رأيي إنه إحنا نسلم هاي الشاحنات، نجيب هاي المساعدات ونسلمها، ولما تدخل غزة الله أعلم ممكن تصل وتتوزع بشكل طبيعي، ممكن تنسرق. قال لي إيش الرأي عندك أدهم؟ قلت له أنا بقول لك دخلها، ابعت. اللي هو بقول لي طب وإذا انسرقت؟ قلت له يا عمي خليها تدخل غزة، ما الكل جوعان يعني. الله يفتح عليك، خلينا نكسر حاجز. اليوم أنا إذا بقدر أدخل 1000 شاحنة وينسرقني يا عمي، ببطل حقي كيس الطحين $800، برجع لوضعية طبيعية. فأنت أخي أحمد في مجموعة كبيرة جدا من التحديات، ما بنفع ناخد جزء من المشهد ونغفل الجزء الأكبر. هدول الناس اللي بيشتغلوا في العمل الإغاثي وفي العمل الخيري، وبرجع بقول لك ما في عمل أنا إذا بدي أعطي للناس نسبة، أنا بقول إحنا 80% في عنا نجاح. حتقول لي طيب وال20%؟ حقول لك أنا ما راح أركز مع ال20% طالما أنا قاعد بحقق ال80.
هلا في ناس فاسدة ممكن تلاقي، في ناس تجار حروب ممكن تلاقي، في ناس ممكن يستغل الظرف العام وتعاطف العالم معنا ويروح يعمل حسابات شخصية ويستفيد هو بشكل شخصي، نعم ممكن تلاقي. لكن اليوم هذا مجموعه من الكل مش ماخذ هامش أكثر من 20%. فأنا ما بنفع أقتل منظومة عمل كاملة، لأنه والله في بعض الناس اللي بيحاول يدخل من خلال هذه المنظومة حتى يسيل كل المنظومة. ولو رجعت أحمد وركزت حتلاقي أنه معظم هدول الناس هم أفراد وليسوا مؤسسات. ولذلك إحنا دائما بنقول للناس وبننصح، يا عمي أعطوا للمؤسسات. في مؤسسات اليوم عناوين، في مؤسسات اليوم موثوقة. إذا أنت مش قادر تثق بهذه الناس، أنت حاول تتعرف على حدا في غزة وحط هذا الحدا في راسك، قول هذا مشروعي. يعني أنا اليوم مثلا كأدهم مين بستهدف بشكل شخصي مش العمل؟ أنا بستهدف عائلتي، أبوي، أمي، أخوي، خالي، عمتي، باللي بقدر عليه. لأن أنا بثق 100% أن هذول الناس محتاجين، وهذول في دائرة الأقربون أولى بالمعروف، هذول الدائرة الأقرب. لو كل واحد فينا قدر يصل لحدا، واتوقع اليوم في عصر السوشيال ميديا على الأقل كل واحد فينا في العالم عنده صديق في غزة. يا سيدي اعمل هذا الصديق مشروعك، ساعد هذا الصديق. إذا أنت والله واصل لمرحلة ألا تثق مثلا بالمؤسسات أو غيره، ساعد هذا الشخص. صدقني غير يتغير حال الناس، لأنه أنت ما بتتكلم عن مجتمع كبير، أنت بتتكلم عن حوالي 350 ألف ل 400 ألف أسرة في غزة. يعني هي مجمل عوائل غزة. لو إحنا والله قدرنا نعمل توأمة مع 400 ألف أسرة في العالم، سنكفي أهل غزة كل احتياجاتهم بإذن الله عز وجل. تفضل اشرب لك شوية مي. تعرف احنا من حدة النقاش والقصة على قد ما هي آنية والواحد بغلي عليها، وشاعر انه في، يعني شاعر انه في قطاع مظلوم بالكامل في غزة. هذا حسيته بالاول، وبالمناسبة هذا غاية الحلقة هاي. نعم. يعني بالاساس بس بدي، بتعرف احنا بتقارب نتعرف على الضيف من كله. تفضل عرفنا على حالك كما تحب بعد كل هذا بعد كل اللي عملته فيه يعني بعد ساعة ونص صرت أعرف. الله يسعدك أحمد. أول حاجة أنا سعيد إني والله موجود معك في هذه الحلقة. وبالعكس أنا هاي النقاشات بعض الناس أحيانا بتحاول تهرب منها، لكن الحقيقة هي مهمة جدا. وأنا بقول للناس إحنا مش لازم نهرب من الحقيقة. الحقيقة إنه في جهد كبير يبذل وفي عمل كبير يبذل. ما في حاجة اسمها 100% صح. دائما في اجتهادات، احنا في النهايه بشر نجتهد، لكن احنا نعذر الله عز وجل انه احنا من 7 اكتوبر، انا بتكلم على الصعيد الشخصي وكثير من الناس اللي انا بعرفهم مثلي، من 7 اكتوبر الى اليوم احنا 24 ساعه في 7 ايام في الاسبوع عندنا جهد بفضل الله عز وجل لغزه. انا افخر بذلك على الصعيد الشخصي. الحمد لله انه انا في هذه المعركه وفي هذه الحرب وفي هذا الموطن ان شاء الله رب العالمين انا اقف بين يدي الله عز وجل مطمئنا اني ما خذلت اهلي بمجال عملي واللي بقدر عليه، سواء في وانا ماخذ تضادين سواء في السلك النشاط الاعلامي ومعركه الوعي اللي انا بحبها، او في مجال عملي وانا بقدم فيها استشارات لعدد من المنظمات الخيريه اللي بفضل الله عز وجل انا بشتغل فيها وبتابع معهم وبنزل على الميدان وبشوف يعني بشوف الشيء بعيني، مش حدا بينقل لي. اما مين انا، سبحان الله احمد، انا بحب اعرف نفسي مع قضيتي. أنا ولدت عام 87 في شهر 11 قبل شهر من الانتفاضة الفلسطينية الأولى. واسمي الكامل أدهم إبراهيم حسن أبو سلمية من قرية الجورة قضاء عسقلان. وأنا أفخر طبعا بهذه القرية اللي منها ابن حجر العسقلاني ومنها الشيخ أحمد ياسين ومنها شخصيات عظيمة من عظماء شعبنا الفلسطيني اللي قدموا بفضل الله عز وجل. ولدت في عام 87 قبل شهر من الانتفاضة، وعشت المرحلة الأولى من حياتي تقريبا أول 6 سنوات من عمر الانتفاضة الفلسطينية الأولى. وعشت حقيقة رغم صغر السن ورغم طفولتي المبكرة إلا أني ما زلت أذكر مقتطفات على صغرها من حياتي وأنا طفل، من بينها استقبالنا للمبعدين بعد ما رجعوا من مرج الزهور عام 93. أنا أذكر جيدا جارنا كان الدكتور الله يمسيكم ومسيه بالخير وربنا يحفظه إن شاء الله، دكتور أحمد النقلة محاضر في الجامعة الإسلامية، كان أحد العائدين. أذكر جيدا كل المشهد اللي كان موجود. وأذكر وأنا في عمر 5 سنوات أيضا أذكر جيدا الجندي الإسرائيلي اللي ضربني كف على باب البيت. فعشت أول تقريبا 6 سنوات من حياتي في ظل هذه الانتفاضة الفلسطينية الأولى. والدي رجل بسيط
يعمل في مجال المقاولات. أمي ربة منزل. لدي 3 من الإخوة غيري و3 من الأخوات الحمد لله رب العالمين. متزوج وعندي 6 من الأبناء الحمد لله. ثم المحطة الثانية من حياتي كانت بعد 93، وسأذكر منها مشهدين من 93 إلى عام 2000، لأنه هي ما بعد اتفاقية أوسلو، أو 3 مشاهد. المشهد الأول عندما عادت السلطة إلى غزة. أنا بذكر جيدا الوالد أخذني ورحنا شرينا العلم الفلسطيني، ووقفنا على دوار البلد عندنا في دير البلح أمام مركز الشرطة، ورفعنا العلم الفلسطيني لاستقبال العائدين من قوات السلطة الفلسطينية ومنظمة التحرير من الخارج. والمشهد الثاني اللي أذكره بألم ووجع كان تقريبا عام 97. كان عمري 10 سنوات تقريبا، لما جاء بيل كلينتون إلى غزة. كان الرئيس الأمريكي هو زوجته جاءوا إلى المجلس التشريعي، وكطفل لم أكن أعرف أنهم جايين للمجلس التشريعي حتى يغيروا ميثاق منظمة التحرير ويرفعوا منه مسألة المقاومة والكفاح المسلح وغيره. وأخرجنا من المدارس في ذلك الوقت ورفعنا العلم الفلسطيني والعلم الأمريكي، لأنه بده يمر الرئيس من أمامنا ثم مر بالطائرة من فوقنا. وروحت حكيت للوالدة اللي أنا والله بحييها وأقبلها، والدتي، لأن هي رافقتني طول الفترة. كان والدي بيشتغل يعني أغلب الوقت بالشغل، بس كانت الوالدة هي أحد الأسرار في بناء شخصيتي. روحت بقول لها يعني وقفونا في الشمس ساعتين، في الآخر مر من فوقينا. ثم أدركت في محطة متقدمة أنه هذا هو العلو الأمريكي أمام بساطتنا إحنا الفلسطينيين، وسذاجة من وقع على اتفاقية أوسلو في ذلك الوقت. لأنه أنا ما بسمي اتفاقية أوسلو بالمناسبة خيانة، أنا بسميها كانت اجتهاد في غير محله من أناس كانوا يعتقدوا أنه السلام ممكن مع هؤلاء الناس، وتم إقناعهم بهذا الأمر. وهذا نقاش طويل، لأن البعض بيحب يسميها خيانة كذا. أنا أقول أن هذا في النهاية اجتهاد غير موفق، ربما عبث به بعض المتعاونين مع الاحتلال الإسرائيلي. لكن أزعم أن ياسر عرفات على الأقل لم يكن شخصيا متورطا في أنه يريد أن يصل بالحالة الفلسطينية إلى ما وصلت عليه بعد اتفاقية أوسلو، هذا على أقل تقدير. المحطة الثالثة في هذا العمر كانت انتفاضة النفق في 97 أو 96. هاي المرحلة مظلومة أدهم. نعم مظلوم كثير. مرحلة يعني شو أثرت فينا هذه الصور؟ هي صقلت شخصيتنا عمليا لمن لم ينتبه. على الأقل أنا أقول لك إحنا سياسيا أثر. أنا حضرت جنازة يحيى عياش رحمة الله عليه في 96 رغم أنه كنا طفل. انتفاضة النفق استشهد عندنا جارنا من دار الحواجري، نسيت اسمه والله الآن، الله يرحمه ويتقبله. كان واحد من 3 استشهدوا عندنا في دير البلح. وكانت بتعرف الشهيد في ذلك الوقت يعني شهيد، يعني جنازة مهيبة وشيء عظيم يعني في هذا الموضوع. محطة النفق أنا في تقديري كانت واحدة من المحطات اللي لابد أن نقف أمامها، لأنه إحنا كنا مدين إيدينا ورجلينا للسلام، وكنا متنازلين عن الميثاق أو عن أجزاء واسعة من ميثاق منظمة التحرير في هذا الوقت. ومع ذلك هي السلوك الإسرائيلي. هذا ليش أنا بدي أقول هذه المحطة مهمة أحمد بالنسبة لي في تاريخي وبالنسبة لتاريخنا الفلسطيني، لأنه اليوم إحنا نتهم ما بعد 7 أكتوبر إنه يعني إحنا كنا قاب قوسين أو أدنى من السلام، والدول كانت بدها تطبع، وإنتوا الفلسطينيين رحتوا عملتوا هالعملية. طب ما إحنا قدمنا كل شيء. وإذا بتتذكروا لما كانوا يقولون لنا بنخلي غزة سنغافورة، فاكر هذه المصطلحات. لحد ما أجت سنة 2000. في سنة 2000 في شهر 6 قبل الانتفاضة ب3 شهور الله عز وجل أكرمني لأول مرة أزور القدس. هي أول مرة وآخر مرة يعني، مع الوالد رحنا صلينا الفجر، وذاكر تفاصيل ذلك اليوم الجميل جدا. وروحنا كعك القدس معنا على غزة. وحتى جاءت الانتفاضة، وهاي كانت محطة ثالثة في الحياة. محطة أولى كانت انتفاضة، محطة ثانية كان في أوهام سلام وأنه إحنا في عنا دولة، ثم استيقظنا فجأة مع بداية مرحلة المراهقة أنه لا في دولة ولا. وفي هذه الفترة تقريبا كانت شخصيتي أنا قاعدة بتتكون، لأني برضو شفت هذا مقلب الاحتلال على المقلب الآخر. شفت برضو اعتقالات السلطة لعناصر حماس والجهاد الإسلامي على الأقل في منطقتنا وفي مربعنا. وكنت أسأل الناس، لدرجة أني أذكر جيدا جارنا لما كان بحفر جورة وبخبي كتب
تربوية كانت لحركة حماس في ذلك الوقت. فكنت بسأله، كان مدرس في المدرسة، فبقول له أستاذ ليش يعني ليش بتحفر، إيش الفكرة أنك بتحفر جورة وبتحط قاعد كتب؟ فقال لي أهم شيء ما تقولش لحدا، بس بعدين حقول لك. وشاءت الأقدار بعد والله يمكن حوالي 10 سنوات إنه حفرنا الجورة وطلعنا الكتب. طبعا كانت شوي يعني المي رطوبة عاملة فيها عمايلها، ولكن أذكر كان منها كتب لفتح يكن، الرقائق، العوائق، هاي يعني هاي الكتب في هذا الموضوع. فبدأت بدأت الانتفاضة، وكنت في المرحلة الإعدادية، وكنت الحمد لله من أوائل أولاد جيلي اللي بيطلعوا على مستوطنة كفار دروم، وكنت مواظب أروح على المستوطنة. وكان البرنامج شبه اليومي إنه بنروح على المدرسة، بعدين بيجوا الأكبر منا تعين المرحلة الثانوية بولعوا عجال، بنطلع من المدرسة. طبعا هو هذا أهم شغلة، إنه أنت تطلع من المدرسة يعني قبل ما تقاوم في ذلك العمر كطفل، ونروح نولع الكوشوك ونطبش إحجار. لكن أحمد في محطة مهمة في ذلك الوقت، لأنه تكلمت أنا والوالدة فيها، إنه يما إحنا بنروح بنطبش إحجار بس ما بتصل. فكانت تقول لي الله يحفظها طبعا اللي محطتين في موضوع الانتفاضة مع أمي. محطة الأولى إنه كنت أروح إيدي موسخات، أمي تضربني عشان رحت على المستوطنة لأنها بداش تفقدني، ما بداش هي نستشهد. والمحطة الثانية إني صار هذا النقاش اللي شوية صار في نوع من الوعي إنه يوم إحنا بنطبش حجار بس ما بتصل. فكانت تقول لي يوم المهم نطبش، المهم نرمي الحجر. شوي هيك يعني بديت أحاول أفسر طب شو الفكرة في الموضوع. قالت المهم إنه إحنا نقول إنه إحنا موجودين. فكانت هذا وأول مرة وقفت فيها على منبر أتكلم كنت في الصف السادس، أمي كتبت لي المقال تبعي وكان عن القدس. وفي المرحلة الإعدادية أحمد عشت تجربة جميلة، إنه كنت تقريبا يوم بعد يوم كان لي أنا كلمة على المنصة بتكلم فيها. وظلت هذه المحطة محطة الطفولة والمراهقة اللي لها علاقة بالانتفاضة وأوهام السلام. المحطة الثالثة كانت في المرحلة الجامعية 2006-2007 اللي صار فيها انتخابات، أول مرة بنتخب. والحقيقة كان في نوع من النشوة إنه إحنا بننتخب وهي صوتنا وفي شعور إنه في شيء جميل بيصير. ثم استيقظت على الحفة صوتت يعني أنا 2005 ما صوتت في الرئاسة، 2006 صوتت في التشريعي. وللأمانة كانت تجربة ديمقراطية كثير، كنا حابين إنه يكون في عنا شيء جديد كفلسطينيين، على الأقل إنه نطلع من هم الاحتلال، لأنه سنوات ضنك كانت الخمس سنوات الأولى في سنة 2000. والمحطة الأبرز أنا في أول 5 سنوات أنا بالنسبة لي كانت السور الواقي في الضفة الغربية، ومبادرة السلام العربية في 2002 في قمة بيروت. هذولا محطتين كثير أنا وقفت أمامهم. واستشهاد طبعا رموز بالنسبة لنا، 3 شخصيات أساسية أنا في تقديري كانت مؤثرة جدا، كان الشيخ أحمد ياسين ودكتور عبد العزيز الرنتيسي وياسر عرفات، 3 رموز فلسطينية. ومن قبلهم كان أبو علي مصطفى، لكن ما كنا بنعرفه كثير، يعني هو كان بالضفة وإحنا بغزة، كان الرموز يمكن الغزوية أكثر قربا إلنا. ولكن خلينا نقول هذول ال4 رموز اللي كثير أثروا في الوعينا، خلينا نقول الوعي المقاوم الرافض للظلم الرافض للاحتلال. بعدها بالمرحلة الجامعية درسنا، وبعدها طلعنا من الجامعة وصار حالة الانقسام، ثم اشتغلنا. لكن خلينا نقول لك إحنا من 2007 كغزاوي، ككل شباب غزة، ما عشنا ولا يوم تقريبا راحة. أنت تتنقل بين حصار، جدول الحصار فيه معاناة، من تركيبة المعاناة كانت أنت جدولك مختلف عن كل العالم، قد ما بدك تشرحه ما بتقدر تشرحه. سواء من انقطاع التيار الكهربائي، وخاصة بتتكلم فترة 2008-2009 كانت أصعب سنوات الحصار، لأنه كنا نشغل بزيت الطهي، شغلنا السيارات إذا فاكر. وطبعا في محطات كثيرة. شهر 1 2008 على فكرة هاي المرحلة كمان انظلمت، ظلمت كثيرا. هاي يعني هذه المرحلة كمان كان فيها بتعرف حتى بالإعلام. بتذكر أنه حسن حظي أني كنت في مصر بدرس، فعلى احتكاك مع الأصدقاء اللي من غزة، وكنت بشوف طبيعة الطلبات اللي كانت تيجي. فأنت بتشوف أنه في طبيعة طلبات على مستوى أدوية، مستوى احتياجات شخصية، بتعطيك مؤشر على قديش الحصار صعب. بس بنفس الوقت كان في حالة من الاحتفاء بكسر الحصار، لأنه تم تشغيل أول سيارة على زيت، وتم تشغيل على تعرف يمكن إذا هاي الحالة بدنا نقف أمامها، اللي هي خلينا نسميها 3 سنوات من
من 2006 إلى 2009 أنا ممكن أعطيها عدة عناوين. العنوان الأول رغبة الفلسطيني في أنه يصنع أنه يعيش في وطن ويصنع فيها حياة كريمة من خلال العملية الديمقراطية اللي تمت، واللي كانت حقيقة انتخابات كانت نزيهة بغض النظر ما ترتب بعد ذلك من خلافات سياسية. المسألة الثانية الظلم الدولي، انه انت اليوم كشعوب في المنطقه ممنوع يكون عندك اراده، ممنوع يكون عندك قرار. احنا الحصار ضرب في اليوم الثاني للانتخابات، رغم انه جيمي كارتر نفسه اشرف على الانتخابات وشاهد انها من انزه الانتخابات اللي مرت عليه. ثلاثه الاستكبار الاسرائيلي، يعني لما صارت حرب 2008 2009 تجديد الخناق والحصار، وانت صرت امام في عنوان رابع مهم اللي هو ثبات الفلسطيني، قرار الصمود اللي اتخذته الحكومة. وكان الشهيد الراحل إسماعيل هنية رحمة الله عليه لما قال لن نعترف بإسرائيل، لأنه أنت كنت أمام نموذج سابق اللي هو نموذج منظمة التحرير. طب ما احنا عندنا نموذج في منتصف التسعينات، ليش بده يكون عندنا نموذج تاني نكرر خطأ منتصف التسعينات ومنتصف الألفية الأولى؟ احنا قد أجت منظمة التحرير وقدمت أوسلو وتنازلت عن كل شيء عمليا، ولم يعطى الفلسطيني دولة ولم يعطى كرامة، وبل على العكس كان في عندنا 350 ألف مستوطن في الضفة الغربية، حتى ذلك التاريخ وصلوا تقريبا 500 ألف. فما أنت ما أعطيتني أي بادرة أو ما أشعرتني كفلسطيني أو ما قدمت لي أي نموذج إنه ممكن تكون عندي حياة كريمة. فليش أنا مطلوب مني إني دائما أنا أقدم تنازلات؟ طب ليش الرباعية بتيجي بتفرض علي الرباعية الدولية، واللي كثير بالمناسبة من أبناء جيلنا الآن اللي هو ما قبل السوشيال ميديا ما بيعرفوا. لما يعني قبل فترة بقول الرباعية، فواحد بيقول لي شو الرباعية؟ نعم الرباعية الدولية، الاتحاد الأوروبي وروسيا والولايات المتحدة الأمريكية والأمم المتحدة. احنا مش كنا نحفظها الرباعية، كنا نحفظها شروط الرباعية. شروط الرباعية بالضبط. الشروط الرباعية اللي كانت هي عمليا حتى برضو الجيل الجديد يعرفها: نبذ العنف والإرهاب، تسليم سلاح المقاومة، الاعتراف بإسرائيل، والاعتراف اللي هو اللي سموها القوانين الدولية أو الاتفاقيات الدولية. كان دائما السؤال اللي يطرح: طب هو ليش أنا مطلوب مني أعترف؟ مش مطلوب من الطرف الآخر أنه يعترف. ليش مطلوب مني أنا شعب بتعرض للاحتلال دائما أن أنا أقدم تنازلات؟ مش مطلوب من الطرف الآخر أنه يقدم تنازلات. زي أمس كان في مساحة على تويتر بتابع فيها، فكان أحد دكتور من دولة عربية كانت تتمنى أن تطبع قريبا مع الاحتلال الإسرائيلي، ويبدو أنه 7 أكتوبر خربت عليهم هذا الأمر. فكان بيطرح بقول أنه إحنا كنا قريبين من اتفاق سلام مع الإسرائيلي، لولا أنه جاء 7 أكتوبر حسبنا الله ونعم الوكيل. طب ما أنت مقدم مبادرة سلام من 2002. طب من 2002 أكثر من 21 سنة أخذت فرصة أنك تجيب هذا السلام اللي كل ما تروح المقاومة لشيء بصير حسبنا الله ونعم الوكيل، ونحن كنا قريبين بس المقاومة هي اللي خربت. نفس هدول الناس هم اللي بيقول لك اليوم: يا عمي ليش الفلسطيني ما يحرر أرضه؟ يروح الفلسطيني يحرر أرضه. ومن 2017 فلسطين ليست قضيتي وإلى آخره من هذه الأمور. لما الفلسطيني بيقرر أنه يأخذ خطوة حتى يقول للعالم أنه في عنده قضية وفي عنده أرض وفي عنده وطن محتل، وأنه في فرص سلام كثيرة جدا أعطيت للإسرائيلي. أقول لك أخي أحمد، إحنا كمان من الظلم أنه إحنا ننظر للفلسطيني أنه مد إيده للسلام فقط في أوسلو. إحنا من أيام النقاط العشرة إذا بتتذكر في 73 والفلسطيني مادد إيده للسلام. الآن اتفقت أو اختلفت أنا كأدهم هذا موضوع، لكن أتكلم عن الحالة الفلسطينية، الحالة اللي كانت تقود الحالة الفلسطينية كانت مادة إيدها للسلام. يوم ما أنت جيت قلت للعالم إنه أنا بدي حقوقي عشان أقدم لك ما تريد أو ما تطلب، ضرب عليك حصار، منع حتى عنك، حسب عليك السعرات الحرارية. 2006 من 2006 إلى 2009 في حصار، الناس كلها ما بتعرفه تقريبا، عنوانه حصار السعرات الحرارية. كان الإسرائيلي بيحسب كم سعر حراري إحنا بدنا في غزة. كان البيض بدخل بالعدد، الخيار بدخل بالعدد، لكن في نقطة ضوء كمان الناس ظلمتها في هذه المحطة وما انتبهت إلها. وأنا شخص حقيقة بدي أوجه له التحية، لا أعرف شو ظروفه في غزة والآن كبير في السن، نسأل الله عز وجل أن يحفظه، الدكتور محمد رمضان الأغا. هذا اسم إحنا كفلسطينيين لم نذكر هذا الرجل، لكن أنا بدي أوجه له التحية لأنه تقريبا ما حد بيجيب سيرته ولا حد بيعرفه. دكتور محمد رمضان الأغا كان وزير للزراعة، عمل مشروع في 2009 استمر إلى ما قبل حرب أكتوبر اسمه زراعة المقاومة، اللي قال إحنا لازم في غزة يصير عندنا اكتفاء ذاتي،
وفعلا إحنا بعد أقل من سنتين صار عندنا اكتفاء ذاتي في غزة من الخضروات. تعرف أخي أحمد، قبل هذا المشروع إحنا كنا بنستورد سنويا في غزة ب5 مليون دولار كل سنة البطيخ. بعدين صار عندنا اكتفاء ذاتي، وصار عندنا اكتفاء ذاتي من الخضروات بكل أنواعها في غزة. هذا ناس كثير ما بتشوفه. هذا جانب حقيقة من الجوانب المشرقة اللي للأسف بسبب أحيانا الخلافات السياسية، وأحيانا بسبب أنه إحنا بننشغل في قضايا وبنترك قضايا ما سلطنا عليها الضوء. لكن هاي واحدة من نقاط الضوء اللي كانت موجودة في محطة الحصار. أكثر من ذلك أنا بدي أمشي في المحطات سريعا. لما وصلنا إلى محطة مسيرات العودة بعد كل هالجولات من الحروب، وصولا إلى محطة مسيرات العودة، شو كان حقيقة مسيرات العودة؟ مسيرات العودة كانت عبارة عن فعل شعبي أراد أن يدق الخزان وأن يقول للعالم أنه في شعب محاصر ومكلوم له أكثر من 10 سنوات في غزة. هاي العنوان العريض اللي كان موجود لمسيرات العودة، وأن تكون بشكل سلمي. وكانت ضمن رؤية الفصائل الفلسطينية في غزة أنه يا عمي إحنا كل ما نحكي مع حدا يقولوا أنتوا بس دائما حروب حروب حروب. يا عمي خلي عندكم مقاومة سلمية لعل وعسى تكون نقطة التقاء. لأنه إذا بتتذكر 2017 كان في ما عرف باسم هجوم المصالحة زي ما سماه الشهيد يحيى السنوار رحمة الله عليه، ومسيرات العودة تقريبا صار بالتوازي. فقال يا عمي خلينا نوجد نقطة التقاء بين الكل الفلسطيني. هاي عندنا فعل مقاوم سلمي موجود في غزة وخلينا يمتد إلى الضفة الغربية، في نفس الوقت نحاول نعمل إحنا المصالحة الفلسطينية بين كل المكونات الفلسطينية. كيف استقبل الاحتلال مسيرات العودة؟ قتل أكثر من 500 فلسطيني. يعني حتى الفعل الشعبي أنت ممنوع تعمله. هذا العنوان المحطة اللي صار. ليش أنا بقول هاي المحطات؟ هاي المحطات كلها مهمة حتى يدرك المتابع إنه 7 أكتوبر لم يكن عبارة عن قفزة في الهواء أو نقطة غير متصلة مع سابقاتها. لا، هو نقطة متصلة مع كل ما سبق في الحالة الفلسطينية من بداية الاحتلال عام 48 وصولا إلى 7 أكتوبر عام 23. في هذه المحطة أنا طبعا درست كل المراحل في غزة من الابتدائية إلى الإعدادية في مدارس الوكالة الأونروا تشغيل لاجئين، ثم درست البكالوريوس الدبلوم، ثم بكالوريوس، ثم ماجستير في غزة. ويمكن لأول مرة بدي أقول هذا السر أنني درست الدبلوماسية والعلاقات الدولية في الماجستير، وأيضا الآن في الدكتوراه، فقط لأنه كان عندي حلم أن أكون في يوم من الأيام وزيرا للخارجية لفلسطين. هذا كان دائما حلم. ويمكن أنا من الأمور اللي بدي أقولها لأول مرة، أنا كنت ناطق باسم الهيئة العليا للإسعاف والطوارئ في غزة من 2009 إلى 2000 وتقريبا 13. بس حدث موقف في 2012 قدمت فيه استقالتي من هذا الموقع والمكان. كان وزير الصحة الله يسهل عليه دكتور باسم نعيم في ذلك الوقت، وقال لي كلمة شهيرة، قال يا عمي أنت حد بصل للي أنت وصلت له في هذا السن وبترك. فليش أنا تركت؟ لأنه وصلتني أول دعوة من الخارج لحضور مؤتمر كان لمنتدى الشرق هنا في اسطنبول، كان منتدى ربيع الوعي الأول على ما أذكر. فوجدت أنه هاي أول فرصة إلي أني أطلع وأقف على منصة خارج غزة وأتكلم عن غزة اللي أنا بعشقها وأعرف تفاصيلها في هذا السياق. ووجدت إنه هاي هي الفرصة اللي أنا مش لازم أسيبها، ولازم أسيب أي شيء آخر وأركز هذا. وفعلا أنا مجرد ما روحت من المؤتمر رحت مباشرة للماجستير وسجلت للدبلوماسية والعلاقات الدولية في الماجستير، لأني خلاص وضعت في قناعتي إنه هذه محطة على طريق إني أكون يعني على الأقل إني أطلع وأسافر. وفعلا استغليت أو استثمرت فترة 2012 و2013 بشكل ممتاز جدا. زرت تونس عدة مرات، زرت ليبيا، زرت اليمن، وشاركت حتى في مؤتمر الحوار الوطني في اليمن حضورا طبعا في هذا الموضوع. زرت قطر، السعودية، مصر، وكلها كانت في إطار أن أتكلم عن غزة وعن حصارها وعن أهلها. وسبحان الله هو أقرب لفكرة الشغف بهذا الشيء. في هذا السياق أيضا أجا عملي بعد ذلك تطوع، لأن أنا كنت موظف حكومي ولكن تطوعت في العمل الخيري في لجنة زكاة دير البلح من 2015 إلى تقريبا 2019 في إطار حبي إنه دائما أكون إضافة جميلة
للناس أو لأي حدا بده يقابلني أكون إضافة جميلة. وكنت دائما الله يحفظها الوالدة تقول لي وصية، والوالد كان بدعي لي دعاء الله يرضى عليه. كانت أمي تقول لي يما إذا ما قدرش، يعني إذا لم يقدر لك أن تكون ابتسامة للناس فعلى الأقل ما تكون هم لهم. فكنت دائما أفكر إني أكون ابتسامة للناس، واشتغلت في العمل الخيري في هذا السياق. وكان الوالد إلى اليوم أبوي، يعني لو الآن أتصل عليه حتسمع آخر كلمة وهو بدعي لي بقول لي الله يسخرك لخدمة الناس. هذه دعوة والدي من سنوات طويلة جدا والله، ولا مكالمة إلا يختمها بهذا الدعاء، لدرجة إنه يعني في طار إنه ما تعرضنا حتى له من أحيانا استهداف وأحيانا من سوء ظن من بعض المشكين في العمل الإنساني. كنت أقول لأبوي هاي الدعوة اللي ورطتني. فهذا الموضوع. فهذا تقريبا انت فعليا اجبت على يعني الاجابه النموذجيه لتعريف الضيف في نفسه في تقارب، يعني الله يسعدك، اللي هو سؤال عن حالك وعن فلسطين وعن مجال العمل كمان. الله يعطيك الف عافيه ويعطيك الصحه. ادهم، في نموذج في يعني بعتقد جزء مهم من مش بس نشاط العمل الانساني او العمل الخيري حاليا في قطاع غزه. ما قبل 7 أكتوبر كان في نموذج مهم وملهم بالنسبة لي. أنا يعني شاركتك سابقا أنه هذا العنوان تحديدا ما قبل 7 أكتوبر كنت شغال عليه، وكنت على اتصال مع الله يرحمه الشهيد إيهاب الغصين بسياق الحديث عن النموذج اللي كانوا عاملينه أو النظام اللي كانوا عاملينه لتوزيع العمل الإنساني بشكل عادل وعظيم. وبعتقد بدي أشارك شوية ملامح له وأتركك تحكي لنا عنه أكثر. بس بالنسبة لأي جمعية أو مؤسسة كان لازم تدخل على منصة ما، عشان فعليا إذا بدها توزع منح فهي بتيجي بتقول أنا عندي 100 منحة بهذا الرقم. مش هي بتختار المنطقة ولا العيلة، بتم توزيع أو بتم التأكد من توزيع هذه المنح أو هذه المساعدات فعليا على الناس عموما. وكانت نقطة أو منصة فعليا لتنظيم المؤسسات الجمعيات الخارجية، الفلوس اللي بتدخل والمتبرعين وغيرها. في نقطة هون محتاج أسمع عن النظام هذا، وكمان بنفس الوقت إذا في معلومات أو أرقام تحكي لنا على حجم هذا العمل في قطاع غزة، على قديش كمية نسب من الناس اللي كانت مستفيدة من هذه الخدمات. أول حاجة الله يجزيك الخير على طرح هذا الموضوع، لأنه أيضا هذا من النقاط اللي ظلمت من قبل 7 أكتوبر، ومن نقاط الضوء اللي كانت موجودة في غزة. ورحمة الله على أخي وحبيبي وصديقي والله وأستاذي إيهاب الغصين، من باب الإنصاف رحمة الله عليه. هو الشخص الذي أخذ بيدي في كل المحطات، في كل محطات حياتي، من لحظة بداية التوظيف في الحكومة أنا عملت معه إلى لحظة الشهادة رحمة الله عليه. فإذا ذكر أدهم في غزة كان يذكر إيهاب، والعكس صحيح. وأبو العبد يعني أحسب أنه إذا كان هناك ملائكة على الأرض فهو أحدهم. رجل على خلق ودين وصاحب هم يمكن لا تكاد تجد له مثيل. مهموم جدا في الناس، مهموم جدا في أنه يكون دائما يقدم نموذج جميل. ومن هذه النقطة أنا بدي أجي على نقاط الضوء في هذا الموضوع على وجه التحديد. لأذكر رجل عظيم آخر لابد أن يذكر، هو توفي يمكن في 2020 أو 21 في شهر رمضان المبارك، الأستاذ أحمد حرب الكرد أبو أسامة، واللي احنا كنا نسميه أبو العمل الخيري في فلسطين. وكان وزير الشؤون الاجتماعية في محطة من المحطات، وقبل ذلك رئيس بلدية دير البلح، وقبل ذلك مدرس في وكالة غوث وتشغيل اللاجئين لمادة العلوم. وأيضا هو مؤسس واحدة من أول 3 جمعيات عملت في قطاع غزة، اللي هي جمعية الصلاح الإسلامية، اللي طبعا تم حظرها من قبل حتى وضعت على الخزانة الأمريكية. لماذا هذان الاسمان على وجه التحديد؟ لأنه أبو أسامة حتى وفاته كان يقود شيء اسمه تجمع المؤسسات الخيرية، ويمكن كثير من الناس لأول مرة ستسمع بهذا الاسم، اللي هو عمليا هذا تجمع المؤسسات الخيرية كان تجمع للمؤسسات تقريبا الإسلامية إذا جاز التوصيف، أو من هو في ظلالها، وأيضا الجمعيات التي ترغب في العمل مع الحكومة، لأنه في بعض الجمعيات لم تكن ترغب أن تعمل على تماس مباشر مع الحكومة في غزة بفعل ارتباطاتها ببعض الدول الأوروبية وإلى آخره من هذه الأمور. يضاف إلى جانب هذا التجمع كان موجود الإدارة العامة للزكاة،
الإدارة العامة للزكاة كانت تنظم عمل حوالي 42 لجنة زكاة تابعة لوزارة الأوقاف والشؤون الدينية في قطاع غزة، منتشرة على مستوى جغرافيا قطاع غزة. طيب حتيجي تقول لي طيب كيف 42 في وعدد المدن 5 والمخيمات 8؟ أقول لك إنه كان في توزيع جغرافي صغير. مثلا لما تيجي لمدينة غزة هتلاقي لجنة زكاة الشجاعية، لجنة زكاة الدرج، لجنة زكاة الشاطئ، الشيخ رضوان، هكذا. وبالتالي من هنا كان العدد 42. وأيضا كان عندنا وزارة العمل تشترك في هذا العمل، وأيضا كان عندنا وزارة الشؤون الاجتماعية أيضا إلى حد ما تشترك في هذا الموضوع، المشروع اللي أنا حتكلم فيه. وأيضا هناك ما تسمى بالإدارة العامة لتنظيم، أتوقع هيك اسمها، لتنظيم الجمعيات الأهلية والجمعيات الخيرية في قطاع غزة، واللي حقيقة لابد أن نذكر هنا بالخير الشهيد أبو صالح أيمن عايش استشهد في هذه الحرب، واللي حقيقة له بصمة يمكن مهمة، وهو أحد الرجال الأخفياء الأتقياء إن شاء الله رب العالمين في هذا المشروع. ليش أنا ذكرت كل هاي المنظومة؟ حتى أقول إنه من 2009 تقريبا، من لما بدأ فكرة حوكمة وأتمتت منظومة العمل الحكومي في قطاع غزة، وأنا أزعم من خلال زياراتي يا أحمد الآن إنه إحنا في غزة كنا حتى ما قبل 7 أكتوبر إن شاء الله بنرجع، كنا من أكثر الدول، إذا جاز التوصيف أن نقول أن غزة هي جزء من الدولة الفلسطينية إن شاء الله رب العالمين، أو من أكثر المناطق في العالم اللي عندنا نظام الأتمتة الصحيحة من ناحية الحكومة الرقمية. يعني أنت فيك تعمل تقريبا معظم معاملاتك من خلال الكمبيوتر، وأغلب المؤسسات الحكومية تقريبا بدأ يقل فيها الورق، استخدام الورق مع الوقت، وصرت تعمل أي معاملة كله من خلال البوابة الحكومية أو البوابة الرقمية للحكومة. من 2009 بدأ التفكير بتنظيم العمل الخيري مع فترة الحصار. اشتد الحصار الآن على غزة، المساعدات صارت قليلة، صار في الهجم اللي حكيت لك إياها على المؤسسات الخيرية وإغلاق حساباتها البنكية، وبالتالي ضاقت الأمور. الآن طب في عندنا مجموعة من المنافذ للعمل الخيري. الشؤون الاجتماعية في عندها عوائل اللي بياخذوا الشؤون، إذا بنسمع عنهم حوالي كانوا تقريبا 45 ألف عائلة في عهد أبو أسامة الكرد الله يرحمه، أبو أحمد الكرد أبو أسامة، وصلهم تقريبا إلى 73 ألف عائلة. هذه تذكر لهذا الرجل في هذا المقام وهو غائب الآن. ففي عندنا وزارة الشؤون الاجتماعية، عندنا وزارة العمل، كان بتيجي مساعدات من بعض المؤسسات الأجنبية والأوروبية للعمال على وجه التحديد، وكان في نفس الوقت اللهم صل على سيدنا محمد بتيجي بعض المنح التشغيل المؤقت من بعض المنظمات اللي هي الدولية. فكان عندنا وزارة العمل، وكان عندنا الأوقاف، بحكم أنه في بعض الأوقاف في غزة كان أيضا بصلها إيراد مالي، وبالتالي كان عندها عمل للجان الزكاة الموجودة عندها، وكان عندنا الجمعيات المختلفة اللي حابة تشترك في هذا. كان دائما النقاش حول عنوان أساسي هو عدالة التوزيع. عدالة التوزيع، كيف نستطيع أن نصل إلى مرحلة نحن في غزة يكون عندنا شفافية عالية في المؤسسات الخيرية، وفي عندنا نوع من العدالة، إن لم تكن 100% يا سيدي تكون 50%، تكون 60، تكون 70. قديش بنقدر نطور فيها؟ نبدأ في هذا الموضوع. صاحب الفكرة الأول في هذا الموضوع، في موضوع المنصة اللي تفضلت بذكرها، كان حقيقة هو المرحوم أبو أسامة أحمد الكرد، وكان ذراعه التنفيذي اليمين هو الشهيد إيهاب الغصين رحمة الله عليه، اللي لأنه بحكم تخصصه في الهندسة هو تقريبا اللي بنى وضع هذا التصور المتكامل لهذا الموضوع. وفعلا تم تجهيز هذه المنصة، وما لا يعرفه كثير من الناس إنه هاي المنصة عليها كان توزع المساعدات القطرية. مساعدات القطرية اللي كان بيجي كل شهر 10 مليون دولار لتوزع على 100,000 أسرة. فالأسماء كان تضعها هذه المنصة. هذه المنصة أدخل عليها كل العائلات في قطاع غزة من خلال الربط مع السجل المدني اللي اشتغل عليه الشهيد أيمن عايش أبو صالح، حتى نذكر الناس بأسمائهم لأنه حقيقة يذكروا في هذا السياق، واشتغلوا على ربط السجل المدني. فصار أي مولود بيجي بيدخل وين؟ على السجل المدني، اوتوماتيك بيصير على منصة العمل الخيري. فلما كانت بتيجي المساعدات، انت مثلا قول اليوم هاي المؤسسة او لجنة الزكاة نتوزع طرود غذائية للي هم فوق 7 أفراد. امبارح انت ما كنت بتستلم لانه كنت اليوم جاك ولد
اوتوماتيك تاني يوم بنزل اسمك لأنه صار عندك 7. فهاي أنا ذكرت نموذج صغير. طيب مع مين كانت مربوطة المنصة؟ مع وزارة الصحة. كل تقاريرك الطبية كانت برضو بتصل على المنصة، ولكن من باب حفظ خصوصية الناس، ولأنه هاي موجودة مع المؤسسات، كان بيعطيك إنه والله مثلا فلان يعاني من كذا، أو عنده مرض، أو بيأخذ علاج مزمن. يعني كان بيعطيك زي كود فيك بعد ذلك تستفسر منه إذا أنت معني بالحالة بشكل أوسع. ولكن من باب الحفاظ على خصوصية الناس كان بيعطيك كود إنه فعلا هو لما يقدم لك تقارير طبية فعلا هو صادق، لأنه موجود عند وزارة الصحة إنه فعلا هذا الشخص يتلقى مثلا علاج مرض سكري أو عنده مثلا غسيل كلى، أيضا كان موجود على المنصة. فلما كنا إحنا في لجان الزكاة، أنا مثلا كنت في لجنة زكاة دير البلح، نيجي نقول إيش المعايير اللي بدنا إياها، لأنه مثلا أجتنا 1000 سلة غذائية. طيب أنا 1000 سلة غذائية، عدد العائلات المسجلة عندي في ذلك الوقت، أنا بتكلم 2016-2017 في دير البلح اللي عندها اللي هي محتاجة كانت تقريبا 4830 عائلة. تمام. طب أنا كيف بدي أختار؟ باجي أنا بقول له أنا بدي أوزع، مثلا أجاني طحين على سبيل المثال، عندي 1000 كيس، فكنت بحط على المنصة أنه أنا عندي 1000 كيس طحين بدي أوزعهم على عائلات. العائلات هذه بدي تختار لي إياهم يكون عندهم فوق 7 أفراد مثلا، بدي يكون عنده أمراض، الأولوية للأمراض، الأولوية مثلا لعوائل الشهداء على سبيل المثال. أحط هاي الأوامر، تمام. هو يفلتر لي ويطلع لي 1000 اسم ويقول لي تفضل هذول وزعهم. تاني يوم أنا لو بدي أجي أعمل، طيب شو من الفوائد المنصة اللي كانت موجودة؟ كنت مثلا يجي أحمد مثلا هو ساكن في انصارات، تمام، يجي مثلا على الجمعية الفلانية هي في دير البلح يطلب مساعدة. بتعرف الناس أحيانا بتتجول على الجمعيات، فمجرد ما يحط رقم هويته كان بيعطيني متى آخر مرة استلم فيها مساعدة ومن وين. فهاي الحالة التنظيمية للأمانة من 2015 تقريبا 2016 بدأت وظلت تتطور إلى أن وصلنا تقريبا إلى مرحلة جدا متقدمة كان في هذا الموضوع. اللي خلينا أقول لك هي مسألة المساعدات القطرية اللي كانت بتيجي، لأنه كان بتوزع $100 على كل عائلة بنفس الآلية. هاي الشهر هذا بطلب 100,000، بحط مجموعة من الأوامر. مثلا إيش كانت من الأوامر اللي تيجي؟ إنه الشهر هذا إذا في عندي توزيع للشؤون الاجتماعية اللي هم 70,000 أو 73,000 أسرة من شؤون اجتماعية، مثلا الشهر هذا استلموا فلوس الشؤون، لأنه بتعرف كانوا بيسلمون كل 3 شهور، أحيانا كل 4 شهور أو بتأخروا. فكان أحيانا بتزامن وصول المساعدة المالية مع الشؤون. فكنت تيجي تعطيه الأمر على الكمبيوتر تقول له إنه استثني تعيين الشؤون الشهر هذا، ما تطلع لي من 100,000 تبعين الشؤون الاجتماعية. فكان يفلتر لك يطلع لك 100,000 من تبعين اللي هم ما أخذوا شؤون اجتماعية على الأقل الشهر هذا. كنت تقول له مثلا أعطيني الأولوية للجرحى، أعطيني أولوية للمرضى. كل هاي كانت تقريبا، كانت المنصة ضخمة جدا، وحجم التطوير اللي كان شغال عليها كبير جدا، الفريق اللي كان شغال عليها وتحديثها كبير جدا. ونقطة القوة اللي كانت موجودة حقيقة فيها إنه كان فيها توأمة بين مؤسسات العمل الخيري، بين الإدارة العامة للزكاة، أنا بعطيك العناصر الأساسية، وبين الأركان الأساسية في الحكومة، وزارة الداخلية كسجل مدني، وزارة الصحة كحالة مرضية، وزارة الشؤون الاجتماعية لتعيين الشؤون الاجتماعية، ووزارة العمل، لأنه في الفترة الأخيرة إذا بتتذكر صار في إدخال لبعض العمال للداخل، أيضا هدول صار يتم إسقاطهم مثلا من موضوع المساعدات. أعطيك كمان شغلة لطيفة انشغلت مؤخرا، يعني ما بعد 2022 في هذا الموضوع، إنه صرنا نقول طيب إحنا عدد الناس اللي الآن محتاجين كثير، يعني إذا بدي أقول كل الناس اللي محتاج كثير بشكل أساسي، يعني ما عنده ابن موظف، ما عندوش أي دخل، يقترب من 120,000 تقريبا عائلة في غزة. كيف إحنا ممكن نخليهم يستفيد؟ 120 فرد ولا عائلة؟ 1000 عائلة، رب أسرة. كيف إحنا ممكن نخليه يستفيد؟ فصارت الفكرة في الفترة الأخيرة إنه بدل ما توزع $100 على العوائل، خلينا نخليهم 300 شيكل. يعني $100 350 شيكل بالمتوسط، زائد ناقصة شوية، خلينا نخليهم 300 شيكل، ناخذ من كل أسرة 50 شيكل ونعطي لعدد أكبر من العائلات. فصارت تدخل عملية حسابية، تدخل $10 مليون، قديش سعر الصرف اليوم، تقسم على 300 شيكل، تطلع لك مرة 110,000 أسرة، 112,000 أسرة، 113 حسب سعر الصرف الموجود في ذلك الوقت. فصار عندي تقريبا معظم العائلات
كان يتم تغطيتها. إذا في لحظة توزيع اليوم أو بكرة مثلا توزيع المساعدة القطرية، في توزيع عند المساعدات، كان يتم استثناء هاي الأسر، وبالتالي تغطية ما تبقى من 120 ألف أسرة اللي هن مثلا 8000 أحيانا 10,000 يتم استهدافهم بالمساعدات من قبل المؤسسات. وهذا النظام ضل شغال لحد 7 أكتوبر. نعم حتى 7 أكتوبر. طيب قد إذا الأونروا أرقام الأونروا بتحكي أنه هي فعليا كانت تخدم أو خدماتها بتغطي 1.4 مليون من قطاع غزة. نعم. إحنا إذا بدنا نحكي على حسبة 2 مليون أو 2.2 مليون فبنحكي على 600 ألف أو 800 ألف. 600 أو 800 ألف هم المستفيدين من الخدمات اللي أنت بتحكي عنها؟ لا، ولا أنتوا خدماتكم بتغطي 2 مليون؟ لا، هو أنت عندك عموم المجتمع، عموم الأسر موجودة على المنصة، بس أنت اليوم حتى الناس اللي بتتلقى خدمات الأونروا كانت موجودة حتى عندك. بتطلق خدمات الأونروا، بس ما كان في كونتاكت بينك وبين الأونروا، لأنه النموذج أول حاجة الأونروا بترفض العمل مع أي جهة محلية. هذا واحد. المسألة الثانية إنه الأونروا كانت بتقدم خدماتها بسيستم إلى حد ما شوية مختلف. يعني مثلا الأونروا بتستهدف العائلات سواء كان غير موظف، يعني لا يعمل إطلاقا، أو بيعمل بسموه الحد الأدنى للأجور. كانت حاطة رقم مالي أتوقع 1400 شيكل، وكانت بتعتبر أنه كل حدا بياخد، إذا أنا ذاكر صح يعني إما 1400 أو أقل من ذلك، الرقم مش ذاكره. المهم أنه في رقم مالي معين حطاه، أنه إذا الأسرة بدخل عليها الرقم هذا فما فوق ما بيستفيد من خدمات الأونروا. اللي بيستفيد من خدمات الأونروا كان بيتم إسقاطه لا، كان بيستفيد أحيانا، لأنه أحيانا أحيانا بيستفيد إذا طبعا طلع له الفرصة. يعني ما كانت تدخل على السيستم، ما كانت تدخل. أنا بحاول أشوف بس المجتمع نفسه. يعني إذا الأونروا كانت بتغطي 1.4 مليون من قطاع غزة، وكمان في مجتمع مدني موجود قوي جدا، نعم، بغطي ما يعني بقية الرقم أو جزء منه. فأنت حتى يعني في إشارة وفي فكرة لفكرة الحكومة بحد ذاتها، هي كانت عم بتدير موارد العمل الخيري أو العمل الإنساني هذا اللي موجود في قطاع غزة على مدار سنين طويلة. نعم. ولما كانت فعليا في سنين حصار، ولما كان في حكومة ما بين قوسين بس ما فيش موارد حكومة، فهي فعليا أصلا كانت بتدير الإشي ما بين الأونروا اللي هي عم بتغطي كتير خدمات والجمعيات الخيرية أو الجمعيات الثانية اللي عم بتغطي. سؤالك سؤال جميل، أو التفاتة جميلة، عشان أعطيك فيها نقطتين. النقطة الأولى، في 2012 كان في دراسة إسرائيلية وضعت سؤال: لماذا لم يسقط المجتمع الفلسطيني؟ عملت دراسة ميدانية ليش ما سقطش المجتمع الفلسطيني في فترة تجديد الحصار اللي هي استمرت من 2007 إذا بدنا نقول هذا التاريخ إلى تقريبا 2011، نص 2011، لأنه بعدها بلشت تفتح موضوع الأنفاق وصار النوع إلى حد ما الدنيا شوية أكثر سهولة. كان السبب أو الخلاصة اللي خلصوا إلها كان سببين: التكاثف الاجتماعي، الترابط الاجتماعي الفلسطيني، اثنين منظومة عمل الخير القوية. أنا أزعم أنه منظومة العمل الخيري في غزة لم يكن هناك أرتب منها. أنا تجولت في كثير من الدول وشفت إحنا تقريبا كنا واصلين لمرحلة نعرف كل محتاج في القطاع. هو في نظام دولي، يعني أنت حتى إذا بتروح بقية الدول الثانية بتلاقي على هامش الحكومة في مجتمع مدني، في مجتمع مدني، إحنا أو في عمل أهلي. إحنا في غزة أنت عم تحكي العمل الأهلي هو اللي بيدير البلد. لا، كانت الحكومة بتنظم العلاقة مع بمعنى آخر، كانت الحكومة عارفة إنه في حصار وإنه هي مش قادرة تعطي كل المجتمع، وبالتالي صارت تفكر مع المجتمع المدني مع المؤسسات إنه كيف ممكن إحنا نتساعد في الوصول لكل الناس. يعني مثلا المساعدة القطرية على سبيل المثال، أنا ذكرت نموذج عشان بس أكمل سلسلتها. المساعدة القطرية جابتها الحكومة، بس مين اللي ساعد في تنظيمها؟ المجتمع المدني. مين اللي ساعد مع الحكومة؟ المجتمع المدني. اليوم الحكومة في ظل الحصار، رعاية الحكومة من خلال اللي هو الإدارة العامة للجمعيات اللي كان برأسها الشهيد أيمن عايش أبو صالح، وأكيد في قبله بس أنا يعني مش فاكرهم، كانوا عمليا مشكلين حالة من الرعاية، إنه كيف ممكن ننظم الحالة، لأنه مش بس كانوا مشكلين رعاية، لا كانوا مشكلين رقابة صارمة جدا على المؤسسات. يعني مثلا إحنا في فترة الأضاحي ما فيك أحمد في غزة قبل 7 أكتوبر إنك أنت تروح تذبح أضاحيك كجمعية بدون ما يكون عندك مراقب من وزارة الداخلية، ما كنت تقدر، لازم يجي المراقب. هذا الشق الثاني اللي أنا جايك عليه. كنا نشوف على مستوى عمل الجمعيات الموظفين رابط جو فاند مي، نعم، واحد طالع على فيسبوك، واحد على انستغرام، فرد ولا جماعة ولا محل خضرة ولا مكتبة ولا متحف ولا أي شيء،
كنا نتعاطى انه هنالك من سينظم المشهد ما اذا كان في خلل، يعني نعم. طوال الوقت. وكان واضح جدا القصص اللي بنسمعها، فلان فتح رابطين لقصته، وفلان أخذ من مكانين، وفلان فتح رابط مش عارف وين وكذا. طوال الوقت كنا بنتعامل مع فكرة ما إنه بعد في 7 أكتوبر. ما قبل 7 أكتوبر بقصد. نعم. لكن ما كانش الحالة واسعة. لا مش قصدي، ما كان يعني كان فعليا في حالة من إدارة التبرعات وإدارة الجمعيات وإدارة كل العاملين في هذه المساحات، سواء على مستوى أفراد أو جمعيات. بنفع هون تعطيني يعني نظرة عليها حلو. على هذا، لأنه كويس. أنت لما ذكرت على فكرة الرقابة على الجمعيات، هي مش بس على الجمعيات، على الجمعيات والعاملين فيها، وعلى كل حدا فعليا كان ببادر وبيعمل أشياء. يعني شوف، صلى على النبي. الآن بالنسبة للجمعيات أنا أزعم أنه الرقابة كانت ممتازة. يعني إذا بدي أعطيها تقييم كان ممتاز، يعني كان في رقابة وفي متابعة وفي أسئلة واستفسارات وتقارير مالية وإلى آخره. على صعيد الأفراد كان في أقرب لحالة المتابعة أو الرقابة، بمعنى أنه والله فلان بيعمل حملات، كانت برضو بتم الجلوس معه، سواء من تجمع المؤسسات الخيرية أو من الإدارة العامة لتنظيم العمل الخيري في غزة اللي تابعة لوزارة الداخلية. وأحيانا كانت بتتصل المؤسسة الأمنية تقعد معه، بمعنى أنه كانت الأجهزة الأمنية بتم إرساله، لأنه أنت بتعرف واقع قطاع غزة في بعد أمني دائما حاضر. ففكرة إدخال الأموال أو ممكن يحط الإنسان تحت دائرة الشبهة الأمنية. طب إذا بدك ترتبهم على مستوى التدخل، الأمن الداخلي كان الأول ولا الأخير؟ المباحث ممكن تكون هي، نعم، المباحث العامة كانت هي الجهة المعنية بهذا الملف بشكل أساسي. هلأ إذا كان في ملاحظات أمنية بترافق هذا الموضوع، أكيد كان جهاز الأمن الداخلي هنا بتدخل في بعض المحطات. لكن تقريبا معظم الأفراد اللي كانوا واضحين. هلا في جزء كبير، عشان أكون برضو صادق، أو مش كبير، يعني جزء موجود كان حاضر ما كان بيتم رصده ومراقبته. يعني في بعض الناس مثلا اللي كانوا بيستخدموا مواقع أجنبية، يعني مش ملفت الانتباه، ما بدخل بشكل كبير، اللي هم خلينا أسمي لك إياهم تحت بند ثالث. ما بتكلم الآن لا عن جمعيات ولا عن مبادرات فردية أو مبادرين فرديين، لا، بتكلم عن قسم ثالث كان موجود حتى قبل 7 أكتوبر، كان تسول إلكتروني. هذول الناس كانوا بيدخلوا بيطلب مساعدات له بشكل واضح. أول مرة بسمع هذا المصطلح. لا، كان موجود، أنا أعطيتك إياه. كان في حاجة اسمها تسول إلكتروني. طبعا له أقسام، جزء منه هذا زي ما أنت تفضلت، واحد بدخل بحط قسطه على GoFundMe، في الآخر أنت حتى كحكومة أنت في ظل الوضع يعني ما عندك نسبة ضبط برضو كمان 100%. في الآخر أنت شعب تحت الحصار، وأنت مش قادر تغطي كل الناس ولا تغطي احتياجات الناس. فدائما في منافذ لهذا الأمر. واحد هو معلن عن قسطه وأنت جيت برعت له لقسطه وأنت شايف أنه هذا التبرع رايح لسين. فالحكومة كانت عمليا، أو خلينا نقول الجانب الأمني كان براقب أنه هذا الموضوع ما يكون خارج عن السيطرة. شو يعني؟ يعني بمعنى أنه ما يكون هذا الشخص مدخل لحالة أمنية. كيف يعني؟ أقول لك بعض القصص اللي كانت بتصير. معلش، خلي الشق الأمني على جانب، الشق اللي هو بتعلق بالعدالة، لأنه بالنسبة لي المنصة مع فكرة التوزيع في سعي طوال الوقت لفكرة العدالة. وأنا كان يلفتني نموذج أنه يتأكدوا من خسائر شخص بالمشروع اللي خسره وعمل عليه رابط. يعني في قصص زي هيك كنت أسمعها، كانت ملفتة ملهمة، بمعنى أنه كيف في حالة من الرقابة وسعي للعدالة لتحقيق عدالة ما أنا بدي أجيك أحمد الآن، أنا بدي أرجع أقول لك، إحنا إذا بدنا نقسم بالنسب، هاي الرقابة مع المنصة مع الجهد هي تقريبا 80%، اللي دائما أنا بقول هي النقطة الممتازة. هلا خلينا نقول في 10% أو 5% هي المبادرات الفردية. معظم المبادرات الفردية حقيقة، وهذا اشتغل عليها أخونا إيهاب الله يرحمه ويتقبله، معظم الحالات الفردية إلى حد كبير أنا بقول تم تنظيمها السنوات الأخيرة، تم تنظيمها على مستوى الأفراد. نعم، تم تنظيمها، بمعنى أنه هاي صارت الحالة في الغالب هي تحت مؤسسة أو ضمن لجنة زكاة، بحيث أنه يضمنوا. طب أنت تعال، يعني هذا الأمور اللي كانت تصير عندنا في غزة، تعال أنت بدك تشتغل عمل خير، بدك تخدم الناس، هذا العنوان اللي موجود، تمام؟ والله طيب 100% موجود عندنا لجنة زكاة كذا، دير البلح مثلا، أنت في دير البلح في عندنا لجنة زكاة دير البلح، ليش ما تشتغل من خلال اللجنة؟ هذه أحسن وأكثر شفافية وكذا. أنا أزعم أنه المعظم كان يقبل، المعظم، لأنه في الآخر هو بده يخدم. في جزء بده يخدم وبده يجد فرصة عمل، أنه أنا يا عمي طب بدي أشتغل. فكان أيضا تنظم هذه الحالة.
أنا بعرف عدد لا بأس به، بعرف عدد لا بأس به من الأفراد اشتغلوا مع لجان زكاة واشتغلوا مع كذا وكان يتقاضى راتب، وحول حالته من حالة عشوائية يعني حالة فردية إلى حالة منتظمة تحت إطار جمعية. أنا إذا بدي أحط نسبة في المية بدي أقول إنه أكثر من 80% من الحالات الفردية في آخر 5 سنوات في غزة تم تنظيم وضعها بشكل ممتاز، تم ضبطها، ضبط حالتها وده. الآن في جزء آخر بنرجع، إحنا ما كانش اسمه لا هو مبادرة ولا هو جمعية عشان ما نظلم العمل الخيري، لازم نفصلهم تماما، اللي أنا بسميه التسول الإلكتروني. هلا مشروع مش مشروع، أنا عندي إجابة واضحة عليه. بدفعت كل شو التسول الإلكتروني هم عبارة عن ناس حق الألغام هذا. نعم، كانت تجد في منصات التواصل الاجتماعي فرصة للحصول على الأموال، قد يكونوا فقراء ولكن الغالبية العظمى منهم تحولت هذا المشروع إلى مهنة. مثلا أعطيك نماذج ولا زال حتى جزء منها موجود الآن حتى في ظل الحرب، إنه بيجيب جوال وبقعد عنده تقارير طبية إما حقيقية أو مزورة، حاطط هويته، بيحط مقدمة الدولة سين، تمام، وبيحط بعدها أي أرقام عشوائية، بيجمع له 100 200 300 400 500 رقم على الواتساب وبيبدأ يبعث لهم، أو على الانستغرام بيبدأ يبعث لهم، شافك شافني شاف فلان، بيبدأ يبعث له أنا فلان الفلاني وأعيش في المكان الفلاني وظروفي 1 2 3 وهي تقارير الطبية وهي كذا. هدول جزء منهم تحول إلى مهنة، جزء منهم تحول إلى مهنة، يعني صارت هاي مهنته، فكرة إنه يتسول إلكترونيا، يظل أنت بتقول له إيش بتشتغل طول اليوم بيبعث رسائل بحيث يجيب أموال. نسبة التعاطي برضو، عشان أنا برضو كمان ما أحيانا نشتت في المبالغة، نسبة التعاطي بتعرف يعني أنت من كل 1000 يمكن بتعطى لك 2 3، لأنه برضو الناس بتسأل والناس بتعرف بعض، وكثير كنا نسأل يا عمي فلان بعت لنا، فكنا احنا نبعت نسأل عنه في غزة، طب فلان كيف وضعه كيف ظروفه، يقول لك والله هذا بيشتغل تسول إلكتروني. صاروا معروفين يعني حتى نعم معروفين سواء في محيطهم الاجتماعي أو عند الجهات المختصة اللي بتراقب العمل. يعني مثلا فلان انتم معروف لكم انه كان بيشتغل تصور الكتروني. نعم معروف. واللي هو معلش بس عشان انا كيوزر كمستخدم، اللي هو حدا ممكن يكون بعت هيك من يعني انت مثلا مسج مرحبا انا فلان الفلاني انا مش عارف ايش كذا وبدي تتبرع لي او بدي كذا، السلام عليكم اخ احمد كيف حالك، انت بتقول عليكم السلام على طول، مجرد قلت له عليكم السلام بقول لك والله انا فلان الفلاني من غزة وظروفي 1 2 3 ووضعي 1 2 3 وانا مريض وهي اوراقي وانا كذا وكذا واذا في مجال تساعدني. طبعا انت ممكن تتعاطى، في جزء من الناس بتعاطى مباشرة، جزء من الناس ممكن والله تقول أحمد مثلا أنا مين بعرف من غزة، والله بعرف أدهم والله في فلان بعت لي من غزة، إيش رأيك؟ أنا حينيتها بقوم بدور آخر، إني أنا بسأل عنه في غزة. ما قبل 7 أكتوبر كان أسهل لأنه إحنا عارفين المناطق وعارفين مين تحديدا لجان الزكاة عندها كل هاي، أو من خلال المنصة كانت بتوضح، أبعت لإيهاب بقول له فلان إيش أخباره، ويقول لي والله مثلا هذا بيستلم مساعدة قطرية، هذا مثلا بيستلم شؤون اجتماعية، هذا كذا، فأعطي للشخص تقييم واقعي عن ظروف هذه الحالة ثم بعد ذلك هو يقرر. جزء كان يقول لك لا خلص بساعد مباشرة مش راح نكسر مثلا من $100، فكانوا هذول الناس مع تكرارهم صاروا معروفين. يعني في بعض الأسماء أنا مجرد ما يصلني الاسم أو تصلني اسم العيلة، يعني تخيل مؤخرا صار معروف إنه العيلة فلان هاي تشتغل بالتسول الإلكتروني، عرفت علي في الفترة الأخيرة، فصار أنت بإمكانك إنك تقول والله مثلا هذولا لهم في التسول الإلكتروني. برضو كمان عشان أقول الحصار هو من أنتج مثل هيك إشكاليات في المجتمع، أيضا ليست على نطاق واسع ولكنها كانت موجودة كإشكالية. حتقولي طب كيف كان يتم التعامل معها في غزة؟ أنا بقول لك في غزة كانت التوجه العام ألا يتم منح هدول الناس بنسبة 100%، لأنه يصعب أنك تمنحهم 100%. واحد مسك جواله وقاعد في الليل شو بدك تسوي معه؟ وقاعد في البيت وببعث رسالة، حتصير تقول حق على اللي بعت له. لكن وين كانت تصير المتابعة أنك تتأكد أنه هذا الشخص لا يتحول بطريقة ما إلى ظاهرة أمنية، بمعنى أنه يصير نقطة استلام أموال وتوزيعها مثلا على عملاء للاحتلال الإسرائيلي مثلا في غزة. ضبطت بعض الحالات طبعا، ضبطت يعني في هذا الساعة، فكانت المراقبة في هذا الإطار. أما ناس والله هم، لأنه في الآخر هذا الشخص إيش حيقول لك؟ أول كلمة حيقول لك طب طعميني، طب وظفني، طب وظف واحد من أولادي. أنت حقيقة كحكومة ما كانش عندك القدرة، فكانت النظرة دائما للمصلحة العامة
مش لهذا، انه انا بدال ما اخذ هذه القضيه واحارب كل من هو موجود فيها، قد يكون محتاج وقد لا يكون محتاج، لا خلينا انا اركز على الناس اللي هم بدهم يدخلوا من خلال هذه الحاله لتحويلها لحاله امنيه ممكن تضر بعموم المجتمع الفلسطيني او تفسد فيه. لكن لو بدي ارجع ارتب انا انه اذا بتكلم عن الجمعيات مثلا 85% من عموم الحاله، مبادرين قول 10%، بصفي انا هدول الناس هم 5% من المجمل العام اللي ممكن تقول تسميه بوابات العمل الإغاثي أو الكذا. فأنا دائما باجي بشتغل، كانت الهم الكبير إني أنظم الحالة الأكبر، الحالة العامة، الحالة اللي كل الناس بتثق فيها. ثم بعد ذلك أنا الناس المبادرين هم أصلا مين؟ هم ناس ظهروا بحكم وجودهم على السوشيال ميديا، ناس صارت تثق فيهم كذا. هاي مسؤولية برضو كمان المتبرع، في مسؤولية من طرفين، مسؤولية المتبرع انه يتأكد انه تبرعاته وصلت، ومسؤوليتي انا كجهات حكومية اني برضو اتأكد انه هاي المساعدات بتصل. انا اقول لك اخي احمد مرة ثانية، انا ازعم انه الجزء الاكبر، الغالبية العظمى من هذه الحالات ما قبل 7 اكتوبر تم تنظيمها وتأطيرها ضمن مؤسسات او لجان زكاة. هو مش من عبث، يعني كان مهم كتير لإلي هذا الحوار، لأنه بتعرف كنت متصل مع هاي الحالة أو مع نقاشها ما قبل 7 أكتوبر. نعم. في بداية 7 أكتوبر كنت شايف كيف فوضى قاعدة بتصير، وزي كأنه متنبه مبكرا أو حتى يعني مستنفر في الرصد، لأنه في نظام حقيقي موجود قاعد بتم ضربه، وفي تخطيط لضرب مجتمع كامل جميل بيعتمد على هذا السياق. فإذا أنت ضربت المؤسسات بمنصاتها بالهيئات الحكومية من مكان، وضربت فعليا ثقة الناس، وتركت الناس فعليا تتصرف بشكل فردي، وخاصة مع فقدان الثقة بالكيان، فهون فعليا يعني في إشي الاحتلال اشتغل كتير على تدميره. وبعتقد يمكن حتى هيك لو إنه إحنا بنبطل نتعامل مع معاركنا على إنها معارك مؤقتة وبثقة، بعدين بنحل الإشكاليات. بس في إشكاليات كتير كان يمكن فعليا يعني استيعابها أو التعامل معها بشكل مبكر في الوقت اللي كان الأمن حاضر فيه بقوة. يعني أضوي لك على شغلة أحمد مثلا في هذا الموضوع، في موضوع ظلم منظومة العمل الخيري واستهدافها. أنت لاحظ أغلب المؤسسات الخيرية تم النيل منها خلال فترة الحرب، أنا بدي أركز على الحرب، خلال فترة الحرب إما منها أو من الشخوص العاملين فيها. لكن لاحظ أنه نفس هؤلاء الناس اللي كانوا بيستهدفوا بشكل يومي ولحظي المؤسسات والعاملين فيها وبشكل كذا، من يوم ما بلشت هاي المؤسسة المرتبطة بالاحتلال الإسرائيلي تقريبا ما ذكروها، وما ركزوا قديش هاي قتلت أولادنا، حولت مناطق توزيع المساعدات إلى مصائد للموت، قديش في ظلم في التوزيع، فيش أصلا لا في عدالة ولا في غراب بين، ومع ذلك لا يتم التركيز عليها زي ما كان يتم النيل من منظومة العمل الخيري. هذا برضو بيعطينا مؤشر عشان نفهم قديش كان الشغل على تقويض العمل الخيري المنظم والمرتب كان فعلا هو جزء من مخطط الاحتلال الإسرائيلي، 100% جزء من مخطط الاحتلال الإسرائيلي. طيب أدهم، في شق تاني دائما تذكروا فيه، يعني هذا منه إحنا وصغار في طول كرم واطلع لبرا، كل حدا بيشتغل في هذا الكار ما بين قوسين في هذا المجال يتم الطعن فيه. حرامي بالضرورة حرامي. يعني هيك يعني هاي البسيطة يعني بالضرورة حرامي، بالضرورة كذا. وإذا أنت فعليا غيرت عجل سيارتك ولا شريت سيارة ولا بعت بنتك من هون، أنت بتكون فعليا تثبت إنك أنت حرامي. في قاعدة بعرف أنا، في فلوس تشغيلية لهي الجمعيات والمؤسسات، في والعاملين عليها، في من باب شرعي في أشياء، في من باب قانوني في أشياء. بنفع تحطني في هذا السياق بشكل إداري واضح، تمام، من مدخل شرعي، من مدخل قانوني، من مدخل إداري، حتى وصلني لسلم الرواتب لما بنحط فعليا كيف بنحط. حلو. طيب أول حاجة أنا بشكرك على السؤال، والله سبحان الله وأنا طالع عندك على الدرج ضحكت. ليش؟ لأنه أنا جاي معاك بنفس الساعة اللي عملوا عليها حملة وقالوا عنها رولكس. عرفت؟ في أحد البثوث المباشرة ظهرت قالوا عنها فأنا طالع على الدرج فشو لابس الرولكس، بقول أنا لابس الرولكس كمان مرة. طبعا هي حقها 2500 ليرة. وخلينا أقول لك لأول مرة برضو بدي أقول كثير شغلات قلنا لأول مرة، هاي هدية من الدكتور أدهم الشرقاوي الصديق العزيز. يعني بعد ما صارت حملة إنها رولكس اتصلت بأدهم بقول له أبو مالك الحقني،
انت مهديني الرولكس. انت ايش مهديني؟ فبقول لي ايش؟ بقول له الساعه اللي جبت لي اياها. فبقول لي والله يا ابو ابراهيم شريتها من المول اللي عندكم ب 2005. ابعت لك الفاتوره 2500 ليره. فيعني حقه كله $70. فقلت له صارت رولكس، وصارت ايش قال عنها 9000 وشي قال عنها 25000. فهي الساعه مره ثانيه. طبعا ليش ذكرت هذا المثال وحبيت اني ادخل؟ لانه هذا بيعطيك الجو العام اللي حقيقه يمكن قالوا حتى علي بن أبي طالب رضي الله عنه إنه من تصدر أمر العامة يجب عليه أن يتبرع بعرضه أو جزء من عرضه في سبيل الله، لأنه حتما مشتوم. رحت يمين يعني تقدح، رحت شمال حتقدح. المسألة الثانية، أنا بعتقد أنه المؤسسات أيضا الخيرية عليها جزء من المسؤولية. كيف؟ اليوم انت مش غلط كمؤسسه خيريه انك تيجي وتكون عندك شفافيه وتقول للناس بشكل واضح انه والله قديش انت بتاخذ مصاريف، اللي هي المصاريف الاداريه او التشغيليه، النسبه الاداريه. باختصار شديد، باختصار، لانه انت لما يكون عندك جمعيه وعندك موظفين وعندك ادوات تشغيل، عفوا ما راح تجيبهم من السماء، انت بالضروره راح تاخذهم كنسبه تشغيليه من هاي التبرعات. شفافيتك ووضوحك مع الناس ومع المتبرعين كثير مهم، لانه الخوف من هاي النقطه انه احنا والله احنا بناخذ نسبه، لا بناخذش نسبه، احنا بناخذ 5%، احنا بناخذ 2%، هذا مدخل انه الناس تشكك فيك. انا واحد من الناس اللي كثير بالنسبه لي مهم جدا انه المؤسسات الخيريه يجب ان تكتب على مواقعها قديش النسبه اللي بتاخذها. الامم المتحده اللي الناس بتعتبرها يعني كيف اقول لك البروفيشنال، كاتب على موقعنا بتاخذ 37.9%، رغم انه هاي نسبة انا بعتبرها جنون ولا ارى انها منطقية، ومع ذلك امتلكت الشجاعة انها تكتب، ومع ذلك الناس ما بتشكك فيها. لاحظ. لكن المؤسسات الخيرية اللي هي فعلا ممكن تاخذ 5 او اقل او 10%، الناس بتشكك فيها. جزء من هذا الموضوع تتحمل مسؤوليته الجمعيات. الوضوح مهم. طب كيف بيتم تحديد النسبة هاي؟ كل جمعية لها طريقتها. يعني أنا بعرف مثلا بعض الجمعيات اللي أنا أتعامل معها حتى أتابع معها في ملف غزة، عنده عنوان عريض إنه إحنا من مشاريع اللي ذاهبة لغزة في فترة الطوارئ والإغاثة هاي ما في نسب إدارية، لكن تستمر اقتطاع النسب الإدارية بنسبة مثلا 7% من باقي المشاريع اللي هي بتشتغلها الجمعية. بيتم اقتطاع مثلا 5%. كل جمعية أخي أحمد ما في نظام موجود، لكن عدد لا بأس به من الجمعيات. وأتكلم مثلا عن الجمعيات الإسلامية، عندها ما يسمى بالدليل الشرعي لتنظيم أعمالها. هذا الدليل الشرعي هو اللي بيقدم لها. أنا أكاد أزعم أنه معظم الجمعيات تتجنب اقتطاع نسب إدارية من الأيتام والزكاة. من وين بيجيبوا مصريات؟ بيجيبوها من الصدقات والمشاريع المختلفة. عدد كبير أنا بعرفه من الجمعيات تتجنب اقتطاع من هذين القطاعين، لكن الصدقات والمشاريع العامة مثلا مشاريع المياه، المساجد، الإغاثة، غيره، بياخذوا منه النسبة الإدارية. وأنا برجع بقول لك الناظم العام أن النسبة الإدارية ليست شيء مخجل للجمعية، لأنه إذا أنت بدك تقول والله أنا باخدش نسبة، طب تعال جاوبني على السؤال الثاني. أنت كيف فاتح جمعية؟ كيف مشغل موظفين؟ وكيف بتتحرك؟ وعندك مثلا مقدرات، مثلا بعض الجمعيات عندها سيارات، عندها كذا. بالضرورة أنت بده يكون عندك هذا. في بعض الجمعيات بتزاوج بين أمرين: الأمر الأول النسبة اللي بتقتطعها، الأمر الثاني المساهمات الحكومية اللي بتكون عندها. هذا بتلاقيه مثلا في أمريكا، بتلاقيه في كندا، بتلاقيه في دول الاتحاد الأوروبي. جزء من المؤسسات بالمناسبة في تركيا تحصل على هذه المعونة الحكومية، إما على شكل إعفاء من الضرائب أو أشكال أخرى، لكن في عندها المعونة الحكومية. في بعض المؤسسات مثلا زي قطر الخيري مثلا في دول الخليج، واعتقد موجود في الكويت، في مساهمة حكومية، مساهمة يعني بتيجي الحكومة هي بتقدم تبرعات من خلال هذه الجمعيات، تعينها من خلالها، يعني بتقول لها انه هاي مساهمة تشغيلية لهاي المؤسسات. أيضا هذا جزء منه موجود في المؤسسات الخيرية. الباقي عموم المؤسسات الخيرية أنا بقول لك يتم اقتطاع نسب تصل في عمومها أو في معظمها أو في مجملها ما بين 5 إلى 10%. قد تزيد قليلا أو قد تقل قليلا، ولكن هذه النسبة اللي أنا رأيتها عند مجمل المؤسسات. كيف بيتم اقتطاعها؟
إما بيتم اقتطاعها من المشاريع دايركت مباشرة، أو وهذا رأيته أنا في عدد من المؤسسات كل مشروع يتم الإعلان عنه يضاف له النسبة. يعني مثلا هذا المشروع بكلف 10 قروش يضاف له نسبة مثلا 5% من التبرعات. وبدي أرجع أقول للمرة الثالثة أخي أحمد، هذا لا يعيب المؤسسات. المشكلة في كثير من المؤسسات إنها مع الجمهور لا تعلن عن نسبتها. لكن لو جيت أنت تطلعت مثلا على المشاريع اللي تقدم لشركات من المؤسسات الخيرية، تقدم لشركات أو تقدم مثلا لجمعيات أخرى اللي هي الجمعيات بسموها الجمعيات الداعمة الممولة، سترى أنه هي بتكتب في مشاريعها نسبة 5% مصاريف إدارية. موجود هذا الكلام ومدون. لكن وين المشكلة؟ إنه هذا كلام مش معلن للجمهور أو مش مكتوب على المواقع الإلكترونية تحت بند إنه والله ممكن يعمل نوع من العزوف عند الجمهور إنه يتبرع لهاي الجمعيات. فهمت علي؟ يعني بيصير هذا كلام. لكن أنا لا أرى إنه هذا فيه من الصواب بشيء. الأصل أن نعلن للجمهور والجمهور يكون عارف، لأنه في الآخر المتبرع يعرف جيدا إنه في الآخر في اقتطاع نسبة إدارية، لأنه أنت في الآخر عفوا هذول الموظفين اللي موجودين في هذه المؤسسات عندهم أولاد وعندهم بيوت وعندهم حياة، وبالضرورة بدهم ياخذوا رواتب. وبالتالي كيف بدهم ياخذوا رواتبهم؟ هم أصلا أنا اليوم لو بشتغل في جمعية خيرية مثلا سين، وبعطي من وقتي كل يوم 9 ساعات أو 10 ساعات مثلا من وقتي لهذا العمل، تمام؟ طب في الآخر في حق إني أخذ راتب. ليش أنت مثلا في قطاع الإعلام تشتغل مثلا في الدولة، تشتغل في الدولة تلاقي والله أنت صحفي، مش أنت بتعطي مثلا 10 ساعات، ما أنت بتاخذ راتب، بتاخذ مقابل. أحيانا أنت بتدفع حقه. إحنا مثلا اليوم هنا موجودين في تركيا، قطاع التلفزيون من وين بياخذوا مصاري؟ ما احنا بندفع في فاتورة الكهرب، مزبوط؟ مش بندفع اعتقد ليرة او اكثر في هذا الموضوع. وبالتالي ما فيها اي مشكلة. لا يجوز ان نتحرج ولا يجوز ان نخجل من شيء شرعي. يعني حتى لما ربنا سبحانه وتعالى بيقول انما الصدقات للفقراء او الزكاة والعاملين عليها، نعم العاملين عليها المقصود فيها هي المصاريف الإدارية اللي تعطى او نظمت اليوم على شكل مصاريف إدارية تعطى للجمعيات. ليش انت بتخجلش وانت بتقدم مساعدة للفقير وللمحتاج ولابن السبيل لكل مصارف الزكاة، وبدنا نيجي نتوقف عند كلمة والعاملين عليها نصير نعمل عليها وكأنه والله هي صارت مجال للتندر. طب بدي أحط حالي محامي الشيطان شوي. توكل على الله، تفضل. من بعد إذنك يعني. وأنا ما بدي أكون مدافع عن المؤسسات. أول شيء 5-10% لما بكون في $1000 غير لما بكون في مليون. نعم طبيعي. تمام. صحيح. وفي يعني حتى هذا النقاش يعني بعتقد نقاش شكل إدارة أكثر من نقاش 5 ولا 10%، لأنه كمان في مشاريع مثل ما أنت بتعرف إنه في أشياء بدها 20-30 واحد ينفذوها، وفي مشاريع بدها 5. صحيح. فبعتقد حتى نقاش النسب هو مش الإشي اللي بيظهر لا برا بالخارج، بقدر ما إنه برضو في نقاش تاني. وبعتقد في حالة غزة بالشكل اللي أنت حكيت لي إياه، هنالك طبقة من العاملين عليها أمورها مسيسرة ماشي حالها، ما انقطع راتبها مع انقطاع الرواتب المتعدد، ما صار عندها دروب مثل ما صار في مكان تاني. فأنت فعليا بنفع تحط حالك مكان أي حدا في هذا المجتمع اللي بشوف ما بين قوسين أدهم أبو سلمية شغال من سنة ما بلش في هالكار لليوم شغال والحمد لله أموره طيبة. نعم. في وقت أجيالنا أو أجيالك كمان انقطعت بالشغل أو صار عندها دروبات أو صار عندها مشكلة أو كذا. فبعتقد كمان المدخل تبع 5-10% والإعلان عنها أنا بفكر إنه يعني تمام لازم يعملوه، بس كمان لازم يكون في مظاهر تانية من نقاش الشفافية. وبعتقد كمان في مشكلة تانية يعني ما بعرفش شو حلها يعني، بس بعرفش إذا بتوافقني، هاي الطبقة اللي بتصير فعليا داخل المجتمع من العاملين عليها اللي هم أمورهم ميسرة وأمورهم ماشية واشتروا بيوت أو اشتروا سيارات وصار عندهم أشياء، في وقت بقية الشباب عاطلين عن العمل أو بيستنوا المساعدات منهم. بعتقد في فجوة هون كثير كبيرة. حلو. شوف هذا سؤال جيد. بدنا نفرق بين شغلتين. أول حاجة بدنا ناخذ دائما ما بنفع نتكلم عن الأمور بإطلاقها وكأن كل العاملين هم صار معهم هذا اللي صار. عفوا أنا اليوم بشتغل في مجال العمل الإغاثي وبشتغل مع عدد من المؤسسات، يعني أنا بقدم لها استشارات وبتابع أعمالها، ومع ذلك يعاني أهلي في غزة اليوم ما يعاني عموم المجتمع، عموم الناس. ولا أعتقد أنه في ناس بيشتغلوا في العمل الخيري اليوم ظروفهم يعني أحسن بمراحل عن غيرهم. هلا ممكن يكون هو وضعه أحسن شوية بحكم أنه هو على احتكاك مباشر. تجاوز 7 أكتوبر ارجع لورا. حتى لا قبل قديش النسبة والتناسب
قديش النسبة والتناسب. هاي مهم أحمد، يعني مهم إنه إحنا ناخذ الحالات. ما أجي أقول والله مثلا في حالة أحمد أو حالة أدهم أو حالة سين أو صاد أو عين. أنا والله أعرف مئات من العاملين في العمل الخيري واللي قضوا 40 سنة في العمل الخيري، والله وبالله وتالله أنهم لم يخرجوا من الدنيا بشيء إلا راتبهم اللي كانوا بياخدوه وكانوا بيصرفوا فيه على أولادهم. أعرف مدراء جمعيات والله لولا العيب يعني، أو إنه هاي خصوصية ناس لذكرت لك إياهم بالأسماء. أنا أدهم ما بدنا نوصل لهذا المحل. لا مش هذه الفكرة. بس معلش، هذا الزلمة هو كان باخذ مصاري في الوقت اللي جاره لأنه ما في شغل 100%. ما هي أرزاق. يعني هذا اللي بحاول أقوله. أحمد أنت اليوم تشتغل في العمل الإعلامي صح؟ تمام. كم مليون من الشباب اللي في جيلك ما بيشتغل؟ هي العمل الخيري وظيفة في النهاية. يعني إذا واحد الله عز وجل أكرمه بأنه يتوظف اليوم، حتى العمل الخيري ما عادش والله لأنه فلان هتوع على العمل الخيري. هي مش هيك. اليوم اللي بيشتغل مبرمج أو بيشتغل مصور أو بيشتغل في محاسب مالية مثلا أو بيشتغل في إدارة المشاريع أو في كتابة المشاريع، ما عادش هو واحد في الشارع أنت بتجيبه وبتقول له والله تعال اشتغل عشان نسين وصاد وعين. هلا حتقول لي هاي الحالات موجودة ولا مش موجودة؟ أنا بقول لك موجودة. يعني أنا بس تقدرش تبني عليها مؤسسة. الله يفتح عليك. أنا باجي بطلع على ال الكتلة الأوسع، ما باخذ الكتلة الأضيق. يعني ممكن اليوم والله أجي أنا في العمل الخيري أجيب مثلا أخوي ابن عمي، والله ممكن أشغله آذن، ممكن أشغله يروح يوزع كراتين، بس ما بقدر أشغله محاسب، ما بقدر أشغله إداري، ما بقدر أشغله مبرمج، ما بقدر أشغله هاي بدها تخصصية. الآن هذا الراجل كيف أجا؟ هنا بدنا نحاسب المؤسسات. يعني كيف أجا؟ هل هو أجا بإعلان وظيفة مش بإعلان وظيفة؟ أنا بقول لك في غزة في السنوات الأخيرة لا، صار حتى في هذا الموضوع في متابعة ورقابة، وصل إلى درجة أنه صار في كمان حتى مساءلة كيف فلان توظف وكيف فلان ما توظف. لكن أنا بدي أفترض بالعموم اليوم ما بنفع نيجي نقول والله لأنه فلان بيشتغل في العمل الخيري ولأنه جاره أو صاحبه أو ما بيشتغل فهو أخذ أفضلية. هاي أرزاق مش أنا ولا أنت اللي بنحددها. لأن حاجيك أقول لك بنفس المنطق أحمد، ما هو أنت بتشتغل إعلام، فلان بيشتغل طبيب، فلان بيشتغل محاسب، ما هو بيشتغل وقرينه ما بيشتغل. هاي أرزاق. ما بنفع اليوم أخي أحمد نيجي نفصل العمل الخيري وكأنه قارة لحاله. لا، هو مكون. هو اليوم سموها منظمات المجتمع المدني، زيها زي كل منظمات المجتمع المدني اللي بتشتغل. الآن الموضوع حجيك عشان واحد موضوع التكسب من العمل الخيري. هلا إذا في حالات ظهر إنه هي فعلا تتكسب من هذا المجال بشكل مبالغ فيه، هنا بيجي دور الجهة الرقابية. هل هو والله بيشتغل ضمن مؤسسة؟ بنيجي بنحط المؤسسة هاي وبنسأل ليش هذا الشخص بتكسب بهذه الطريقة الظاهرة. بس كمان ما بنفع أقول والله لأنه فلان بيشتغل في العمل الخيري ممنوع يمارس مثلا أي أعمال أخرى. هاي كمان أنا بعتبرها من الظلم اللي واقع على المنظمات. أنا مثلا شفت في هذه الحرب تعرف في مشكلة بالصور النمطية واضح لي على العاملين عليها. يعني إنه يعني عادة كنا بعرفش بجوز إنه إحنا وصغار كنا نعتقد إنه هم رجال دين اللي بيشتغلوا في القطاع الخيري، بعدين لما تحول إلى قطاع محترف، نعم، قطاع مهني الله محترف، يفتح عليك، ممتاز. أنت بتحكي فعليا على إنه أنت ممكن تكون مدير جمعية بس كمان بتاخد مشاريع استشارية مع جمعيات أخرى، تقبض مقابل ساعة استشارية أو مقابل أشهر، وهذا يعني هاي مهنة بحد ذاتها. نعم. يعني هذا عمل احترافي بحد ذاته. فواضح لي حتى يعني يمكن في مشكلة أساسية بفهم المجتمع للعمل الخيري والعمل الإنساني، إنك أنت بدك تفنى نفسك شمعة تحترق من أجل الآخرين. الله يفتح عليه. تمام. هو شوف، هو أحمد إحنا نبنى في صورتنا الذهنية إنه لازم يشتغل في العمل الخيري يكون فقير. حقيقة ممنوع. إذا بنى بيت فاهم بس صعب. اسمع يعني إذا بنى بيت متهم، زي ما أنت قلت، إذا غير سيارته متهم، إذا زوج أولاده متهم. الناس مش هيك. أنا أصلا ضد أن يكون العاملين في العمل الخيري هم فقراء. لازم يكونوا شبعانين. لازم يكونوا شبعانين، ولا أنت حتفتح له مجال للفساد بطرق مختلفة. هاي الأمر الثاني، أنت شوف في الحرب في نماذج لبعض الإخوة أفاضل وبنعرفهم كلنا بيشتغلوا في العمل الخيري ومحترفين، وبيشتغلوا مثلا في قطاع الإعلانات على السوشيال ميديا. كانت الناس بتلوم عليهم، انت كيف بتشتغل في العمل الخيري وفي نفس الوقت قاعد بتعمل اعلانات مثلا لشركة سيارات؟ طب ما هذه جزء من عمله. هو عنده عمل تاني فاتح يا سيدي مصلحة تاني. انا اليوم مثلا بشتغل في القطاع الخيري، في نفس الوقت انا بكتب لمجلة في قطر وبكتب لمجلة في مجلة المجتمع في الكويت، وتقاضى مقابل ذلك. انا بقدم دورات تدريبية في الديجيتال ماركتينج
وبقدم استشارات في بناء المؤسسات الخيرية بشكل محترف، وأتقاضى مقابلها. هذا بياخذ مني جهد، ياخذ مني وقت، بياخذ مني على حساب بيتي وعلى حساب اهلي. هذا مهني يعني احنا بس بعيدا هو هذا مهني، هو يعني هذا عمل انا بحد ديجيتال ذاته. ماركتينج مثلا اخي احمد، انا ديجيتال ماركتينج في القطاع الخيري يمكن من اوائل الناس اللي برزوا في هذا الملف، واخذت فيه عشرات الدورات اللي دفعت فيها فلوس عشان اطور حالي، دفعت فيها فلوس. انا اليوم مثلا من ضمن اعمالي اني انا بشتغل مع بعض المؤسسات في بناء ما يسمى الهوية البصرية للمؤسسة وإدارة السمعة الخيرية. طب هذا العمل ما أنا تعبت وسافرت وأخذت دورات تدريب. اليوم ليش أنا مطلوب مني إني ما أشتغل؟ مطلوب مني ما أوسع منافذ رزقي. ليش؟ هل مطلوب إنه أنا أكون إيد سفلى؟ لا مش مطلوب. تعال نعمل محامي شيطان آخر. تفضل. في نقاش يتعلق بتبعات الحصار دائما كان موجود. غالبية الجمعيات والمؤسسات اللي كانت موجودة شغالة في غزة هي مقربة من الحكومة، نعم، مقربة من حماس بشكل أساسي. فلما كان سياسيا بنحكى على توزيع تبعات الحصار وكذا، يعني مرة تانية نمسك هاي الشريحة العاملين عليها، حلو. كمية الناس اللي شغالة بهذا القطاع، ففي إشي فعليا يعني لحاله رح يفرز حالة ما بين عموم الناس، تمام، وفكرة الناس اللي شغالة في هذا الأطر اللي هي غالبيتها تتبع إلى حركة حماس والحكومة اللي موجودة في غزة طوال الوقت. وهون فعليا هذا النقاش هو مش نقاش بس شخصي وعلى مستوى مهني، فاهم المبررات الطويلة، وبعتقد كمان إنه مش المفروض الواحد يفكر كتير في كمية الاتهامات اللي يعني هيك اللي الناس بترميها. بس من مكان تاني في إشي سياسي أدهم، إنه في نقاش على تبعات الحصار بالسنين اللي فاتت، إنه في فجوة ما بين إنه مرة تانية أنت عشان قاعد قدامي ومنطحش عليك يعني، بس انه أدهم فعليا هو شغال في هذا السياق، راتبه شغال وموجود، وما بين الناس فعليا اللي بتنتظر $100 من أدهم يعني في هذا السياق. ونموذج أدهم هو نموذج للشخص المقرب من تنظيم ما، المقرب من عمل حكومي ما وكذا. فصار في طبقة سياسية موجودة وضعها أفضل بدي أقول بهذه اللغة من عموم الناس اللي موجودة. وهون انفتح نقاش سياسي طويل واجتماعي على قضية أنه تبعات الحصار غير مش موزعة بشكل عادل على عموم الناس. شوف، لو بدي أتكلم في هذا الموضوع بوضوح وبصراحة، ستجد أنه أكثر من ظلم يمكن في سنوات الحصار كانوا أبناء حماس. يعني إذا بدي أتكلم بصراحة وبتركيز على أقول لك ليه ما بدك تحكي بصراحة؟ لا بدي أتكلم لا، لأنه أحيانا نشوف الوضع الداخلي في بعض الآلام والجراح في واقعنا الفلسطيني، أنت بتحاول تتجنب إنك تعمل عليها فوكس، لا على اعتبار إنه هاي ممكن تسمى ضمن المكايد السياسية أو شيء من هذا القبيل. وأنا يمكن بطبيعة شخصيتي، حتى لو أنت مثلا تابعتنا على تويتر مثلا على السوشيال ميديا، أنا نادر جدا ما بتكلم عن الوضع الداخلي الفلسطيني، مش لأني عجزان إن أتكلم فيه. أنا حتى في عز الحملات اللي كانت مثلا تستهدفني أنا شخصيا ما كنت بعلق، وكنت أقول سيب الناس خلص، المهم أن تنافس الناس أو أن تتوجه للناس بالعمل، المهم أن أنت تشتغل، والله عز وجل هو متكفل أنه في الآخر إن شاء الله رب العالمين ينصفك. لكن خلينا بدي أعمل لك فوكس تاني، ومن واقع أنه أنا ابن غزة وعايش فيها. أنا اليوم مثلا كأدهم اللي بطريقة أو بأخرى محسوب على الحكومة. أنا والدي كان بيشتغل في بيئة المقاولات، تمام. والدي حتى آخر هذه الفترة ما كانش بيشتغل. أبوي أقول لك أنا هيني بشتغل في العمل الخيري، صح؟ خلينا اليوم هيك أتخربها معي على الآخر. أنا بشتغل في العمل الخيري. أنا والدي حتى قبل 7 أكتوبر كان عنده دكانة حاصل وعامل في دكانه وبترزق منه. لو أنا نموذج، أنا أعتبر نموذج، لأنه أنا اليوم أجد نفسي في مكان ودافع فيه عن كل هؤلاء العاملين في هذا القطاع، لأنه في جزء حقيقة أنا بقول لك مظلوم من هذول الناس. لا شك أنه في جزء آخر زي ما في تجار حروب، في سميهم تجار مساعدات، سميهم مش بدك تسميهم، بس خذ هذا الجانب. أنا لو بدي أشتغل بمنطق اللي الناس بتتكلم عنه، على الأقل كان باخذ المساعدات من عند مين؟ من عند أبويا، بوزعها على الناس، يعني بشتريها من دكانة أبويا وبوزعها مثلا على الناس، وأبوي بصير عنده فلوس، بروح بشتري من وين؟ من السوق، وبالتالي بتضل دكانتهم شغالة. أنا والدي من شهر 11 2023 إلى الآن خلص يعني مش حيرجع، ما عنده دكانة، خلص فنش كل شيء في الدكان، انسحب يعني، راح شروا الناس وسكر والدي دكانته، ما عنده قدرة، ولا أنا عندي قدرة أفتح له دكانة. هاي أنا نموذج للناس اللي بيشتغل في العمل الخيري. أقول لك أكثر من ذلك،
أنا عندي 3 من الإخوة غيري ووالدي ما قبل 7 أكتوبر. الآن بدي أتكلم، أنا الموظف الوحيد في البيت، وأنا موجود في الحكومة، وموجود كنت في موقع، مش موجود موظف موظف عادي. هاي والدي وهي 3 من إخواني، ولا واحد موظف. حتى أخوي محمد اللي هو طبيب النساء والولادة تخرج قبيل الحرب، ومسكين دخل في موضوع البورد والامتياز اللي هو لازم يداوم في المستشفيات، بتعرف موضوع الساعات، عشان ياخذوا البورد الفلسطيني. يعني ليس موظف رسمي بياخذ الآن زي مكافأة. بس أدهم أنت موظف حكومي كمان، هم كان 40,000 موظف في الحكومة كان 45,000 نعم. يعني 45,000 موظف من 2 مليون، يعني كمان هون عم نحكي. أنا جايك هذا امتياز. لا مش صحيح. الحين هجيك ليش؟ لأنه في المقابل هدول 40,000 اللي هم خلينا نسميها الشريحة المحسوبة على حماس، أولا لم يكن 40,000 محسوبين على حماس. هاي كمان برضو من التجنيات الموجود. الجزء الأكبر من الموجودين هم مقربين أو محسوبين على حماس، هذا صحيح، لكن ليس الكل. ليش؟ لأنه كان عندك قطاع التعليم، قطاع الصحة، هاي قطاعات تخصصية، فاللي كان بتقدم وهذا. أضف إلى ذلك أنه في فترة ما بعد خلينا نقول 2010 أصبح مسألة الرقابة والضبط لما استقرت أمور الحكومة بشكل أكبر، ما عاد في البعد التنظيمي حاضر عند الحكومة الفلسطينية. بس مش هاي النقطة تبعتي، نعطيك النقطة على الهامش الآخر. في الوقت اللي أنا كنت بداوم فيه كموظف 8 مثلا ساعات في اليوم، وبالتالي ما عندي قدرة أعمل أعمال أخرى، كان في 70,000 موظف تابع للسلطة قاعدين في بيوتهم بتقاضى ضعف الراتب اللي أنا كنت بتقاضاه في غزة، وعنده قدرة يشتغل على سيارة أو يفتح دكان أو يفتح مصلحة ثانية، وهذا محسوب على فصيل فلسطيني أو سياسي آخر. بس لأنه أنا ما عملت عليه فوكس، ما ركزت عليه في الإعلام، ولأنه في عندي قضايا أنا بتوقع أنه أولويتي أركز عليها، عرفت علي؟ كان هو بمارس وهو قاعد في البيت بمارس هذا الدور، بمارسه علي، يعني ماخذ راتبه قاعد ورا النت و24 ساعة عامل فوكس، اطلعوا فلان، شوفوا فلان، سووا فلان، وهو ناسي انه هو قاعد في البيت، عرفت علي؟ وبياخذ راتب اكثر من $1,000 مثلا او اكثر او اقل كل شهر، وهو قاعد في البيت مقابل لا شيء بدون اي اعمال. ايش العمل اللي بيعمله؟ انه بضلوا سهران طول الليل يطلع قصص واشاعات، وبضلوا نايم طول النهار لبعد العصر، وبصحى بعد العصر بسب على الحكومة. في الوقت اللي انا كنت فيه بقوم بأشتغل من الصبح، بصلي الفجر وبطلع على عملي وبمارس عملي وببحث عن وظيفة، بيجي ما هو بعض أبناء جيلي نفس الشيء. أنا حتى بقولها لإخواني، أنا وبقولها لأولادي وبعلمها. تزعلش من واحد هو بصلي الفجر وبطلع بقول يا رب الرزق، بيشتغل في مخبز أو بيشتغل مدرس أو أيا كانت وظيفته، وبين واحد أحمد هو بينام لبعد العصر، وهذه كانت موجودة، وبضلوا سهران طول الليل، وبعد ما يصحى بعد العصر بقول بسب على الحكومة، الله يلعن ابو الحكومة اللي مش موفر لنا ولا حاجة. لأنه برضو كمان أنا مش حقدر في ظل إذا أنا بدي أتكلم الآن عن جغرافية غزة وأعداد السكان. طب أنت بتعرف كم عدد الشباب في غزة؟ من 18 ل 35 655 ألف شاب. جغرافية غزة وظروف غزة وطبيعة غزة الجغرافية يستحيل معها أخي أحمد، يستحيل معها إنك أنت توظف كل الناس. بس بدي أضوي لك على شغلة يمكن أنت وكثير من المشاهدين ما بيعرفوها عن غزة. هل تعلم إنه إحنا ما قبل 7 أكتوبر، والآن ضمن المشاريع اللي إحنا بنشتغل عليها حتى بعد الحرب اشتغلنا عليها في ظل الحرب عشان نرجع نثبت أمورهم، هل تعلم إنه كان في 30,000 شاب بيشتغلوا عن بعد في غزة؟ ما عنده وظيفة في غزة بس بيشتغل عن بعد. يعني ممكن عفوا أنت في هذه الحلقة يكون المنتج تبعك من غزة، أو يكون المهندس من غزة. 30,000 العمل عن بعد. طب هذا الشخص كيف كسب هاي الفرصة وصار يشتغل عن بعد؟ طور مهاراته، راح تعلم لغة، راح طور مجالات، شاف العالم وين رايح. ما راح والله درس تاريخ في الوقت اللي هو عارف إنه ما في احتياج لمدرسين تاريخ، راح درس شيء يتوافق مع المجتمع. وبالتالي أخي أحمد لكل أولا الأرزاق بيد الله عز وجل. انت ماشي بحق الألغام على فكرة. لا مش حق الألغام، أنا بضوي لك. لا لأنه قصدي هاي الإضاءات اللي أنت قاعد بتعملها هي إضاءات يعني من مكان سلطة، يعني عادة يعني تعال نضوي هيك لبعض. نعم فعليا عشان نسلك من حقل الألغام هذا، إنه الأنظمة عادة هي بتحكي فعليا إنه الناس ما بدهاش تشتغل، أو الناس ما بدهاش تعمل، أو الناس ما بدهاش تشارك. بس أصلا أنت موجود في واقع، يعني 30,000 هدول في كتير عشرات الآلاف ومئات الآلاف من الشباب اللي موجودين اللي عندهم قدرة فعليا على إنهم ينتجوا واشتغلوا على حالهم وبيشتغلوا فعلا، بس ما في فرص. صحيح. أنا بس لا أحمد بس حتى أضوي على، أنا لا أنكر إنه في عندك حصار.
لا انكر انه انت هو هذا الاساس. لا انا ما بنكر هذا الموضوع. معلش مرة تانية، هو هذا الاساس ادهم اللي بحيد يعني مئات الاف الشباب اللي انت تفضلت حكيت عنهم، واللي خلى الناس فعليا تطلع لبرا. صحيح تمام. صحيح. وتطلع على البحر وتطلع على اوروبا، وتحولت القصة بتعرف قبل 7 اكتوبر لحفلات توديع. صحيح. في هذا الوقت في فئة من الناس اللي شغالة وبتعمل وبتبني وبتساوي. في فجوة صار في المجتمع. بحاول أقول خلال مسار كسر الحصار وخلال مسار تمكين المجتمع تعززت فجوة أكتر، وتعززت فعليا تبعات الحصار إلى غزة، ما بين الناس العاملين عليها، ما بين الناس اللي في الحكومة، وما بين المجتمع ككل. هون هذا النقاش بس اللي بحاول أقوله أكتر من فكرة. لا ما هو بدي أقول لك شغلة. ما هو أنت لما تيجي مثلا تقول موظفي الحكومة حتى أنا مش بصدد أن ندافع عنهم، موظفين العاملين بالعمل الخيري وحتى ككل. بالعمل الخيري هو برضو كمان قديش راتبه. الفجوة أحمد مش بالشكل اللي بيحاول أحيانا خصمك السياسي إنه يبينها. لا مش خصم سياسي. أنا مش محامي الشيطان هون، بس بكون مكان تاني. والنقاش مش نقاش راتب ولا دولار، نقاش إنه في حدا مش عم بدخل له مصاري وفي حدا بدخل. صحيح موجود. فحتى الإجابة تبعت إنه مثلا فلان روح ومعوش أي إشي، يعني مش حافظ مشترك ولا أي مصاري، ما بستبعده. بالعكس هذا الحال الطبيعي، لأنه أصلا ميزان الرواتب وسلم الرواتب في غزة مع الوضع الاقتصادي الموجود هو الحد الأدنى، يعني أرقام وأشياء الواحد بتخيلهاش. فأنت بس تيجي تمسك هذه التفاصيل بتقول إنه لا، في فجوة موجودة حقيقية بين الناس المستمر عملها والناس المستمر. خلينا نقول أحمد هذا الواقع موجود في كل مجتمعات في الدنيا. يعني ما في مجتمع اليوم مثالي تيجي تضوي تقول والله هذا المجتمع مثالي. يعني احنا اللي موجودين في تركيا كم نسبة البطالة؟ 12%. يعني في ملايين الشباب التركي ما بيشتغل. هاي مجتمع في دولة انت مستقرة الى حد ما، وانا وانت وجدنا فيها فرص ومنافذ انه نشتغل، في حين انه في شباب تركي ما بيشتغل. مزبوط. انا جاري اللي ساكن على قبالي عنده 2 أولاد، واحد عمره 30 سنة وواحد عمره 28 سنة، 2 ما بيشتغلوا ويبحثوا عن فرصة، وأنا موجود في البلد وبشتغل في مؤسسة تركية. يعني أنا وجدت فرصة. أنا بدي أرجع أقول لك إحنا بواقع غزة في حصار. لا شك إنه في ناس بدنا نرجع نسميهم تجار الحصار أو تجار الحروب، بنى طبقة مجتمعية معينة. لكن أنا برجع بضوي على الموضوع بصورته العامة. هدول كم في المجتمع؟ هذا رقم لا يذكر حقيقة. إذا أنا جيت اطلعت على عموم المجتمع، هاي اللي أنا بدي أتكلم فيه. أنا شخص واقعي، ما باخذ والله كلام الناس وبقعد أنا أسقف فيه. في حالة معينة يذكر لي إياها، هذا اللي أنا بقوله. اليوم أنت بتيجي بتقول في المجتمع حالات. نعم، إحنا مش مجتمع ملائكي. أخطر شيء إحنا بنعمله في أنفسنا كفلسطينيين لما بنيجي نصور أنفسنا على إنه إحنا ملائكة. إحنا مش مجتمع ملائكي. إحنا مجتمع فيه الصالح وفيه الطالح، فيه الكويس وفيه المش كويس، في الإنسان اللي بيتقي الله عز وجل في عمله وفي شغله، في اللي بيتقيش الله عز وجل بشغله وعمله. في ناس في هاي الحرب صابر وثابت ومرابط، في مش صابر ومش ثابت ومش مرابط. في قادر يتحمل معك أكثر وفي مش قادر يتحمل معك أكثر. أنا بتكلم بهذه الواقعية أحمد. اليوم أنا بدي أجي أقول في شريحة من الناس طلعت، أنا بقول لك ما في شريحة من الناس. في شريحة من الناس استفادت. اليوم الآن إحنا في ظل الحرب، تتوقع أنه في ناس مش مستفيدة من الحرب في غزة وظروفها؟ صدقني قادر تجيب الجوز واللوز لو توفر، موجود في المجتمع. اللي قاعد بتاجر في العملة هذا وبيلعب فيها ب50%، ما هو أس البلا من وين؟ ما هو جزء منه من عندك من غزة. هذا موجود. الآن بدي أجي أقول والله هدول. طيب أنا بعرف بالأسماء مين جزء من هدول الناس، وبنشوفهم يعني، ونشروا فيديوهات في الفترة الأخيرة ونشروا أسماء لهم في الفترة الأخيرة، وبعرف أنا اليوم انتمائهم السياسي. هل من المنطق أو العقل إني أنا أروح كأدهم أجي أقول والله جماعة سين اغتنوا على ظهر الحرب وكذا أو كذا؟ لا، هو لذاته فاسد. هو فاسد، هو يتحمل مسؤولية فساده. ما باجي بحملها على طبقة، لأنه أنا بدي أطلع للمجموع العام. اليوم أنا لما بدي أطلع على الشكل العام للناس اللي قادوا سواء الحكومة أو قادوا البلد أو كذا، كيف ظروفهم؟ أنا ما شفت التغيير الواسع، بمعنى أنه تغيير واسع. بس واحد بيشتغل في موقع مسؤولية، مثلا هو وزير أو هو موظف مثلا درجة عالية، طبيعي أنه يكون في عنده راتب جيد. وأنا برجع بقول لك أنا ضد فكرة أنه والله إذا أنت محسوب على تيار سياسي معين مطلوب أن تبقى عايش حياة الفقراء. هذا مش منطق. وبرجع بقول ما في مجتمع 100% صالح، ما في عمل 100% صحيح، دائما في هوامش.
الجريمة أحمد، الجريمة الكبيرة اللي بنرتكبها بحق أنفسنا أحيانا، إنه لما أجي أنا أطلع على 2% أو 3% أو 5% whatever اللي مش صح، وأركز عليها وأحولها وكأنها كل الدنيا، وآجي أسيب 80 أو 90% اللي هي فعلا نقاط الضوء اللي موجودة. أنا ذكرت لك نموذجين، أنا أزعم وأنت بتعرف يمكن في هذا إنه ما حد قبل هيك تكلم عنهم، مثلا موضوع الزراعة وجانب زراعة، ما حد تكلم عن المنصة، ما حد تكلم عن الجهد الإيجابي اللي أنت بتبذله للتطوير. طب لو هاي الطبقة من هذول الناس، يعني لما نحن بنيجي بنتكلم مين اللي ذكرناهم؟ هم ناس رأس الأمر، مزبوط ولا لا؟ هم كانوا بقود الحالة. لما اليوم إحنا جينا ضوينا على جانب مشرق كان بنشغل عليه لضمان عدالة وشفافية التوزيع والوصول للناس، وهذا جانب ما بيشوفوه الناس، لأن الناس دائما بتشوف المخرج النهائي، وما كانت الناس مضوية عليه بشكل واضح. بينما الناس بتيجي بتضوي لك والله إنه فلان وزع على جيرانه أو فلان استفاد مش عارف إيش. طب الإنصاف وإذا في عدل وفي إحسان إنه أنت تيجي تحط الناس على الميزان، تيجي تقول يا عمي والله في حسنات وفي سيئات. آخر حاجة بدي أختم فيها، إحنا لسنا مجتمع ملائكي، إحنا مجتمع فيه إيجابيات وفيه سلبيات. المطلوب مني ودوري ودورك ودور كل الناس العاملين اليوم، إحنا من خلال البودكاست هذا مثلا شو دورنا؟ إنه نضوي، نقول للناس والله في إيجابيات في المكان هذا بدنا نعززها، في سلبيات بدنا نعالجها. لو كل حدا أحمد بمسك هاي المسؤولية المجتمعية وبيشتغل عليها بطريقة صحيحة، بطريقة مهنية، وبجمع فيها معلومات صحيحة، لأنه أسهل شيء أتهمك وأسهل شيء تتهمني. لكن هل حقيقة في معلومات؟ هل المعلومة كاملة؟ هذا هو اللي أنا بسعى له. أدهم يعطيك العافية. إحنا بنترك بالآخر نعطيه مساحة حرة لكل ضيف وضيفة. إذا بدك تضيف، بدك تحكي، بدك تنفي، بدك تأكد، بدك تحكي أي شيء، ما خليش فيه مساحتك. الله. أول حاجة أنا والله أحمد بتشرف مرة ثانية، أتشرف فيك في هذا البودكاست. وبالعكس أنا بعتبر أنه من المواضيع اللي كثير مهم أنه إحنا نضوي عليها، لأنه في هاي الجانب أنه مش كثير ماخذ حقه حقيقة. ويمكن أنا إذا في دعوة، هي دعوة أنه إحنا لازم نركز أكثر على القضايا الداخلية، لأنه قديش بنقدر نعالجها ونضوي عليها، على الأقل بنبني وعي عند الناس أنه يعرف الحقيقة بكل تفاصيلها. وإذا في رسالة اليوم لأهلي وناسي وأبناء شعبنا حتى في غزة تجاه منظومات العمل الخيري والعاملين، أنا بقول لأهلنا في ظل هذا الظرف الصعب اللي هو صايبهم، نسأل الله عز وجل أن يفرج عنهم ويعينهم. شو ما حكينا إحنا لن نستطيع أن نلامس حقيقة المعاناة اللي أنتم اليوم بتعيشوها، لكن قديش إحنا نعين أنفسنا ونتعاون ونتساعد ونحاول أن نكون عون للعاملين في هذا القطاع، قديش إحنا بتضل ثقة الناس فينا كبيرة، قديش إحنا بنكون قادرين على أنه نخدم شرائح أكبر. إذا اليوم أنت شعرت بظلم على الصعيد الفردي، لا تحاول أنك تستخدم هذا الظلم على الصعيد الفردي بحيث أنك تعممه على الصعيد المجتمعي، عشان ما نظلم كل المجتمع، لأنه والله في ظلم أنا تعرضت له كشخص أو تعرضت له كفرد. المسألة الثالثة هي رسالتي للعاملين في هذا القطاع. إحنا في نهاية المطاف كعاملين في المجال الإنساني سنقف بين يدي الله تبارك وتعالى فرده. وميزة العمل الخيري أحمد، والله لن يكتب الله له التوفيق ولا التيسير لأي إنسان لا يتقي الله عز وجل بمفرده. هذا قطاع واسع جدا في كثير من المنافذ. إذا أنت ما حكمت تقوى الله سبحانه وتعالى وأدركت أنه في وراك عائلة ستأكل من هذا المال حلالا كان أم حرام، ما استحضرت هذه النية، الله عز وجل لن يبارك هذا العمل مهما فعلت ومهما حاولت. والدي الله يسهل عليه لما كان يروح من الشغل كان يكون ماخذ مرتبه يحط، كان عندنا شباك المطبخ في نص البيت، يحط محفظته على شباك المطبخ وكان فيها فلوس، فكان يقول لنا يابا إيش ما بدك خذ من المحفظة، بس مهم جدا تخبرني عشان ما تتعلم انك تمد ايدك من وراي. قديش احنا بنتقي الله عز وجل، قديش الله تبارك وتعالى بوفقنا وبكتب لنا الخير. وانا بقول والله انصافا، انا اليوم تكلمت مش عن ادهم، انا تكلمت نيابه عن كثير من الناس اللي انا بشوف فعلا بفنوا حياتهم من اجل خدمه الناس وخدمه الاخرين. وشفنا كثير نماذج الله عز وجل رفع ذكرهم في القطاع بعد ما توفوا او بعد ما استشهدوا. هينا اليوم استحضرنا ايهاب الغصين كنموذج، بس يمكن قليل من الناس كانوا بيعرفوا انه ايهاب الغصين كان امين سر تجمع المؤسسات الخيريه في قطاع غزه. هذا نموذج من النماذج اللي احنا اليوم نفخر فيها كاهل غزه. اخر شيء بدي اقول لابناء امتنا العربيه والاسلاميه، غزه اليوم هي الحصن المهم
وخط الدفاع الأول عن كرامة هذه الأمة. لا تتركوا غزة ولا تتركوا أهلها، على العكس لابد أنه يكون ما يحدث اليوم في غزة حافزا أنه إحنا نرفع الناس في غزة، وأن نعين الناس في غزة، وأنه ما نتصدق على الناس في غزة، بل على العكس أن نغني الناس في غزة حتى يكونوا قادرين على الصمود والصبر والثبات على أرضهم. جزاكم الله خير. أدهم يعطيك العافية والله يسخرك لخدمة آمين. الناس الله يرضى عليك يا دائما. رب. هذا شكرا. دعاء الوالد. الله يعطيك يجزيك خير. العافية. شكرا.